هم في حاجه كده بيعملوها في قلب الجهاز فاكر؟ بلاش ربنا يعزك. بقول لك يا دكتور عاوزين نجرب صوت تاني مع الاتش دي ده. ممكن تشيل. تبعك اه شغال كويس النتيجه دي؟ شغال. لو تحط فيها الشاحن بقى بتاع اللابتوب كده. بتشوف بس هيوصلوا ايه. هو فصل ايه تاني؟ لا
Good morning. السلام عليكم. السلام عليكم دكتور جيهان. Good morning. سمعاني دكتور جيهان؟ Morning. Can you hear me? Yes. Okay, شكرا. Thank you. It's nice meeting you all today. Assalamu alaikum. Good morning, everyone. Good morning. تمام. طب ممكن تشوفوا من الفيزيكال جوه مطفي ولا شغال؟ تمام. الكمبيوتر ساوند. لا الأول عايزين بس تمام كده ماشي. شير بقى أبدأ الديسكتوب. تمام. أيوه ماشي شير الكمبيوتر في باسورد لا مطلوبة؟ باسورد الماك اللي هو اليوزر نيم اسمه ماك بتاع أبل. ها؟ لا بص فين هو الجروب 2021 اهي خلاص. دي بقى اتحكم بقى من هنا احسن. خليك بقى هنا احسن عشان ايه. اوكي بس وشير سكرين هنا. انا مش عارفه دي هي دي
ليه؟ جريد فلاشه. دي كده تمام. طيب مم. شيل بقى فول سكرين. فول سكرين. تمام. باوربوينت دي اعملها فول سكرين. الغي الحته دي. دكتور شريف ازاي حضرتك؟ الحمد لله كله كويس. عشان 5 دقايق وهنبتدي. ازيك؟ اهلا وسهلا اهلا وسهلا. ازيك؟ الحمد لله. ان شاء الله باذن الله. احنا دكتور في الدقيقه فيهم قاعه المانيال -3. لا لا -3 فوق. دي -2 -3 مانيال. انا بقى ما اعرفش فوق ولا تحت ما اعرفش. -3 مانيال. حضرتك تطلعوا لكم احنا 5 دقايق ونبتدي ان شاء الله. خلاص؟ يعني انا هطلع لكم بالظبط 5 دقايق ونبتدي. ازيك عامله ايه؟ كويسه؟ الحمد لله الحمد لله. اتفضلي. خلاص اتفقنا ان شاء الله. خلاص بص بقى انا عايزاك هنا تمام، لان مفيش مشكلة. بتاع ده خلاص وتظبط هنا كل حاجه. تمام. وتظبط الصوت من هنا وتظبط كل حاجه. الصوت اللي هو قصدك صوت الفيديوهات انت خد بالك من الويبينار وخد بالك من الناس دي هنا وهنا. تمام. خلاص احنا ممكن نبتدي. حضرتك عايز اقلل الريزولوشن بس من اللابتوب. خليه مثلا 1280. 1280 او 1024. صعب قوي عشان هو فاصل الشاشه دي مغير الوان. نغير الوان. دي اللي انت بتشوفها على طول. اهلا وسهلا. ازيك عامل ايه؟ اخبارك؟ كله تمام الحمد لله. الله يكرمك. فرصه سعيده والله. يعني صوت غير ايه؟ مش كومنت كل لا لا بس انا يعني توقعت ان انت يعني مش عارف من قوتك في المجري. طب ايه دكتور شيخ؟ لا بس انت ما شاء الله عليك سوبر ستار يعني. الله يخليك. بجد كان نفسي اعرف عليك. الله يكرمك. ما شاء الله عليك يعني وحش. شكرا دكتور. يعني انت عملت استنساخ يا دكتور ولا عملت ايه؟ زرعت هناك حاجه يعني. وبعدين هي كمان بتعرف تظبط كل حاجه وتجيب اللزوم بتاعتها وتجيب الفاضي. ده ما شاء الله. وبعدين اي دكتور يعني عارفه اللي هي ايه تضميح الموضوع ده هو ده. هو ده. عشان ما تبقاش في كلام كتير. لا ما بيحصلش. وانا شايف دي بس. انا شايف دي. هي عشان خاطر الريزولوشن. انا شايف دي. شايف. ممكن نحط تمام حضرتك كده. في عند حضرتك مكان؟ ماشي مش ريح. هو ده. دوت
فين؟ بس يا عم ما تزعلش. تمام دي اللي بتاعت حضرتك صح؟ عاملها فرصة. عبد الرحمن شوف لي موبايلي بره كده. سيبي دلوقتي. افتح زوم ماشي. يعني لو تمسك توست كده دوس على زوم نفسه. اهم حاجه هنا شيفت دي. ايوه بص ده بيبوظ حوارات.
السلام عليكم. مبسوطين جدا جدا ان انتوا معانا النهارده، يعني شرفتونا، وان شاء الله يبقى يعني ميتنج كده يعني very fruitful to share insights ونشير knowledge. يعني mainly هو ده الهدف من اجتماعنا النهارده يعني. طبعا يعني بحب طبعا ارحب بيكم كلكم، وحابه ان انا ادعو مستر حسام صادق طبعا يشرفنا ان هو يفتتح الجلسه، ويبقى يقول لنا دايما يقول لنا الويلكم نوت يعني. اتفضلي بقى. صباح الخير جميعا. أنا حسام صادق، المدير التنفيذي للهيئة العامة للتأمين الصحي الشامل. بشكر الدكتورة جيهان السيسي على الدعوة الكريمة، أشكر حضرتك جدا. الحقيقة المؤتمر التوبيك بتاعه توبيك بالنسبة لنا احنا طبعا كالبير الأساسي للتأمين الصحي في مصر حاضرا ومستقبلا. هو موضوع نقدر نقول عليه هو بالنسبة لنا الكور توبيك اللي على طول بنفكر فيه، اللي هو الفاينانشال سستينابيلتي. طبعا احنا في التأمين الصحي الشامل كون ان القانون وطبعا المجموعة الهائلة اللي اشتغلت عليه من سنة 2007، اعتقد الدكتور ايهاب صح؟ معنا الدكتور ايهاب ابو المجد ومعنا الدكتور محسن جورج من الهيئة. من 2007 كانوا الحقيقة فيري جنرس يعني قرروا ان التغطية التأمينية على المواطنين في مصر اولا تبقى بنسبة 100%، ملهاش سقف للإنفاق، كل الأمراض مغطاة، وبالتالي ده بيحط على أي بير في العالم بيردن كبير جدا. بل كمان إن إدارة الوثيقة نفسها، إدارة التغطية التأمينية بالكامل على عاتق هيئة واحدة، ما هياش متقسمة كمان على مؤسسات مختلفة على مستوى الدولة زي ما هو موجود في العالم كله. نسبة المساهمات تعتبر ضئيلة جدا، إن برضو القانون أكفل لغير القادرين وذوي الأمراض المزمنة والأورام إن هم ما يدفعوش كمان مساهمات جوبية. فكل الحاجات دي النهارده بتخلينا كمسؤولين عن التمويل وتوفير التمويل المناسب لنظام التأمين الصحي الشامل في مصر بيخلينا في تحديات كبيرة، اللي هي يمكن التوبيك او المين سبجكت بتاع المؤتمر. اول حاجه ان احنا ازاي ما نقدرش نستغنى عن الفاليو. احنا بنقدم النهارده فاليو بروبوزيشن مهم جدا للمواطن، ما اقدرش استغنى عن الكواليتي، ما اقدرش استغنى على كلمه ان انا اغطي كل الامراض، وبالتالي في ريسك كبير جدا عليا. لازم النهارده اوفر فاينانشال ريسورسز فاندز، اقدر نقدر ندير الفاندز الخاصه بنظام التأمين الصحي بشكل effective، واللي منه بنضمن كمان ان انا مش بس بصرف فلوس، ولكن الفلوس دي بتتحط في مكانها الصحيح. باخد اكبر او الاوبتيمم فاليو بروبوزيشن لاي برودكت او اي سيرفيس بتتقدم للمواطن عن طريق النظام الجديد للتأمين الصحي الشامل، اللي منه طبعا ابتدى يظهر بالنسبه لنا في الهيئه ان احنا نتبنى الافكار او الابروتشز الجديده اللي موجوده في العالم، زي الهيلث تكنولوجي اسسمنت، الهيلث ايكونومكس. كل الحاجات دي النهارده ابتدينا لازم نبص لها بشكل كبير، ويمكن ربنا وفقنا الفتره اللي فاتت ان احنا نبتدي اول نواه للHTA في الهيئه، وده طبعا بمساعده جهات مختلفه من ضمنها طبعا WHO بيساعدونا في الجزئيه دي. معانا بعض الشركات برضه بتساعد وتدعم الابروتش ده. فطبعا احنا النهارده كهيئه يهمنا جدا ان احنا زي ما كنا بنقول عشان نقدر نقدم احسن جوده للمواطن في مصر مستقبلا وحاضرا، لازم نقيس ونعمل اسسمنت لاي سيرفيس بنقدمها للمواطن، اذا كان سيرفيس او دواء بريفنشن تكنولوجي جديده داخله في العالم او في الماركت. كل الكلام ده بيبقى محتاج مننا دراسه وافيه عشان نقدر نقول هل فعلا السيرفيس دي او التكنولوجي الجديده دي او الدواء ده فعلا هيكون له امباكت اولا على صحه المواطن، وثانيا ايكونوميكلي على الفاينانشال بيردنز اللي علينا كهيئه.
طبعا هستمتع النهارده مع حضراتكم في المؤتمر، واكيد حضراتكم وجميع الساده الموجودين والقامات الكبيره اللي انا بشرف الحقيقه ان انا وسطكم النهارده، انا اكيد هستفيد النهارده وبالتوفيق باذن الله. شكرا جزيلا. Hello, Ruel. Hello. Yes. Yes. Hello. Good morning, Dr. Jihan. Good morning, Good Jack. morning. Yes, hope everything is good. Okay, the floor is yours, Ruel. Okay. So thank you very much. Can you all see the collaboration slides, or should I put it in front? Yes, it's already set. Okay. No, thank you all for actually being here. And first of all, thank you for inviting me to this Hope for the Future 2021 conference. My name is Rolf Freriks. I am assistant professor at the University of Groningen in the Netherlands, as well as director of a health economics and outcome research consultancy in the Netherlands as well, in which we work globally, focusing on health technology assessments. But for today, I'm also asked to tell you something a little bit more about our HTA development platform. So we've initiated over 2020 a new platform in which we actually collaborate with a lot of different countries. And for today, I'm very pleased to announce that we have signed a memorandum of understanding for collaboration together with the HTA office in Egypt, with the idea of actually sharing our experience in health technology assessment. So as I think most of you all know, is that we have a kind of very in-depth structure regarding HTA in the Netherlands, and we also work very closely with NICE in England. So that's also why we really would like to help out towards other countries developing their HTA system, with the main goal actually to first of all lower out-of-pocket expenses and making actually healthcare more affordable as well as more accessible. But together with Gian, Dr. Gian, I will actually create, let's say, the next steps of our collaboration. And again, thank you all for being here and inviting me to this conference. It's an honor to be here. So thank you very much. Thank you so much. Dr. Sharif Abaza, تفضل. طبعا ندعو الفانز او الشركه في اول سيشن نسمع في الاطفال ريهام كوباك رحمه مسؤوله دكتور سامي خليل. تفضل. هنبدا يا جماعه اول بانل، والبانل احنا محتاجين نعرف مع بدايه التامين الصحي الشامل الاستعدادات في البيئات المختلفه للتطور اللي بيحصل استعدادا لتطبيق التامين الصحي الشامل. دكتور حسام، المستشفيات الجامعيه بتستعد ازاي للتامين الصحي الشامل؟
وبعد كده او اللي احنا وصلنا فيه في المفروض. منظومه التامين من خلال القانون وضعت مجموعه من المعايير مرتبطه بالانخراط في المنظومه. هذه المعايير منها ما يتعلق بالمكان، ومنها ما يتعلق بالحكومه الحاكمه، ومنها ما يتعلق بمقدم الخدمه او البنية الصعب او بنية التيم، ومنها ما يتعلق بالتواصل مع مقدمي الخدمه ومع الاوتوريتيز او اللجان المنظمه. ولما جينا بدانا في تجربه في بورسعيد كنموذج، كان جزء كبير من الجهد اللي كان في كيف تبني مقدمي الخدمه وسيله التواصل مع الرجال ومع بعضها. ولهذا احنا كمستشفيات جامعيه نجلس بتوجيه الحقيقه من السيد رئيس الجمهوريه كان عندنا مشروع قومي هو ميكانيزم المستشفيات والبحوث والمصطلحات الدين 17 مليار. كان معانا 115 مستشفى جامعي 35 130 تقريبا. الساعه السياحيه هو 38,000 سرير، وده اكثر من ثلث او اكثر قليل على سبيل القاعده الحكوميه. وبالتالي كان مهم جدا واحنا بنعمل ده ان يكون وفق نفس النظام الذي كان فيه بورسعيد. اول حاجه انت بتعملها استعدادا ده المفروض ينتهي في ديسمبر 21. اول حاجه انت بتعملها وبتبدا مع وزاره الاتصالات والفاينانس هي ادخال نظم المعلومات بشكل مؤسسي في كل المستشفيات الجامعيه ويبقى اكشن بلان بادجت اوريدي الوكيل عشان تقدر تتعاطى مع المنظومه وتتواصل وتكوميونيكيت وفق المعايير اللي حطها. دي اول حاجه متعلقه بكيف يتواصل مقدمي الخدمه مع الرجال ومع بعضهم. تاني حاجه احنا دخلنا في المشروع الخاص بالمستشفيات. المستشفيات النموذجيه ده عباره عن صوره عمليه لتطوير البنيه التحتيه اللي بتقوم به الدوله في المستشفيات اللي في المحافظات اللي داخل فيها التامين. يعني لما جت الدوله دخلت بورسعيد عملت تطوير البنيه التحتيه والانفراستراكشر والمباني والاجهزه بتاعت المستشفيات في بورسعيد. النهارده هم في اسوان بيعملوا صناعه عمليه التحليل. احنا من خلال 18 مستشفى في برضه 18 محافظه مع التركيز على الاولويه الاولى للمستشفيات اللي داخل المحافظات اللي دخل فيها التدريب الصحي. عندنا مستشفى جامعه بورسعيد او كليه الطب البورسعيد عشان بورسعيد. عندنا مستشفى الباطنه في اسوان وهكذا. فانت ماشي بنفس المعياريه ولكن تحت اسم مختلف، لكن في النهايه الطبعا بتاعك. من حيث الاعتماد والجوده فاحنا بشكل مؤسسي بعضنا لهيئه الاعتماد والرقابه المصريه عشان يبقى في سيرفيلز وفي بتحصل للمستشفيات الجامعيه اللي في المحافظات برضه اللي داخل فيها التدريب بشكل كويس. وبدانا من اول زياره اسوان الى قناه السويس الحاجه الثالثه انه الحقيقه ما يفرق المستشفيات الجامعيه عن بقيه المستشفيات المقدمه لخدمه التامين الصحي انه احنا نيجي الدور بتاعنا هو تبحث وتعلم وتدرب ثم تقدم عليه. وبالتالي منظومه العلاج عندنا لو تركت للهدف الاساسي لن تتوافق مع التامين الصحي اللي يبحث عن البوست مع الفاكتورز. لانه
غير التأمين الصحي يدفع لمقدم الخدمة عشان يعمل زي المشروع وهيدفع مصاريف واحدة الأسرع والنص وأنا كجامعة ما أقدرش أعمل زي طريقة واحدة وإلا أضيع 12 طريقة ممكن أعملها. عشان أحل هذه الإشكالية بدأنا من خلال من 9 تخصصات بنحط الريفايند جايد لاينز للميديكال سيرفيس اللي هي مش التعليميه على قد ما هي الحد الادنى من القواعد الارشاديه لتقديم خدمه صحيه تماما. فلما انت تيجي معايا بالتدريب مش هقول لك انا هعمل الريجل ال 12 طريقه، لا انا هتعرف معاك على الطريقه دي اللي انا اوريدي وحدتها كريجوليتور للمستشفيات الجامعيه. انتهينا من الاطفال، انتهينا من الراحه النسائيه، انتهينا او بشكل عام من الامور والمجال والبقيه الامور عشان يبقى عندنا لغه واحده. ده تحت الله الرحيم. هنعمل ايه بعد كده؟ بس هي محتاجه ان تتناغم مع التأمين الصحي. شكرا دكتور حسام. دكتور ايهاب ايه جديد في حاله التأمين الصحي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير على حضراتكم. شكرا على دعوتكم. السؤال صعب. ايه جديد في التأمين الصحي؟ هو كل يوم عايز جديد في موضوع التأمين الصحي الشامل. الحقيقه السنه الاخيره مع أنشطة متزايدة مع وجود دراسة تنفيذي صراحة في الحقيقة بقى في طبعا كمية التطور اللي بيحدث كل يوم في التأمين الصحي الشامل. وكمان بعد أول خبرات خرجنا بعد سنة وشهور تقريبا خدمة في بورسعيد. الحقيقة كمان الفراكشن اللي حاصل دلوقتي مع مختلف ستيك هولدرز برضه خبرات أخرى وأدى إلى تطوير مستمر لمنظومة التأمين الصحي الشامل في مصر. الحقيقة الجديد كمان إنه استعداد الهيئة وجاهزيتها لمحافظات جديدة النظام في خلال السنة ونص القادمين دول اللي هم محافظات طبعا كل حضراتكم نتابع التصريحات الأخيرة من دولة رئيس الوزراء في آخر أسبوعين 3 وبالذات مع طبعا المناطق الزمني مع كل المحافظات من 15 سنة خلاها 10 سنين. وأنا طبعا حابب الموضوع طبعا تشالنج توجيه وتكليف. أنا متأكد إن جميع رئيس الدولة هتتعاون في التطبيق. والرسالة الأهم إن هو وضح جدية الدولة في تطبيق منظومة التأمين الصحي الشامل وعمل كل ما يلزم في الأولويات، عمل كل ما يلزم لإنتهاء تطبيق الموجود على كل المحافظات الجمهورية بحلول 2030 لحد رأس. ده عكس اللي كنا بنسمعه من سنتين لما كنت بقعد أتكلم كده ويقول يا عم مش انتوا بقالكم من 2007 بتتكلموا في الموضوع. طب يا سيدي القانون كده يا سيدي لما يطلع لائحه ازاي؟ ما كانش حد مصدق ان في جديه لتطبيق هذه المنظومه وفضل كل سيكتور وكل ستيك هولدر باصص تحت رجليه وقال لك ما حدش درس ايه معنى دخول منظومه قويه زي منظومه التأمين الصحي الشامل مش في مصر في العالم كله. ازاي هتؤثر فيه سواء في البيزنس بتاعه سواء في طريقه عمله سواء في كيفيه التعامل معاه. محدش مصدق. اظن اللي موجود دلوقتي رساله قويه جدا زي ما قال الدكتور حسام. احنا كان في بورسعيد الاقصر خلاص على الابواب ان شاء الله وبعدين هنروح الاسماعيليه ثم جنوب سيناء ثم السويس وفي الاخر اسوان. التكليف خلاص الست محافظات يكونوا منتهين تقريبا ب 2 مليون مواطن قبل 30/6/2022 ان شاء الله. جهد مش قليل. لازم تعاون كل الجهات في الدوله الحقيقه وده لوحده
خلينا كل يوم في جديد مع هيئه التامين الصحي، مع العمليات التشريعيه اللي بتتعمل، مع بروتوكولات جديده بيتم توقيعها مع الستيك هولدرز زي حاجه زي العمل التامين الصحي، مع الاشتراك الموحد وخلافه. وده برضه بيدل على حرص الهيئه ومجلس الاداره على تواصل مع كل الجهات المعنيه في تقديم خدمه مميزه للمواطن. شكرا. سيد الدكتور دكتور احمد حسونه، احنا شايفين استعداد تجري بسرعه. انا من اكثر من ميتنج السنتين اللي فاتوا كان دايما الناس عندهم نفس الامبريشن بتاع الدكتور ايهاب كده، من 15 و 20 او اكثر، ويا ترى الجيل اللي هيلحق ولا لا. انا شايف ان انا كان عندي احساس العكس، الحكومه بس مستنيه تطمن على البايلوت وهتجري. فاول تشالنج اللي نزل من 15 ل 10 والدكتور احمد ممكن ينزل اقل من 10 سنين. انا متخيل دكتور احمد حسونه والدنيا بتجري بسرعه قوي كده، ومعانا قيادات التامين الصحي الشامل. ايه النصائح اللي ممكن حضرتك تقدمها لهم عشان خاطر نطور حته الكلينيكال ايفيدنس؟ شكرا لسيادتك، شكرا لحضرتك. بس بتكلم عن الكلينيكال ايفيدنس. اليومين اللي فاتوا موجود في قرايه القانون الصحي وفي قرايه قانون انشاء هيئه الدواء وكده، وطبعا الكلينيكال ايفيدنس موجود في السطر الواحد كلمتين ورا بعض في قانون انشاء الدواء الصحي موجود. ده يعني كان موجود في الديب ميموري بتاع الناس اللي احترموا القانون، ده اكيد موجود، لكن مش شايف انها موجوده في لغه الكمبيوتر في الرام، مش موجوده في الرام، يعني مش واضحه، مش ظاهره، مش ديناميك، وخصوصا ما فيش. قعدت ادور برضه على يعني هم مرحومه في الموضوع، قعدت ادور على مين الجهه ازاي والتلميذ بتاع تحديد الكلينيكال ايفيدنس يعني مين الجهه والتلاميذ بتاعتها والاساليب، كل ده مش موجود حتى في التنظيم اللائحه الاداريه. طبعا الاداري بتاعت الكلينيكال لسه ما شفناهاش. الحاجه الثانيه ازاي احنا نوازن ما بين اساس الحياه البيولوجي مبني على توازن دقيق ما بين ما هو دايناميك متغير على طول، الحياه هي فاريبيلتي، وبين هو ثابت. لما الاشياء عباره ثابته عشان كده محتاج قوانين تكون، لكن نفس الشيء بتتغير بطريقه يمكن احنا لازم نحفظها كويس مش شايفها برضه، مش شايف ازاي ان احنا زي يعني دعوه ان احنا نبص الكلينيكال ايفيدنس ده او تو بي بريتش على طول للتنفيذ. يعني احنا بنقول الناس موجود ظاهر، طب احنا هننفذه ازاي؟ اي او ازاي؟ والفيدباك هو بس دي الكونسيبت بتاعتي اللي يهتموا بيها او الوزاره وكده، ان هو الكلينيكال ايفيدنس واضح اكتر من كده. الجهات الطريقه اللي بيتعمل بيها ازاي يتنقل ويمنت على نظام هيدرس المصريين وكده. دكتور ثاني، تأكيدا تستعد ازاي للتطور السريع اللي بيحصل في مصر؟ صباح الخير. ميرسي يا دكتور شريف، اولا ميرسي للاستضافه لنا في مصر. هو لو سمحت ان انا اجاوب على السؤال من 3 صور. الصوره الاولى هو الجلوبال برسبكتيف، ازاي اصلا المالتي ناشونال فارما بتفكر في الاكسس وحلول الفاينانس انشورنس. Then we go locally and then how الحكايه دي. اول محور في ترندز عمليه عندي في الاكسس، وممكن اول حاجه وهي ان الاكسس النهارده او فكره ان الفاينانس انشورنس والسبورت مش مجرد تاكتيك او اكشن صغير، ولكن لونج تيرم استراتيجي. الشركات اللي بتنفذ ده هي اللي هيبقى عندها القدره انها تساعد بسرعه. طب ازاي نقدر ناسس حاجه زي كده؟ في الاكسس ميديسن فاونديشن بتعمل ريبورت اسمه اكسس ميديسن اندكس. انا بقول للناس اللي يقدر يخش اونلاين ان هو اتس فري ريبورت. هو بيأسس
الاكسس ميديسن للتوب 20 pharmaceutical manufacturers هم بيمثلوا جزء اكبر من الانوفيشن وورلد وايد. لو بصينا على الفكره دي هنلاقي ان في 3 محاور اساسيين. اول حاجه الجفرنس اكسس، هل الشركه بتتعامل مع الاكسس على انه تكتيك خطوه بتحسن الوصول للمرضى لفتره صغيره، ولا ده حاجه بقى جزء اساسي من الاستراتيجي، بقى جزء اساسي من الكي بي ايز بتاعت السينيور ليدرز. 8 شركات من ال 20 نقدر نقول ان هم بينفذوا ده بصوره كامله. I'm really proud that Takeda is number one in this regard. احنا جلوبالي نمره واحد من ناحيه الجفرنس اوف اكسس. ده شيء انجريد جوه التيم بتاع الشركه، ودي حاجه كي بي ايز بنتقاس عليها كلنا. نمرة 2 الاي ار دي، هل الاكسس هيحصل لما برودكت يبقى افيلبل في الماركت، ولا ممكن نبتدي نفكر من وقت الاي ار دي؟ 50% of the companies النهارده بتفكر بالطريقه دي. الدوله في الاي ار دي والفيس 3 بقى في فكره على الميدل اند لو انكم كونتريز، ازاي هنقدر نوصل، وازاي هنقدر نحسن، وازاي هنقدر نخلق طرق جديده تساعد على الوصول لحاجه زي كده. والحاجه الثالثه هي البرودكت، ازاي نقدر نساعد في السبلاي التكنولوجي، وفي الاخر الكابابيلتي والكاباسيتي بيلدينج عشان نقدر نساعد حاجه زي كده. فده المعنى الاول. يشرفني ان في مصر تاكيدا من ضمن الشركات اللي عندها مالتيبل بروجرامز بتساعد المرضى في كذا ديزيز اريا منهم غير ديزيزز. وطبعا من ضمن الحاجات الاساسيه اللي بيبقى فيها تعاون مع الانشورنس، ازاي نقدر ندخل مبادرات بفكر مختلف، يمكن مش الفكر الستاندرد بتاع التريتمنت، لكن ازاي نقدر ندخل المبادرات دي جوه ونقدر نساعد بصوره ثانيه. النقطه الثانيه هي ان الافوردابيلتي او فكره البرايسنج ما بقتش هي الخطوه الاساسيه، هي الخطوه الاولى طبعا، بس هي مش الخطوه الوحيده، في خطوات ثانيه ممكن تتعمل. زي ايه؟ زي المشاركه في كل البيشنت جيرني، رحله بتحاول نشارك في كل النقط بتاعتها، زي من اول الاويرنس والدايجنوستس والسبلاي تشين والتكنولوجي سولوشنز وكل الخطوات اللي زي كده. برضه تكيدا في مصر بتساعد في جزء من هذا الشكل من ناحيه السبلاي تشين مانجمنت مع الجهات المنشاه مثلا بقوانين اداره الخدمه الطبيه في مصر. حاجه ثالثه برضه ان فكره ان ازاي نقدر طول السنين اللي فاتت المستشفى هي السنترال بيلر اوف تريتمنت، لكن مع الكوفيد ابتدينا نشوف ان في تغيير لحاجه زي كده. ازاي نقدر نتواصل مع المريض، ازاي نقدر نحسن الخدمه اللي بتوصل حتى لو بره المستشفى، حتى لو بعد المستشفى. وده اللي كنا شفناه او لمسناه السنه دي، ان التكنولوجي سولوشنز بقت شيء اساسي من الاكسس. وده دور اعتقد ان المالتي ناشونال كومباني تقدر تساعد فيه بسرعه. وفي مصر اعتقد اكثر من شركه كان في نوع من انواع الكولابوريشن بيقوموا يدوا في النقطه دي سبيسيفيك. نقطه كمان وهي ان ازاي نقدر نتعاون مش بشكل واحد. واعتقد ده على اخر اليوم النهارده هيبقى فيه اكزامبلز كتير. مانجمنت اجريمنت، فاليو بيست، كل الاوبشنز الاخرى اللي ممكن نتواصل بيها، ويمكن تبقى في ديتيلز معموله بصوره اوضح يعني. واخيرا لو اقدر اقول ريكوست يعني الفتره اللي جايه دي تاثير. النهارده لو احنا بنقول ان مع اول بوينت المالتي ناشونالز بتحط الكي بي ايز اوف اكسس من الشيء الاساسي، فلازم يبقى في كي بي ايز نقدر ناسس فيها الاكسس سولوشن ده ناجح قد ايه. فلازم النهارده الداتا دي موجوده، نقدر نقول الاكسس سولوشن اكس اذا النتيجه الفلانيه ده هيحسن وهيساعد وهيخلي التواصل بسرعه. واخر نقطه طبعا هي السبورت ثرو دونيشن او اي بيزد ميديسن. وانا بقول برضه ان كده في مصر من اول الناس اللي اتحركت على الكوفيد 19 سيتويشن كان لينا تعاون واضح مع الدوله في البي بي ايز، وكان لينا بارت بينهم يمكن في شهر 6 من اول المده الاولى يعني. لازم اخر حاجه دكتور ايهاب برايفت انشورنس. ايه بقى الجديد في برايفت انشورنس عشان انت ما تنساش؟ الحقيقه ده كان الشغل
شهاده للصناعه كبيره جدا من برايفت هيلث انشورنس في مصر. وكان احد اهم الملفات طبعا كان مطلوب فعلا دراسه الموضوع دوت، دراسه تجارب الدول اللي استخدمنا في تطبيق منظومه التامين الصحي الشامل. وساعتها برضه كنا بنتكلم انه يعني في ظل اعلى انظمه التامين الصحي الشامل في العالم بيفضل هناك 20% من البوبيوليشن كلاينتس للبرايفت هيلث انشورنس. الناس برضه ما كانتش مصدقه الكلام دوت. اتكلمنا معاهم وشرحنا وجهزنا برودكت وعرفنا يعني ايه في حاجه اسمها دبل انشورنس، ويعني ايه لاول مره في مصر هيبقى في كومبلمنتري يعني سبلمنتري برودكتس بيقدمها دايما القطاع الخاص وشركات عالميه بره اوروبا بالتحديد قائمه على المنظومه دي. وبعدين برضه ظل هناك تخوفات او هتعملوا ايه؟ هو قانون بيبدا يضرب الاستثمار في مجال التامين. يا جماعه لا، الحقيقه القانون في الماده 10 اصلا بدور صناعه التامين الطبي. المواد في 14 و 18 في اللائحه التنفيذيه وبرضه ما كانتش واضحه وداخله دلوقتي ضمن التعديلات اللي مع الاسف. لكن المهم او الجديد احنا برضه بعد سنه و3 شهور من تطبيق المنظومه وجينا درسنا وقعدنا الفرق بتاعتنا عشان نشوف طب في بورسعيد حصل ايه. مفيش ولا وثيقه تامين طبي، كلها اتجددت عادي خالص، كل شركات التامين شغاله عادي خالص. ايه التغيير اللي ابتدى يتم بعد مرور بقى سنه؟ انه ابتدى يشوف المواطن هو ايه مشكلته في النظام الحالي. عنده كيو مثلا في الانبيشن، فابتدى يحول الوثيقه بتاعته لبعض البيج لاينز وبالذات في شركات البترول على فكره انه في منطقه الاقتصاديه في بورسعيد انه يقول لك انا مش عايز كومبريهنسيف بوليسي، انا عايز ان انبيشنت برودكت يغطيني علشان مش عايز اخش المستشفيات دي، انا مثلا عايز اخش اي مستشفى بره. فابتدى البرودكت بتاع الانبيشن نصعبه وننزله وابتدت الشركات تشتغل فيه. يعني دلوقتي احنا شغالين بنركز على جديد يعني برضه على برودكتس مخصوصه للدواء، لان الدواء اولا في كوبينج بيدفع 10% صرف عليه الشركه، والاهم النظام الجديد سمح كمان بانه احنا بنعتمد مثلا 3 أو 5 ادويه من القائمه او البوكس. طب ما زال بيسمح للمواطن ان هو ياخد الدواء اللي هو عايزه بالبراند نيم اللي هو عايزه بيدفع الفرق. اصبح دلوقتي في احتياج يبقى في برودكت تامين ان هو يغطي له الفرق ده، فيروح دلوقتي يصرف الدواء اللي هو عايزه. طبعا هو مكتوب في الروشته والفروقات او الكوبينج بيدفعها برودكت دلوقتي مخصوص بيتعمل من التامين. دي احد الحاجات اللي احنا بنعملها بالتعاون مثلا مع شركات الفارما وفعلا مشروع برضه دي انا عامله مع مجموعه من الشركات. برضه الرساله اصبحت واضحه، سيظل هناك دائما دور لصناعه التامين الطبي الخاص وتقديم المنظومه تحت مظله منظومه تامين صحي شامل، سواء بالتواجد بالكومبريهنسيف بوليسيز اللي هو ما يسمى بالدبل انشورنس، او هيبقى في فنون من 7 أو 8 برودكتس انا اتوقع انها هتظهر في السوق في ظرف السنه دي والسنه الجايه، هتبقى مكمله ومساعده لهم. أشكر الشيخ بيرسونس دكتور وسام، دكتور إيهاب، دكتور أحمد، دكتور سامي، وندعو شيخ بيرسونس للجلسة الثانية دكتورة ندوة إبراهيم، دكتور يسري ناصر، دكتورة مريم الدبيكي، ودكتور بونس مصر. اتفضل. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. I'm Najwa Ibrahim. I'm a senior clinical pharmacist at Bin Sultan Military Medical City in Riyadh, Saudi Arabia. It's my great pleasure and honor to participate in this important symposium today. Thank you, Dr. Jihan, for the invitation and having me today. Thank you, Prof. Ahmed, for the introduction. Today, I'm going to moderate the session. It is Takida Symposium. It is my pleasure to introduce Dr. Ahmed Fasih and Dr. Randa Adel. They are senior health economist and patient value lead. They will talk about very important topic, which is management
managed entry agreements in Egypt, current practices and future directions. Please join me to welcome Dr. Ahmed and Dr. Randa. Dr. Ahmed and Dr. Randa, the floor is yours. هو طبعا ده ست محاضرات محاضرة نص ساعة احنا متأخرين في نص ساعة المحاضرة نص ساعة أو المحاضرة كبيرة 24 ما كانش بعد نص ساعة يعني لغاية لما السلايد تشتغل صباح الخير. بجانب بس أعرف نفسي، أنا رندا عادل، أنا بيشنت فاليو أكسس ليد شركة أكيدا مصر. It's my pleasure إن أنا أكون معاكم النهارده. معايا دكتور أحمد قصير. صباح الخير، أنا أحمد قصير Health Economist في سيروم. احنا النهارده ميبي يعني طبعا اسمها فيجن انا واحمد هنشير مع حضراتكم اوتكم الريسيرش اتعمل almost from 1 year وفي سكيل في ناس تانية مشاركانا فيه already published في الفيسبوك last November. الواي بتاعه او الكونسيبت بتاعه كان it was very great بالنسبه لنا ان احنا نعرف انسايت من اللوكال ماركت around 25 period across the country. Once ان احنا research start. نكمل في الوقت. البوستر title is about management agreement in Egypt, about the current situation and the future preference. بس قبل ما نتكلم في الكونسبت او الميثودولوجي بتاعت البوستر حابه بس ان احنا نديفاين الكونسبت نفسه اللي هو كونسبت مانجمنت اجريمنت. ده يمكن الكونتنت اللي احنا will share today. فضلت اول حاجه كلمه مانجمنت اجريمنت هي اتفاقيه ما بين طرفين او اكثر، الهدف منها ان هي بتوصل لاحسن سوليوشن لديزيز او لبرودكت او لدواء معين، ان هو نقدر نوصل بيه لاكثر عدد من العيانين ونكفر يبقى في ايكوتي في التعامل مع كل المرضى، ان كل المرضى يوصل لهم نفس العلاج او ذا سيم تايم ببيست واي. في اسامي كتير عشان برضه ما نبقاش ان احنا بنقول ان هي اسمها مانجمنت اجريمنت، لا كل السوليوشن اللي احنا ممكن نكون بنحققها او بنستخدمها او تكون اتطبقت بس على سمول سكيل في الكونتري موجوده كلها. عايزه ممكن نقول بيشنت اكسس سكيم، بيشنت سبورت سكيم، ممكن نقول مانجمنت اجريمنت، ريسك شيرنج، فاليو بيزد اوتكم اند سو اون. هحب اشارك بس مع حضراتكم ان احنا حابين نقسمهم ان 3 كاتيجوري. في كاتيجوري بيخضع واحد اللي هو بيبقى فاينانشال بيز سكيم، ويمكن نكون الفاينانشال بيز سكيم كتير منه استخدمناه برضه in a way or others. انا شخصيا استخدمته بحكم شغلي في 20 سنه في الفارما، استخدمت جزء منه كبير. بس هايلايت حاجه مهمه قوي على فكره الفاينانشال بيز سكيم، ان قبل ما نفكر فيه لازم نبقى متفقين ان في اوتكم عاوزين نوصل لها. يعني في ميديكال نيد للتريتمنت بيفور ان احنا نفكر ان ده ارخص حاجه او ذا بيست سوليوشن في الفاينانشال سكيم نوصل لها. طيب الفاينانشال سكيم هي فيها لوت اوف سوليوشن ويمكن اكتر من المعقول، ودايما بنقول المانجمنت اجريمنت هي بتسمح لكونسبت الاوت اوف بوكس ثينكينج، ان احنا نفكر بشكل احسن واكتر وبشكل مختلف ونقدم حاجات اكتر. اول حاجه الطريقه السامبل جدا، السامبل ديسكاونت 20% ديسكاونت، 10% ديسكاونت على البرايس
فيري سمبل، وده يمكن اكتر حاجه مستخدمه حاليا. وهنشوف راي حضراتكم وراي كتير من البيئه على الموضوع ده كان ايه بعد كده. في بضاعه مجانيه فري برودكت، ان بقول واحده عليها اثنين عليها واحده and so on. فده برضه another way of management في agreement بيتعمل in some sort of way او contracting مع المستشفى او مع البير وما بين اي pharmaceutical industry. في value dependent pricing. يعني ايه value dependent pricing؟ هو حصل في بعض الاوقات بنقول والله احنا النهارده هشتري ال1000 اكتر، ال1000 دول ال1000 دول ليهم value في ماني، زدت عن ال1000 وصلت ل1100 فباخد ديسكاونت 10%، بقيت 1000 ونص باخد ديسكاونت 20 and so on. فالفاليو سوري الفوليوم ديبندنج برايسنج الديبند، كل ما بعمل في الفوليوم كل ما باخد سعر اقل. وده طبعا جنرالي ممكن يستخدم في الادويه اللي هي كونسيرنينج بالبرايمري كير. في ممكن برضه مش لازم يكون برايسنج، ممكن يكون فوليوم، برضه بقدم بضاعه مجانيه كل ما الفوليوم بيعلى، كل ما استخدامي بيكتر كل ما انا بقدم بضاعه مجانيه مختلفه. بس هو في الاخر معتمد على الفوليوم، في مينيمم فوليوم اند ممكن كمان يبقى في ماكسيمم فوليوم. الديبند اون على الاجريمنت، وبرضه بيدخل بيبقى ليها علاقه بالسبلاي. هل الشركه مقدمه بهذا الحل عندها قدره انها تسبلاي مده طويله والفوليوم اللي ممكن يزيد اون جراوند بشكل مختلف وفي نفس الوقت ان اكسبكتد؟ خلينا نتفق ان كل حل منهم ليه فيزيبيليتي، يعني ممكن وليه بروز اند كونز، ممكن يكون ليه الويكنس وليه السترينث بتاعته. فعشان كده الحلول كتيره وكل حاجه ليها حل فيتنج معاها يناسبها. في من الحلول اللطيفه كمان اللي هي بيسموها الكابينج. كابينج يعني انا النهارده بقول there is a lot of capping. في budget capping لما بيكون عندي عدد كبير من البيشنت، فبنقول والله ان البيشنت او المستشفى مش هتقدر تدفع اكتر من اكس ماني. الاكس ماني دي افتر ذات مش هنقدر نكفر بقيه العيانين. اند ذات بيحصل ايه؟ بيحصل ان الفارماسيوتيكال اندستري they can support budget capping. في patient dosage capping. dosage capping دي من الافكار اللطيفه، وان كان I will share by end of presentation a good story عن الدوزج capping. الدوزج capping دي بتبقى عباره عن ان احنا بنقول العلاج محتاج 20 مره في السنه، 20 سايكل، 20 راوند اوف تريتمنت وات ايفر. فالحكومه مش هتقدر او البيشنت مش هيقدر يدفع اكتر من فور اكزامبل 5 10 ديبند اون على البادجت محتاج ساعتها. and then ده الدوزج كاب and then pharmaceutical in collaboration ممكن مع بعض non governmental organizations يكون support the treatment till the end. and this is dosage capping. في كمان patient capping، ان ده عاده بيبقى في rare disease. فبنقول ان في rare disease هم ممكن يبقوا كلهم 25 30 عيان في البلد بيعانوا من هذا الرير ديزيز، فممكن يكون البادجت هو مش قادر يكفر اكتر من كده وبيقف عند الحد ده. any risk او any incremental increase في البيشنت برضه ممكن يتعمل بيه مانج entry agreement on budget capping، ان بعد كده الفارماسيوتيكال اندستري يكون سبورت بشكل او باخر في ان هم يكملوا علاج مور بيشنت فور فري. طبعا كل ما يجي اجريمنت بيه الديوريشن بتاعته. ده كده الفاينانشال اجريمنت. في حاجات لطيفه بقى ابتدت تستخدم يمكن لسه ما بقتش في مصر، هي الاوتكم بيزد اجريمنت. الاوتكم بيزد اجريمنت بتبقى معتمده على الكلينيكال ايفيدنس وليها اند بوينت، يعني ما ينفعش اقول ولازم يبقى ليها ديفايند بوبيوليشن، يعني لازم نبقى عارفين ان الاوتكم ده على الديزيز المعين اللي هيتعمل على certain population، اللي هيتعمل على certain number of patients and so on بانديكيشن معين، وبالتالي بيطلع له اوتكم. لو حصل ان الاوتكم اللي احنا عاوزينه ميديكالي ما اتحققش، ممكن بقى تبتدي الشركات تقول لا خلاص انا اي ويل فاوند، هرجع انا هديك اللي اما البضاعه اللي دفعتها تاني فور فري اجين تستخدمها مع بيشنت، ارجعها لك فلوس ديبند اون ذا اجريمنت. There's a lot of stories across the world على فكره بتتاكل الحته دي، وكانت ليها ريزلت حلوه واكسلريت ريمبرسمنت كمان لادويه كتيره كان ليها نيد في الماركت. في alternative approach بقى اللي احنا مش هنقدر نحطها في
واحد، بس هي ادفيري نايس الاوتنتيف ابروتش ديت. الاوتنتيف ابروتش دي ممكن تبقى فيها ديزيز اويرنس مثلا سكريننج. sometimes كتير قوي نقعد نفتكر ان الاويرنس هيعلمنا النمبر اوف بيشنت، فده هيبقى بيردن على الحكومه maybe at الانسيدنس فساعتها هيبقى بيردن لان النمبر اوف بيشنت هيزيدوا، بس على اللونج ران هيبقى الدايجنوزس اسرع وبالتالي نلحق تريتمنت اكتر وبالتالي الدث ريت هيقل اند سو اون. فليها لونج ران اكتر وبتبقى سبورتنج للحكومه في الاخر سبورت سكريننج ذا سيم. ممكن ندخل في patient support program. there is a lot of patient support program like what في disabled patient مثلا قاعدين في البيت مش هيقدر ينزل او كونسبت انه يتحرك من البيت لغايه المستشفى عشان ياخد الانفيوجن very hard، فممكن يتعمل هوم infusion. this is a patient support program. فدي موجهه للبيشنت اكتر. and by the way هي indirect بتوفر برضه للحكومه بشكل او باخر او بتوفر للمستشفى برضه بشكل او باخر، بس بنراعي فيها الكاتيجوري اوف بيشنت بتبقى دايما موجهه للبيشنت. انديكيشن سبيسيفيك ويمكن ده يمكن شويه بيبان اكتر على الجايد لاين. ونقول ان الثيرد لاين انديكيشن ده ليه سعر when you go وبالتالي البوبيليشن بتاعته is X. when you got front line indication فبالتالي هيبقى ممكن السعر يقل ساعتها البوبيليشن هتكبر فيبقى X بلس. فهي دي برضه في بعض البلاد بتستخدم الابروتش دوت بيجيب معاهم نتيجه حلوه وبرضه اجين بيأكسلريت البيشنت اكسس للنظر الميديكيشن بشكل مختلف، لان بدل ما ابقى قاعده مستنيه هذا الثيرد لاين لا وي كان تيجي البنفيت فروم فرونت لاين بس بشكل مختلف. سوليوشن اللي انا بحبه عشان اشتغلته بايدي اللي هو المين تيست بيشنت اسسمنت. ده من الاخر بيعتمد على فاينانشال اسسمنت للبيشنت. بنشوف القدره الشرائيه بتاعت العيان قد ايه في البلد، ومش الهدف ان احنا نبيعه هدومه او نبيعه فلوسه او نبيعه عربيته لا خالص، بس بنشوف هو الوالد بتاعه يقدر يدفع قد ايه في مده محدده. عايزين زي جود سبورت. في سبورت ممكن يكون من خلال شركه الدواء، من خلال النون جوفرمنتال اورجانيزيشن NGO، من خلال البرايفت هيلث انشورنس. actually we have a good example in Egypt اللي احنا الادويه اللي تخصنا في البلد بالشكل ده. في طبعا تكنولوجي ترانسفير في حاله ان البيتنس بتقع حصلت ان سمول سكيل ان ايجيبت في الانسولين في الفاكسينز مع فاكسينا، بس مش بيج يعني في بروجكت ان هي نقدر نقول ان هي بتحسن البادجت بتاع البلد، ولكن ليها الامباكت بشكل اندايركت اتليست في الافيلابيلتي والسبلاي كونتينيو سبلاي. That's it. أنا leave the floor to دكتور أحمد to continue مع حضراتكم البوستر وستيل إحنا we are يعني completing the discussion. I will discuss الستادي بسرعة. to recap على الجزء اللي فات. المشكلة في الريمبرسمنت لما بيبقى في حاجة مش كوست افكتيف او عندها فيري هاي بادجت امباكت. التو سوليوشنز الاولانيين ايذر ان انا ما اعملش ريمبرسمنت للحاجه دي واتاخر زي بلاد كتير وما يبقاش عندي بعد فتره انوفيتيف فارماسيوتيكالز او انوفيتيف برودكتس خالص، او الاوبشن الثاني ان انا اريمبرس الانترفنشنز دي at a very high price. وفي الحاله دي برودكت واحد مش هيحصل مشكله، 2 3 بعد فتره الهيلث كير فاينانسنج سيستم والفاينانشال سستينابيلتي في الهيلث كير سيستم والكولابس. السولوشن اللي احنا كنا عاملين نتكلم عنه اللي هو المانجد انتري اجريمنت، ازاي اوصل لوين وين سيتويشن تحافظ على الفاينانشال سستينابيلتي وفي نفس الوقت من الناحيه الثانيه تخلي الحاجه كوست افكتيف. المانجد انتري اجريمنتس بصفه عامه very brief description هي agreement محطوطه في شكل كونتراكت في تعاقد على الاتفاق ببنود معينه، مفيش ليميتيشن شكله يبقى عامل ازاي. وزي ما رندا وضحت البوينتس اللي اتحطت دي مجرد مجموعه من الافكار، في طرق كتير لتنفيذ المانجد انتري اجريمنتس، وايفن البوينتس اللي اتحطت في العرض قبل كده ينفع يتعمل منها كومباينيشنز. المانجد انتري اجريمنتس دي حاجه مهمه قوي برضه عشان
هي مش معموله عشان تحل مشكله بس في السعر. المانجد انتري اجريمنتس ان جنرال موجوده تو ميتيجيت ا ريسك او uncertainty. ممكن يكون انا عندي uncertainty في حاجه مالهاش علاقه بالسعر، ممكن يكون برودكت لسه نازل جديد، مفيش enough clinical trials على البرودكت ده، مش واثق من الريل وورلد effectiveness هيحصل ايه، محتاج اتاكد. بس في نفس الوقت البرودكت ده ستاند الون، مفيش حاجه ثانيه بتحل المشكله اللي هو بيعملها، فمحتاجه ريمبرس البرودكت بس خايف، عندي uncertainty في الكلينيكال effectiveness. في الحاله دي استخدم نوع من، على حسب البرودكت استخدم some sort of an outcome based agreement. فالمانجد انتري اجريمنتس على طول موجوده to mitigate risk او uncertainty عند الباير. سيمبلي الاوبجيكتيف بتاع الاستادي اللي احنا عملناها اللي رندا كانت بتتكلم عنها to assess the current situation في جمهوريه مصر العربيه in the implementation of managed entry agreements والفيوتشر prospects اللي احنا عايزين نروح فين كمان 5 سنين. احنا النهارده فين وعايزين نروح فين كمان 5 سنين. السيرفي اتعملت in an electronic form وحصل لها dissemination. كان mainly حاولنا نحط different stakeholders represent البلد، وزي ما قلت كنا بنسال على الكرنت والاسبايرد situation في المانجد انتري اجريمنتس. كان في 25 participants ساهموا معانا في السيرفي، وفي من السيرفي الحضور معانا النهارده. الببليك سيكتور كان بيمثل 80% من الحضور، وتقريبا ثلثين الريسبوندنتس كانوا فارماسيستس، وكان في جزء عندهم باك جراوند، كان في مالتيبل باك جراوندز، عشان كده ايفن التوتال نمبر مش هيجمع ل 100%، لكن ثلثين البارتيسبنتس كان عندهم باك جراوند فارماسيوتيكال باك جراوند، وفي جزء كان عنده ايكونومكس باك جراوند، وكان في طبعا ميديكال باك جراوند. لما سالنا الناس في السيرفي، احنا كل حاجه بنسالهم على الكرنت سيتويشن والفيوتشر. حوالي نص الناس او اكتر من نص الناس قالوا ان هم كرنتلي مش بيطبقوا المانجد انتري اجريمنت في الاماكن اللي بيشتغلوا فيها، ولما جه يتسال في الفيوتشر 80% قالوا ان هم عايزين يستخدموا مانجد انتري اجريمنت. فthere is a clear need ان الحاجه دي تتطبق within the upcoming years. طيب زي ما قلنا المانجد انتري اجريمنتس معموله to mitigate risk او to handle a certain uncertainty. طيب ايه الانسرتينتيز اللي كنا بنسال عنها؟ هو المانجد انتري اجريمنتس انتوا بتستخدموها ليه؟ 3 حاجات اللي كنا بنسال عنها: هل to mitigate an uncertainty في الكلينيكال effectiveness، ولا البادجت امباكت، ولا الكلينيكال effectiveness؟ ايه اللي هيحصل في الحقيقه كلينيكال؟ الترند كان بيقول ان currently المين فوكس على البادجت امباكت، هو ده المشكله اللي بيحاولوا تو ميتيجيت باي مانجد انتري اجريمنتس. نمبر 1 بادجت امباكت. لما سالنا على الفيوتشر، شايفين ان الرول بتاع المانجد انتري اجريمنتس will also include الكوست افكتفنس ايشوز، لما يبقى في مشكله في الكوست افكتفنس، وبرده الثيرابيوتيك بقت نيوترلايز، ما بقتش solely focused على البادجت امباكت ايشوز بس. لما اتكلمنا عن الدبث بتاع الامبلمنتيشن اوف مانجد انتري اجريمنتس، يعني ايه دبث؟ يعني بتطبق على ايه؟ بتطبق على النيو انوفيتيف هاي بادجت امباكت فارماسيوتيكالز بس، ده فيري نارو سكوب، ولا بتطبق على كل البرودكتس، ولا بتطبق على كل البرودكتس وبتستخدم فور ريفيجنز كمان. الجراف واضح جدا، اللي على الشمال خالص ده الانوفيتيف هاي بادجت امباكت فارماسيوتيكالز بس، ده الكرنت، هم شايفين ان هي بتتعمل للنيش برودكتس دول بس. في الفيوتشر الترند او الاسبايرد بوزيشن ان هو يتعمل لكل النيو فارماسيوتيكالز بلس تو بي يوزد فور ريفيجن اوف اولد برودكتس كمان، مش بس طبعا ده محتاج كاباسيتي اعلى، بس دي الناس شايفاه within 5 years. لما جينا بصينا على ايه التايبس اوف برودكتس اللي انفولفد في المانجد انتري اجريمنت،
الاورنج ده الكرنت والازرق ده الفيوتشر. تقريبا اليوتيلايزيشن بتاعت المانجد انتري اجريمنتس مطلوب انها تزيد في معظم او كل تقريبا الكاتيجوريز، لكن الاوضح حاجه ان كرونيك ثيرابيز في الكومن ديزيزز اللي هي بتمثل حاليا هاي بادجت امباكت، الكرونيك ثيرابيز ان كومن ديزيز بتمثل اكبر حاجه هي محطوط عليها اكبر ويت او اكتر حاجه متركز عليها to use managed entry agreement in. Still orphan drugs والpersonalized genetic therapies مطلوب ان يزيد استخدام المانجد انتري اجريمنتس في الريمبرسمنت بتاعها. الاكيوت pharmaceutical therapies more or less زي ما هو دلوقتي هو الاسبايرد situation. الانواع اللي رندا كانت بتتكلم عنها بتاعت المانجد انتري اجريمنتس، كان في بنسال ايه الانواع اللي متطبقه دلوقتي وايه الانواع اللي احنا عايزين نشوفها بعد كده. I will not go through them one by one، لكن الكونسبت او الدايركشن ايه؟ اول حاجه الاوتكم بيزد اجريمنتس كان في كلير ترند ان الفيوتشر تزيد الاوتكم بيزد اجريمنتس. الاورنج ده او الفوسفوريك ده هو الفيوتشر، وفي ترند واضح تو انكريز الاوتكم بيزد اجريمنتس. وفي نفس الوقت مش معنى كده ان هو يجي على حساب الفاينانشال بيزد اجريمنتس، لا ستيل فاينانشال بيزد اجريمنتس مور اور ليس بريزيرفد، مطلوب ان هي تفضل زي ما هي، مش عايزينها تقل، لكن عايزين نزود الاوتكم بيزد. ما عدا الفيكس ديسكاونتس والكفرج اونلي فور سب جروب اوف بيشنتس، دول النوعين الوحيدين من الفاينانشال اجريمنتس اللي مطلوب ان هم يقلوا كليرلي، يعني عايزينهم يقلوا تقريبا نص. الاوتكم بيزد مطلوب تزيد الضعف، والفاينانشال بيزد اجريمنتس مش عايزين نقللها، ما عدا الفيكس ديسكاونتس والريمبرسمنت اونلي فور سب جروب اوف بيشنتس. كان في سؤال تاني مهم، مين اللي بينيشيت البروسيس بتاعت مانجد انتري اجريمنتس؟ الكرنت سيتويشن بيقولوا ان الفارماسيوتيكال مانيفاكتشرز ليهم رول كبير في الانيشيشن، هو المفروض هو اللي بينيشيت كرنتلي، وفي مجموعه من الناس بتقول ان both parties ينفع المانجد انتري اجريمنتس to be initiated from the manufacturer side او الباير side. في الفيوتشر تقريبا معظم الناس شايفه ان العادي ان both parties سواء الباير او المانيفاكتشرز الاثنين طبيعي يقدروا يعملوا initiation للمانجد انتري اجريمنت. الكونفيدنشاليتي دي حاجه مهمه قوي في المانجد انتري اجريمنتس، لان ده element رئيسي اللي بعديه بيكاسكيد هل هيأثر في الاكسترنال برايس ريفرنسنج ولا لا. اكتر من نص البارتيسبنتس او اكتر من نص الريسبوندنتس قالوا that المانجد انتري اجريمنتس should be totally confidential. 56% قالوا ان كل حاجه المفروض تبقى confidential. في 24% قالوا ان تبقى published الاجريمنت ان جنرال بس ما فيهاش ديتيلز الاجريمنت، وده بيحصل في بلاد كتير على فكره. و20% still insisted ان الديتيلز تبقى published for transparency sake. لكن الاغلبيه يعني لو جمعنا الاثنين اللي فوق مع بعض يعني 80% من البارتيسبنتس بيقولوا ان المانجد انتري اجريمنتس details should not be published. الاليمنت اللي قبل الاخير الكونتراكت لينث. العقد بتاع المانجد انتري اجريمنتس دي زي ما قلنا ان هو عقد، العقد ده يقعد مده قد ايه؟ الناس شايفه ان العقود دي المفروض تقعد about 3 years، معنى كده ان المفروض يبدا يحصل ريفيجنز كل 3 years، والرقم ده منطقي مع بلاد كتير بره. اخر سؤال بعد ما كنا بنتكلم احنا عايزين نروح فين، بنسال هو ايه الهيردلز عشان نوصل للمانجد انتري اجريمنتس امبلمنتيشن. الارقام واضحه. الهاي ادمنستريتيف كوست اوف اوبريتنج مانجد انتري اجريمنتس، الناس قالت ان دي مش هي ميجر ايشو، الويت بتاعها كان قليل. الميجر ايشوز كانت الليميتد ليجل فريم ورك فور كونفيدنشاليتي اوف مانجد انتري اجريمنتس،
في مشكله في الليجاليزيشن بتاع المانجمنت انتري اجريمنتس كارنتلي مش ويل ليجلايزد، وفي فوكس طبعا على ان الانترناشونال تيمز في المانيفاكتشرر سايد ممكن ما يقبلوش بالاجريمنتس دي، وليميتد تراست بين البيرز اند مانيفاكتشررز، وليميتد افيلابيلتي اوف فري وورلد داتا. رايك ايه يا رندا في الموضوع؟ يعني جاست برين كومنت على الكونسبت هنا وهي واضحه جدا ان هي فعلا دي اوبستكلز وي كان فيس. اول حاجه لو بنتكلم على الانترناشونال تيم الفارماسيوتيكال اللي هم ممكن يتقابلوا برافضه، ممكن يكون قابلنا كيسز زي كده كتير. اظن ان هي ريسنتلي ما بقتش موجوده بشكل قوي، بس ستيل هتبقى موجوده، بس هي لازم نعرف حساباتها ايه بسبب الليمتد ليجل فريم ورك كونفدينشاليتي هو مش موجود. لما نحل مشكله الفريم ورك او الليجل فريم ورك ات ذات تايم احنا نقدر نوصل الى فيري سموث ابروفل في الفيوتشر، فهم لينك ببعض. ما فيش يعني ما ينفعش نقول ان الفارماسيوتيكال هتقدر تدي حاجه وتدي ببلش ونقدر ناثر على دول ثانيه بشكل او باخر. لكن لما وصل بقى عندي ليجل فريم ورك ساعتها الفيزيبيليتي بتاعت الكونسيبت بتاع مانجمنت اجريمنت هيبقى اعلى كتير مع الفارماسيوتيكال كومباني. فاللينك تراست ما بين البير والمانيفاكتشرنج يمكن يكون موجود، مش هنقدر نقول ان هو مش موجود، بس اظن هو برضه في الفتره الاخيره ابتدى يقل شويه، ابتدى يبقى فيه تراست شويه. في الاخر عايزين نقول ان كلنا مصريين يعني محدش فينا اجنبي، ايفن حتى الاجنبي في الاخر احنا بنقدم سيرفيس بيشن. فالتراست ابتدت تعلى لما ابتدى الكونسيبت ان احنا بنتكلم على البيشنت اكتر، وابتدى الفوكس ان احنا الاثنين نتعاون جوه منظومه صحيه واحده، واحنا عايزين نقدم خدمه للعيان بشكل او باخر باقل كوست ياثر على البادجت بتاع الحكومه، وفي نفس الوقت يسكيور سستينابيلتي بتاع وجود الكارنت بزنس او التريتمنت وجوده بشكل كويس، وعشان يساعد فيهم في الار ان دي ليتر اون. هتتحل برضه ازاي؟ اجين هي لينكد اجين بالليمتد ليجل فريم ورك. once we have فريم ورك اوف ليجاليتي واضح ونقدر نابلاي مور اند مور، التراست ايفن هيعمل ما بين الطرفين. وانا عارفه ممكن يكون التراست ناحيه الجفرمنتال سيكتور محتاج يعلى اكتر من اتجاه الفارماسيوتيكال and it could happen. وهو اوريدي ستارتد في الفتره الاخيره زي ما كلنا بدانا نوحد عندنا فكر واحد ان في بيشنت احنا كلنا موجودين عشان نوفر له ده. الجزء بتاع الليميتد افيلابيلتي اوف ريل وورلد داتا يعني عايز اقول عليه كومنت واحد. الليميتد افيلابيلتي اوف ريل وورلد داتا الكومنت ان هو الموضوع البيضه ولا الفرخه. انا لو بدات استخدم الريل وورلد داتا الكواليتي بتاعتها هتبدا تزيد، طول ما انا ما بستخدمهاش الكواليتي بتاعتها هتفضل قليله. ده مور اور ليس ريكاب على اللي احنا قلناه. البوستر كان published في الاسبور و it will be available, it's available already على الاسبور database وعلى ريسيرش هاب. سريعا مش لازم التطويل، هي في اكزامبل بتشرح فكره الكونسبت اللي احنا اتكلمنا فيهم. اكزامبل لطيفه حصلت، اكزامبل لطيف احدى الادويه اللي بتستخدم في علاج الاي بي دي، هو دواء يخصنا يعني في شركه تكيدا انتيفيو. اتس اوت كام بيز سيناريو معتمد ببساطه جدا ان البلد كان لسه من 4 أو 5 سنين اكشلي ما كانش لسه اخذ اون لاين باي في البلد او لسه نيولي، واحنا از سكند لاين فالدوله عارفه تستخدمه، هي شايفه تجود ان احنا نستخدم از باي نيل ونعمل اوت كام بيز كونديشن بسستينابيلتي زي ما اتفقنا. الاوت كام بيز يعني تايم فريم، هقول امتى الكونديشن بتاعتي امتى هنقول ان العيان فين او هكمل اب تو يعني المينتنس بتاع العيان البيشنت على الدواء. انظر ستوري لطيفه قوي على النموذج كان ستوكهولم كانت عاوزه تستخدم الاسوتة دي، يعني اوريدي ببلشت على كان جوجل من حوالي 13 سنه عشان تعالج احدى المشاكل اللي بتحصل في العين. فالدواء كوستي جامد جدا، فقالوا طب خلاص الحكومه قالت خلاص العين الاولانيه هي اللي هي هنسيبها، مش لازم نعالج العين الاولانيه ونستنى لو العين الثانيه فيها مشكله نبقى نعالجها. بس from patient perspective ده مش منطقي، يعني اولا
probability of loss of vision عاليه او سمول. فساعتها الدوزج كاب كان هو الحل ان هم حطوا الدوزج كاب بالاي بحيث ان هم يقدروا يعالجوا اي انستنس ايفن لو ما كانوش مع بعض في الفيرست اي او سكند. Last but not least هو maybe based assessment المفروض دي حاجه currently we are doing it in Egypt ان احنا عندنا like financial based assessment للبيشنت بنشوف قدرته يشتري قد ايه within التريتمنت بلان وafter that we can support. We are running it مع طبعا with confidentiality agreement with the patient and third party for managing the وده يعني اكزامبل في مصر يعني we are proud ان احنا نشير اكزامبل حاجه زي كده في مصر. Final recommendation we are finished. نعم نعم دكتور أحمد I'm still there. نعم. If you would like to pose any question or Yeah, actually, thank you very much. It's really interesting presentation. Thanks for Dr. Ahmed and Dr. Randa. I want to ask them about the outcome-based contracting, especially the clinical outcome-based. Did you apply it already in Egypt? Actually, I didn't find حاجة واضحة وصريحة في مصر. Even أنا بتكلم على الكومباني بتاعتي we have it outcome-based in Egypt. But maybe Ahmed لو have a comment, same برضه. So in case if you are planning to apply it later on, what are the challenges you are expecting and how to overcome? Because actually we did not apply it as well. So we need to know the expected challenges and how to overcome them. خلينا نتفق ان expected challenges زي ما قلنا اللي شير انا واحمد هي legal framework confidentiality اللي احنا محتاجين البلد and of course محتاجين staff. This is why احنا mentioned recommendation on the slide. Excuse me, عفوا الصوت مش واضح لو بس just to be close to the microphone. Regarding the outcome-based management agreements, I believe it can be either postponed for the next step or started on a very small scale, for example, a rare disease or a very rare disease to start with to be controllable and always start with a pilot phase as an implementation phase, then spread it afterward. But to start with, I think we first need to legalize, the first step is to legalize management agreements in general and start with the easier option, the easy implemented the easy types of financial based agreements like volume agreements. And as recommended here, we need to start with a stepwise approach, to start with a workshop to expose the trust issues and work on resolving it. After this, to develop a pilot case for managed energy agreement between the payer and manufacturer bodies, and it might be several pilot cases. After it is well established and both parties or all stakeholders know how to work on it, start to establish a legal framework for management agreement implementation. And I believe in the future it should be a mandatory step for reimbursement for any products. Thank you very much for the nice presentation. Thank you. Now we move to the next part. So I'm here. This next presentation, I have Dr. Ahmed Mousaoisi, Professor of Oncology at Cairo University. Presentation about the role of NGOs in raising the level of healthcare services for patients. Thank you for the introduction. If you allow me to share, please.
انا جاهز بس خليهم يقلقوا شيرنج السكرين. allow me to share the screen please. هو ملوش شير سكرين زي ملوش شير سكرين. استنى. بانلست. دكتور احمد حضرتك المفروض بانلست يعني you can share screen مفيش اي مشكله. Okay, I am disabled from sharing. Okay. Okay. Is it apparent now? Yes, doctor. Yes, doctor. تفضل يا دكتور. Okay, I would like first to thank Novartis for inviting me, and I would like also to thank the organizers. My talk is titled Non-Governmental Organizations and Healthcare Services. A non-governmental organization, by definition, is a non-profit group that functions independently from any government. NGOs, sometimes called the civil societies, are organized on community, national and international levels to serve a social or political goal, such as humanitarian causes or the environment. And definitely, I am concerned today to talk about the health-related NGOs. The benefits of NGOs for different stakeholders are very clear. For example, for the patient, access to innovation, many treatment options which may not be covered by the patient insurance. Again, for the provider, improved disease management and reduction of uncertainty. For the payer, again, management of uncertainty and avoidance of financial risk in patients who do not benefit from the treatment. And definitely for the pharmaceutical companies, innovation is rewarded and confidentiality. But how NGOs could strengthen the health system? What they add, they can experiment more freely with innovative approach and if necessary to take the risk. But definitely I do not mean that there is lack of regulations in the clinical research within the NGOs, because as we know, the clinical research is governed by a very strict regulations which covers all the health systems, including the NGOs. But they are flexible in adapting local situations and responding to the local needs, and therefore they are able to develop integrated projects as well as sectoral ones. What else can NGOs add to strengthen the health system? They can render what is called micro assistance to very poor people, as they can identify those who are most in need and they tailor assistance to their needs. They are more in contact with these poor people, and they have the ability to communicate at all levels. They have communications from the neighborhood up to the top levels of government. Again, close relation to the civil society, to the celebrities, and so on. Perhaps one of the most obstacles for improvement of the governmental hospitals is the issue of salaries and the upper limit of salaries and so on. For NGOs, they are able to recruit both experts and highly motivated staff with fewer restrictions than the government, and this allows for more impact on the health system within the NGOs. For the societies, they provide important local action. For example, they support recognizing and responding to the reality of the local people. They provide tailored healthcare services, even if a small fraction of people, and that are not sufficient in the total country population. Again, policies can be implemented on what is called hands-on fashion, especially due to the smaller number of beneficiaries compared to the government-managed facilities. And some may argue this may be a weak point, not as a point of strength. For example, they may assume that
a small number of hospitals gain a large amounts of donations while they are servicing a small amount, relatively small amounts of patients. However, if you have a good example or a model of success, it can be generalized to the governmental hospitals. And our role is not to draw the models of success to the obstacles of the larger ones. The improved standard of life through programs which are usually community-based. So the research, develop, and work on several projects which can help people change their lives. They are able to penetrate all corners of the community to find out what kind of problems people face, and they can do and what they can do to make things better. So there is many pillars for helping the society. For example, they increase the standard of life by teaching people in the respective communities how to lead a better life. They provide awareness campaigns about prevalent disease in the societies that lack basic knowledge about such diseases through media, through celebrities, through whatsoever. And these teachings have been seen to improve the quality of their lives at different levels. And we have many models of awareness campaigns which represent a good example for other healthcare facilities. Perhaps one of the most important benefits of NGOs is ensuring equity, because they widen the range of accessibility to healthcare services, reaching communities that may not be accessible to the government in any country, by the way. As partial health insurance is utilized in various cases, so some patients will exhaust their coverage, their insurance coverage, and they will be without any support for their health needs. So the NGOs provide free of charge healthcare services to those who cannot afford it. So they are complementary to the governmental facilities. What is the value of this? The value of this is that equity increases the patriotism and the loyalty to the community. So better healthcare accessibility and improved safety and efficacy lead to better quality of life, satisfaction among the citizens, and this naturally will be reflected on adequate healthcare services, which are not only patriotic and loyal to the country and the community, but are also will allow people to be more productive, innovative in giving back to their community. Okay, today we have many examples for successful medical NGOs in Egypt. These are just some of these societies. I am concerned to talk about my NGO, which is Bahia. And definitely the ideal all of us dream about is to have a single authority which governs all the NGOs in order to allow for better allocation of resources instead of having for example, 2 hospitals in certain place. Why not to distribute these hospitals and allow for better distribution, better allocation of the donations, or a more widened overview of the health system. However, I will now talk about some data about Bahia. Bahia stands for the Mrs. Bahia Wahbi, who is the wife of engineer Ahmed Othman. She was diagnosed with breast cancer and traveled to be treated abroad. And then she decided to help women who fight both disease and poverty to overcome it and be cured. It was initially established in the year 2015, and it consisted initially of 6 floors and divided with an initial value of around 150 million pounds. Definitely, it is more improved now. The philosophy of treatment at Bahia Foundation includes many pillars. For example, early detection, the most important one, bearing in mind that early detection of breast cancer, Bahia is concerned, by the way, with breast cancer for the majority of cases in the free section.
because early detection of breast cancer carries a big role in the rise of cure rate and early detection or screening of breast cancer, by which I mean detection of the disease before being clinically detectable or symptomatic. It allows for a cure rate which may reach up to 98% in some cases. Again, psychological support, keeping with healthy physically and psychologically priority. Perhaps the psychological support program in Bahia is one of the one of the initial pioneers in this field, and this team of psychological support is now providing activities like workshops, trips, sessions, both in Bahia and both in other facilities, because it is a success story. Again, awareness based on the foundation concern for the need to raise awareness about early detection of breast cancer. Bahia organizes awareness seminars with the aim of covering all governorates. They go to almost every governorate in Egypt, and again to some companies and so on. And the awareness is not only for early detection now, but some media coverage for the new treatments, the modalities of diagnosis, and the new innovations in breast and oncology generally. I will go through some numbers. Monthly, for example, there is around 3,000 early detections, around the same number for chemotherapy sessions per month, 1,000 radiotherapy sessions monthly, with a cumulative achievements of around more than 143,000 patients. Again, we are approaching more than 47 or around 50,000 chemotherapy sessions. The number of surgeries is around 7,700 and more. The number of radiotherapy sessions is more than 135. Bahia is a comprehensive breast cancer service. It includes all the needs of breast cancer patients, for example, radiotherapy department, oncology department, surgical department, diagnostic radiology, pathology, lab, clinical pharmacy, and so on. In the year 2017, Bahia developed what is called the Bahia Academy for Training, and since then, around more than 650 students and graduates from different faculties were trained, and the training department offers medical training and scientific support after graduation for doctors from outside and inside Egypt in all aspects of breast cancer treatment, surgery, medical oncology, radiotherapy, radiology, clinical pharmacy, lab, and so on. And by the way, many of these programs are accredited by international facilities like the American Council of Accreditation. One of the most important aims of Bahia Foundation is research in the field of oncology, and they are focusing on medical research being one of the main reasons for breast cancer treatment improvement. Bahia Research Center was established in the year 2017, and since then more than 100 medical research has been published by the facility. It organizes also some specialized workshops and courses concerned with research, and many clinical trials, by the way, are running, and these clinical trials may be pharmaceutical based, many international clinical trials, and some clinical trials in collaboration with, for example, the National Research Center and so on, and some other academic institutes in Egypt. Again, some research is concerned with some master's and medical doctorate degrees in different Egyptian universities, and even the undergraduate student projects in different universities. And finally, Bahia is now building her dream, which is Bahia Zayed, which will be one of the most important comprehensive breast cancer hospitals, not only in Egypt,
but in the Middle East, it will include inpatient and outpatient and research services from all aspects. And with this, I thank you for your attention. Thank you. Any questions? دكتور احمد صباح الخير. صباح النور يا فندم، اتفضل. انا يوسف واصل، ازي حضرتك؟ اهلا يا فندم، اهلا، اتفضل. حضرتك عرضت امثله ناجحه قوي في مصر، لكن عايز نسال في بعض الحاجات اللي ذكرتها هي هاي، جزء منها فيها جزء فري وجزء بي. فانا كنت عايز نسال حضرتك ايه الادفانتج والديس ادفانتج of becoming hybrid, profit and non-profit NGOs. Of coming what? دكتور يسري, right? يسري واصل. اهلا يا دكتور يسري، معلش ما سمعتش سؤالك كويس، بتقول ايه؟ What are the advantage and the disadvantage of becoming hybrid NGOs? جزء منها profit ونون profit. يعني في جزء فري وفي بي. Okay, very good question, because this is one of the most rising criticism for some NGOs, or what you called a very good term, hybrid. Actually, I will talk about Bahia, for example. It is not a hybrid. I can tell you that more than 95% of services of the hospital are free. And they are concerned with breast cancer, but there is some sort of or a department of paid sector, which represents less than 5 to 10% of the facility, and it is based mainly on some insurances with private insurances or patients who are able to pay. The aim of this is to allow for raising the resources of the facility, and this will be reflected on the free department, which represents the major department in Bahia and in other facilities. So I do not consider it a disadvantage. I consider it a privilege for the hospital. Because, for example, Bahia became some sort of a reference hospital for or a center of expertise. Some patients come for a second opinion, for example, and they can pay. So if they can pay, why not to pay? And this cost will be reflected on the free department. It will allow for better equipments, better services for the free section. And by the way, this is also available for some governmental hospitals, because as we know, all the large universities and academic institutes, yes, the majority are free section, but still there is a private sector which represents the minority of cases, but it is there. So it is there in governmental and NGOs. شكرا يا دكتور يسري. شكرا لسيادتك. شكرا.
My pleasure to speak as the speaker, Dr. Ramos Mohsen, Managing Director at Janssen, who is going to talking to us about the products. Please, Dr. Ramos, comment. Should I speak in English or in Arabic? I'll try to mix both of them, يعني make myself more understandable. Okay. We have the slides? لا. اسمع أدي. Okay, thank you. طيب, I tried to choose a bit of a provocative name for my presentation, just to يعني stir شوية controversy. And I believe the dialogue between the payers, government officials, the industry is something that we all need, and that's the purpose of my presentation today. And I would expect يعني some ideas from the audience and some opposing ideas as well. يعني we're open and we're democratic. I chose a bit of a provocative name. The drawer is full. الدرج مليان. أني درج اللي بتكلم عليه. I assume إن most of you are Egyptians وكلكم عندكم في البيت جهاز مهم جدا من ساعة ما سكنتوا في البيت ده اسمه النيش. حد هنا ما عندوش نيش في البيت؟ لو ما عندوش نيش في البيت أعتقد لازم يتخلى عن الجنسية بتاعته لأنه جزء مهم من تقاليد المصريين يكون في نيش في البيت. لكن مش بس النيش اللي جزء مهم من تقاليدنا وموجود في بيوتنا، لكن في دايما درج أو علبة اسمها الأجزخانة بتبقى موجودة في البيت فيها أدوية. حد هنا ما عندوش درج زي ده في البيت؟ برضه لو ما عندوش درج زي ده في البيت يبقى أعتقد جنسيته مش هتبقى يعني مصرية قوي. ولو فتحنا الدرج ده يوجولي بنلاقي فيه إيه؟ بنلاقي فيه علبة مسكنات، بنلاقي فيه مرهم، بنلاقي فيه أنتيبيوتيك متاخد منه قرصين، بنلاقي فيه دواء ضغط ممكن يكون بتاع تيتا الله يرحمها لسه موجود في الدرج. الأدوية ما نعرفش expired ولا لأ، available للاستخدام ولا لأ، في حد في البيت ينفع يستخدمها ولا لأ، and that's everywhere. وموقف الدرج ده unique لأنه في معظم دول العالم in households you won't find such a drawer because pharmaceutical products are dispensed as per the need, not as per the choice of the family. هي قررت النهارده ان في دور برد فلازم اخد انتيبيوتيك، ده قرار الفاميلي، لا مش قرار الفاميلي في دول اخرى. It is the decision of the healthcare professional. وانا بعتبر انه الدرور ده سيمتوم، لو دورنا عليه اكتر هنلاقي انه في سيمتوم اكبر وفي مشكله اكبر في المجتمع. انه استشاريين امراض الكلى بيقولوا لنا ان 7% من اسباب الفشل الكلوي سببها المسكنات. People are consuming non-steroidal analgesics without control. وللاسف بسبب ساعات غياب الداتا احنا مش قادرين نلينك الاوفر consumption of some medications that are taken without prescriptions بالامباكت على الببليك هيلث. مش بس الفشل الكلوي، you all know انه ناس كتير لما بتروح تعمل مزرعه للبول او whatever they find ان هم resistant لكتير من الانتيبيوتكس لان الناس بتكونسيوم الانتيبيوتكس without medical consultation. وفي اختراع ما يعرفوش غير الصيادله اللي اشتغلوا في بعض الحتت في مصر اسمه مجموعه الانفلونزا which is a completely disastrous approach to public health. حته انتيبيوتيك مع حط عليه انالجيسيك، حط الاثنين على بعض والناس بتاخدها and they consume them big time. وبعد كده نرجع نتسائل ليه عندنا ميرسا كيسز، ليه عندنا ريزيستنس للانتيبيوتكس، ليه عندنا تفشي لوباءات من الفشل الكلوي. وكل الابيديميز دي كانت موجوده قبل الكوفيد 19 بس الكوفيد 19 عشان صوته عالي شويه فالناس بتتكلم عليه، لكن في سايلنت ابيديميكس ممكن تكون ليها علاقه بالصحه البدنيه او الصحه النفسيه موجوده. اذا الحل ايه؟ يعني what am I suggesting؟ ان احنا
نشيل الدرج من البيت ولا ان احنا نكسر النيش؟ لو كان ينفع نكسر النيش كنا كسرناه، بس الحقيقه ما بينفعش. I'm just بلفت النظر انه التوب 20 products مبيعا في مصر كفارماسيوتيكال products مسكن ومضاد حيوي ومنشطات جنسيه. Is that the normal thing؟ هل معظم الدول اللي صحتها كويسه او الافريج لايف اكسبكتنسي فيها عاليه بتعمل كده؟ هل عندها الاكثر دول او اكثر ادويه مبيعا هي المسكنات؟ No, that's not true. لو انا بصيت مثلا في 2018 مبيعات الادويه في امريكا هلاقي كانسر خد معظم الدخل الموجه لشراء الادويه، بعديها الارثرايتس، بلاك بروت، ريتينال ديزيزز. ليه؟ هي امريكا الناس فيها ما عندهاش صداع؟ ما بيجيلهاش ادوار برد؟ لا بيجي لها، بس they put the resources where they need to put them. في الحاجات اللي هتعمل فرق كبير في صحه الانسان، في الحاجات اللي هتعمل فرق كبير في الببليك هيلث. That's I think is where things go. طب الحل ايه برضه تاني؟ الحل نعمل ريجيليشن، الادويه ما تتصرفش غير بروشته. لو كان ده ينفع كنا عملنا منع لفكره النيش اللي كلنا عارفين انه موجود في البيت وبيستهلك فلوس في تاسيسه وممنوع لمسه ومالوش لازمه. لو كان ينفع انه القانون بس هو اللي يكون حل للمشكله دي، حل الريسورسز بتاعت بيوتنا وبتاعت مستشفياتنا بتروح فين، كان الامر بقى سهل. لا، الحل ما هواش في التقنين بس وفي الريجيليشن. الريجيليشن مهمه ونتمنى يجي اليوم ان يكون في صرف للادويه بناء على بريسكريبشنز لان هو ده الصح، لكن ما هواش كافي. الحل هو ان احنا يكون عندنا تحليل للظاهره دي جايه ليه؟ ليه عندنا درور مليان ادويه وممكن تكون مش محتاجينها واكسبايرد وبتضرنا؟ We need to do root cause analysis. انا حاولت اعمل الاكسرسايز ده مع نفسي وبشارككم في بعض الاوتكمز للاكسرسايز ده. First we need to prioritize real health. يعني ايه health؟ هل صحه ان انا اخد دواء مسكن هي دي صحه؟ ولا الصحه ان انا اكون فت ابقى قادر اللي انا عايز اعمله؟ في فرق بين الصحه اللي بتعالج مشكله وفي فرق بين الصحه اللي بتوبتمايز الهيلث او what we call the real health. And how can we do that? I'm just exploring with you 4 نقاط النهارده سريعه. I won't go into the depth, but I want to provoke a kind of a brainstorming أو a mental exercise كل واحد ما بينه وبين نفسه يفكر what's the best. First, إحنا عندنا خطوات إيجابية فعالة جدا to build a modern health insurance system في مصر. We need to resource الموديل ده. الحاجة الثانية إنه we need to empower the patient. For years البيشنت مفعول به وليس فاعل. خد دي حاضر، اعمل دي حاضر، او بنترك البيشنت انه ساعات ياخد الديسيجن هو مش مؤهل. 3 moving from fending diseases to real health. احنا بنطفي حرايق، طب ليه اصلا الحرايق بتنشأ؟ ما يكون عندنا استراتيجيه عشان نمنع اصلا الديزيزز. 4 embracing technology to the full. قطر التكنولوجي سريع جدا، ما فيش واحد قاعد في القاعه النهارده مش ماسك في ايده احدث موبايل ممكن ان هو يوصله بالعالم كله في ثواني او اقل من ثواني حتى. We need the same يكون موجود في الهيلث. مش معقول احنا قاعدين نبعت لبعض تكستنج بالواتساب طول الوقت وفي الاخر نروح العياده نلاقي الطبيب بيكتب الكيس او بياخد الهيستوري على ورقه من المربعه الصغيره دي يقعد يدور عليها وخلافه. It doesn't work. دول 4 حاجات هتكلم فيهم. Let me start by the first one. We had a system of health insurance. Was it working, not working? It was in a way working. لكن بالتأكيد عندنا أمل إن إحنا نعمل تغطية تأمينية للشعب المصري كله. وأعتقد ده طموح إيجابي ويحسب للحكومة الحالية. لكن we have to understand إنه بعد تطبيق Affordable Care Act which is called Obamacare in the US الكوست بتاعت البريميومز والdeductibles has skyrocketed. For years they were a bit stable أو slowly increasing. لكن في ضغط كبير لدخول 50 مليون مواطن أمريكي تحت مظلة تأمينية في الولايات المتحدة. ضغط كبير، مليارات بتتصرف عشان يقدروا يفاينانس السيستم ده. السيستم بقى له 10 سنين، بنحتفل بمرور 10 سنين عليه. أعدائه من الجمهوريين وأنصارهم الديمقراطيين متفقين إنه it works but it's expensive. we have to think الفلوس اللي هنحطها في النظام التأميني ده هتروح فين وإيه أولوياتهم. وعشان كده لما نبص على مصر مثلا، إحنا الحقيقة مصر اتطورنا جدا في الصحة في الفترة اللي فاتت. If I look at this graph، فلو أنا خدت ال KPIs ال Key Performance Indicators اللي منظمة الصحة العالمية بتحطها لبيان الوضع الصحي في دولة، فالinfant mortality rate is dropping significantly.
مش بس كده، اعمار المصريين بتكبر. احنا بنتكلم في الاربعينات والخمسينات من القرن العشرين متوسط سن المواطن المصري كان حوالي من 40 ل 50 سنه. ساعات افكر هو ليه ما كانش في عواجيز في الافلام المصريه الابيض واسود؟ كان لما يحبوا يجيبوا العجوز يدهنوا له شعر ابيض ويحطوا له شنب، كان تقريبا الشخص العجوز الوحيد هو الاستاذ عبد الوارث عسل اللي غالبا اتولد عجوز. فالدياند احنا اتقدمنا كتير في اللايف اكسبكتنسي في الفتره اللي فاتت، بس الفرق ما بين متوسط سن 40 سنه لسن 70 سنه يفرق عن من 70 سنه ل 80 سنه. ليه؟ لانه من 70 ل 80 it's very costly to handle health. لو حضرتك بصيت مثلا على ال 10 most common chronic conditions في adults over 65 plus, you will find that most of them are extremely expensive. أنا ما بتكلمش هنا على حالات جفاف، أنا بتكلم هنا على حالات زي الألزهايمر. لو في أسرة من أسركم أو معرفكم بعد الشر عندها حد مرض بديمنشيا، الكوست بتاع التريتمنت والكير بتاع الديمنشيا is extremely hard. ما بتكلمش على الأدوية، أنا بتكلم على الممرض اللي هيقعد 24 ساعة مع المريض، انا بتكلم على البنت اللي هتضطر تاخد اجازه من شغلها عشان تراعي مامتها الكبيره في السن، واحنا مجتمعنا مش هيقبل انه الناس دول يتحطوا بسهوله في دار رعايه، الاسره هي اللي هتهتم بيهم. اذا في بيردن ايكونوميك، في بيردن على السوسايتي. اتس نوت ايزي تو تريت ساتش ديزيزز. وكلما اعمارنا بتكبر لان بنعمل حملات زي 100 مليون صحه وبنغطي الهيباتيتس سي وبنتخلص وبنظبط الضغط وبنظبط السكر، اللايف اكسبكتنسي بتاعتنا في مصر هتكبر. طبعا احنا بنوزنها من ناحيه ثانيه انه have يعني population بتزيد بسرعه. that's something that we're doing من الناحيه الثانيه عشان ننزل life expectancy شويه. بس at the end depression مثلا كديزيز has a big burden on the society. لان موظف عنده depression، لان واحد كبير عنده 70 سنه عنده depression، ولاده هيهتموا بيه. يمكن لو عنده ضغط ولا سكر هيجيبوا له ادويه ياخدها، بس لو ام عندها 75 سنه قاعده في بيتها لوحدها وعندها ديبريشن، دي هتحتاج رعايه من ولادها طول النهار. مش بس كده، الكانسرز مثلا، انه the more يعني هي للاسف انه تحسين الوضع الصحي هيجيب لنا برضه من الناحيه الثانيه امراض that are costly and hard to treat such as cancer. وcancer in itself is the most costly disease that we can treat. وطبعا لما المتوسط السن هيكبر هنشوف اكتر سرطان بروستيت. احنا شايفين النهارده حملات قويه لعلاج البريست كانسر، لكن في فرنسا مثلا the number one cancer is not breast, it is prostate، لان متوسط السن هناك فوق ال 80. ف we're gonna see more and more load على الانظمه التامينيه بتاعتنا وعلى انظمه الرعايه الصحيه من امراض مكلفه اكتر. ويمكن واحده من الكلوز اللي شفناها الكوفيد 19. الكوفيد 19 النهارده عندنا نسبه مورتاليتي، ناس بتسال عاليه شويه ليه؟ We have to be clear مع نفسنا انه نسبه الكارديوفاسكولار ديزيزز والدايابيتس وخلافه عاليه، وبالتالي مش لما انا ببص على الانسيدنس بتاع الكوفيد 19 فيرسس المورتاليتي هلاقي الانسيدنس في دول ثانيه اعلى لكن المورتاليتي اوت. انا عندي العكس، عندي الانسيدنس اقل، خلينا نقول انها اقل بس انا متاكد ان المورتاليتي اعلى. ده معناها ان صحه المصريين مش مساعداهم ان هم في اعمار معينه يديفند themselves against هجوم الكوفيد 19. اذا we need fast and more robust access to innovation. innovation هتحل لي مشاكل كتيره. عندي ادويه كتيره بتتقدم targeted therapy في الكانسرز، عندي biologics لعلاج امراض مناعيه. I need access للادويه دي عشان احافظ على النجاح اللي وصلت له، وعشان الكوست والبردن بتاع الديزيز دي هيعلى في الوقت. اذا I need a flexible and swift regulatory process. الفتره اللي فاتت وزاره الصحه وبعدها هيئه الدواء المصريه سرعت من وجود ادويه innovative تكون موجوده للمريض. زمان كان الدواء ينزل في امريكا وبعد يمكن 5 سنين يكون موجود في مصر، ونسال واحد نقول له لو انت مسافر وحياتك هات لي معاك الدواء ده عشان بدور عليه مش موجود بقى، ويكون الدواء قرب خلاص يبقى الباتنت بتاعته خلصت في امريكا وانا لسه بدور عليه في مصر اديه للبيشنت. تحسن كبير ومهم، لكن we need برضه to allocate the resources towards the unmet needs. هل انا النظام الصحي بتاعي مطالب انه يجيب اغلى دواء لعلاج مسكن؟ ما اعتقدش. الحاجات دي كلها بقت جينيركس وبقت موجوده بقالها سنين. خلاص عندي صناعه وطنيه بتقدم لي جينيركس وبايوسيميلرز، واي نوت؟
انا محتاج ان انا اوجه مجهودي لعلاج الكانسر باحدث الادويه اللي موجوده، عايز اعمل عمليات زرع نخاع، عايز اعمل كارتي ثيرابيز. هي دي الحاجات اللي انا محتاج اوجه مجهودي فيها، هتفرق في اللايف اكسبكتنسي بتاعتي، لكن هتقلل كمان الضغط، لان معظم الانوفيشن ده هيبقى له امباكت على اللونج تيرم على الريسورسز. عايز فاليو بيزد هيلث كير ابروتش. كنت لسه بقول لحد بره انه واحد صحفي قابلني فبيسالني على الكوفيد 19 فاكسين. الشركه عندنا بتطور كوفيد 19 فاكسين، قعد نص ساعه يستجوبني، ما سالنيش في النص ساعه دي سؤال واحد كل ما حد بيقابلني بيساله لي: بكام؟ ما سالنيش الفاكسين بكام. ما اعتقدش انه عارف سعره، انا ذات نفسي مش عارف، لكن هو ما سالنيش ليه؟ لانه مهما كان سعر الفاكسين الكوست بتاع الديزيز ذات نفسه هيكون اكبر. لان النهارده لما يجي لي واحد يجي له كوفيد 19 ويخش الانعاش يقعد له 3 أسابيع ويتحط على الفنتيليتر قصاد الحقنه بتاعت الفاكسين، هتبقى بكام يعني قصاد الكوست ده؟ فده جاي وهو مش طبيب ومش مؤهل ومش خبير في الهيلث ايكونومكس قدر يفهم المعادله انه there is a cost that is acceptable. ساعات في cost مش acceptable بس in this case it is acceptable. وبالتالي انا عايز value based health care. ايه الفاليو اللي باخدها؟ المواطن فاهمها. الفاليو بتاعت الفاكسين عاليه، هيحميني ويحمي اسرتي وهيديفند السوسايتي ضد مرض صعب، والبرايس اللي هدفعه ايه؟ فعمل اللينك اللي ما بين البرايس والفاليو. طب انا سالت نفسي ليه لما حد بيقابلني على حاجه ثانيه غير الكوفيد 19 بيسالني على سعر الدواء؟ اول حاجه لانه غالبا الناس مش عامله اللينك ما بين البرايس وما بين الفاليو، او they don't understand the burden of the disease. وبالتالي انا لو عندي مثلا مريض عنده كرونز ديزيز، المريض ده هعالجه ببيولوجيك، ما انا هقلل الهوسبيتاليزيشن لو عالجته بالبيولوجيك. ما عالجتوش بالبيولوجيك اتس ماي تشويس، he will end up انه هيعمل عمليه في الاخر and will cost the system a lot of money. ده is a value based healthcare approach. وفي الاخر incentivizing innovation. احنا بنincentivize الانوفيشن في كل المجالات. عايزين احسن عربيه، عايزين احسن موبايل، it's understandable ان يكون عندنا الانوفيشن. We wanted برضه في الهيلث كير، لانه النهارده اللي هينقذ العالم من الكوفيد 19 is innovation في research and development of infectious diseases and vaccines. بس we need to incentivize الانوفيشن. وهكلم في موضوع يمكن ما بيحش دايما على رضا الجميع، لانه يمكن المعلومات عنه مش متوفره، وهو البيتنسي بتاعت الادويه الانوفيتيف. ان بعض الناس بتعتقد ان الباتنت هي وسيله لبعض الشركات لاحتكار دواء لفتره معينه وتحط السعر اللي هي عايزاه and then things يعني الناس ما تقدرش تاخد اكسس للدواء ده. That's not the case. دي داتا مش اراء، دي داتا. لانه في قانون في امريكا اسمه الهاتش واكسمان بالانسز. الهاتش واكسمان بالانس ده قانون طلع في امريكا عشان يعمل حاجتين: من ناحيه incentivize الانوفيشن، والشركه اللي عندها انوفيتيف موليكيول تقدر انها توصلها من المريض، من الناحيه الثانيه يزود البنتريشن بتاع البايوسيميلر والجينيركس في الديزيز ارياز المرشحه لذلك. النتيجه بتاعت الامبلمنتيشن بتاعت السيستم ده انه من ساعه ما اتطبق من سنوات فاتت لغايه النهارده nearly 90% of the prescriptions في اليونايتد ستيتس are filled with generics. ناس كتير ما تعرفش المعلومه دي، ناس بتعتقد ان امريكا معظم البريسكريبشنز اللي فيها are filled with brands. Not true. 90% of the prescriptions are filled بالبراند، are filled بالبايوسيميلر والجينيركس. طب ال 10% دول اللي في البراند بيروحوا فين؟ بيروحوا للكانسر، بيروحوا للامراض المناعيه، بيروحوا للديبريشن، بيروحوا للامراض اللي ليها بردن. More than 80% of approved pharmaceuticals have generic versions available. Generics often enter the market immediately upon the patent expiration. إذا أنا لو حافظت على الباتنت وعندي سيستم سواء لحقوق الملكية الفكرية intellectual property، عندي سيستم للباتنت قوي، ده مش ضد إنه الانوفيشن تكون أو إنه البايوسيميلرز والجينيركس يكون موجود، بس المهم بحط كل حاجة فين؟ بوظف البايوسيميلر والجينيرك في إيه؟ وبشجع الانوفيشن ولا لا؟ لاني محتاجها، ولاني محتاج ان انا اشوف على المستقبل القريب والبعيد انه البردن بتاع certain diseases هيزيد، فانا عايز كانسر ميديكيشنز اكتر وعايز تريتمنتس انوفيتيف اكتر. هنقل بسرعه على النقطه الثانيه empowering the patient. البيشنت عندي empowered ولا لا؟ دي البرديه بتاعت ابل بتاعت قدماء المصريين. قدماء المصريين كانوا بيخلطوا السحر بالطب، فكان المريض بيقف قدام سواء الطبيب او الكاهن مش دريان بحاجه، هيقول له كده يلقي عليه تعويذه وهيدي له محلول معين يشربه ولا حاجه هيخف. فكان المريض ما بيسالش الطبيب في حاجه وما عندوش معلومات. للاسف ان النهارده الوضع ما زال شويه كده،
لانه المريض النهارده بدل ما يروح للراجل الساحر بقى يروح فين؟ بقى يروح لجوجل، والاطباء كلهم بيجي يقولوا المريض جاي لي بنص معلومه سواء قالتها له بنت خالته او قراها على جوجل. وكثير من الاطباء كمان شفتهم حاطين الماده بليز دو نوت كونفيوز يور جوجل وجوجل سيرش وذ ماي ميديكال ديجري. انا قعدت ادرس 7-8 سنين طب على الاقل وانت جاي تاخد لي المعلومه من جوجل. طب دي رحمه، لانه في حاجات ثانيه غير جوجل. منتدى فتكات بعد 12 سنه من الانجازات الصحيه قفل، وكان المريضات والسيدات يقعدوا يتكلموا مع بعض كل الفتكات ينقلوا المعلومات ومن ضمنها تقييم للاطباء. لو واحده راحت شعرها بيقع وراحت لطبيب تكتب تجربتها مع الطبيب، واصبح التقييم بتاع الطبيب مش على فيزيتا دوت كوم ولكن على منتدى فتكات. او نلاقي انه في اشخاص في المجتمع هم اللي بيقوموا بدور في التثقيف العلمي والدعايه ليه احسن يعني وسائل التخسيس. هو ده اللي المريض عايشه. المريض ما بيطلعش على ابحاث علميه، ما بيحضرش مؤتمرات، ولو دخل على النت بياخد نص معلومه. هو ده اللي المريض بيتوجه له او بيعرف منه المعلومات. مأساة. مش بس كده، المريض كمان ضحيه لافكار مغلوطه. لو جيت على الامراض النفسيه، ايه فكره المريض عن المرض النفسي؟ خدها منين؟ لو كلمته على الانفصام ولا كلمته على الاكتئاب خدها من اسماعيل ياسين. I'm sure انه اول ما شفتوا الصوره دي جه في دماغكم المشهد يعني او ما في المشهد، او دي فكرته حتى عن الطبيب النفسي. بتكلم مع بعض الاطباء النفسيين، يمكن الرؤيه الكاريكاتوريه اللي بتبقى موجوده على الطب النفسي. النتيجه ايه؟ النتيجه ان انا عندي ناس عندها امراض نفسيه بالسنين وريزيستنج انها تروح لطبيب امراض نفسيه، ريزيستنج انها تاخد العلاج، عندها فكره انه اي علاج للامراض النفسيه يؤدي الى الادمان. ليه؟ نص معلومه موجوده في المجتمع، واصبح الفيسبوك هو المنصه لتثقيف الطبيب. احنا عندنا في جانسن اهتمينا بالموضوع ده على قدر الامكان، بنحاول نلونش فيسبوك بيجز عشان نكسر الاكتئاب ونفهم الناس الاكتئاب ما هوش الواحد يبقى زعلان، ده مرض وليه بيردن اون ذا ديزيز. بنحاول نطلق حملات مع هيئات في المجتمع عشان تتكلم على المرض النفسي. and we went through a very difficult time to prove that، لانه البيشنت والمجتمع محتاج تثقيف ومحتاج مايند سيت. الدور اللي انا اتكلمت عليه مش هيتشال بريجيليشن، هيتشال لما الناس تبتدي تفهم يعني ايه هيلث، الناس تبتدي تعرف توجه فلوسها لايه، وتعرف انه اللجوء للطبيب او اللجوء للهيلث كير بروفيشنال هو الاصح. وشايفين في مصر تحسن ان يكون عندنا patient association groups. That's a very positive sense. او الان جي اوز اللي كنا بنتكلم عليها من شويه. بس بص على حجم البيشنت اسوسيشنز الموجودين في اوروبا فيرسس اللي موجودين في المجتمع بتاعنا. والبيشنت اسوسيشن دي فيهم بيشنتس مثقفين وليهم صوت وهم شركاء في اتخاذ القرار. ما عادش ينفع في القرن ال21 اعتبر المريض هامشي، هو شخص هامره بيعمل حاجه فينفذ. المريض شريك في اتخاذ القرار، واحسن لي ان انا اثقفه، احسن لي ان انا اسمعه، واحسن لي انه يكون موافق على اتخاذ القرار ده. لانه لو مش موافق على اتخاذ القرار ده الدرج بتاعه اللي في بيته هيتملي بادويه خدها اليومين وما كملهاش. انا حاطط هنا 4 بوينتس فور بيشنت امباورمنت هعدي عليهم بسرعه، بس انا اي ونت برضه النقطه اللي على الشمال دي confidence navigating the health system and treatment and support. شوف المريض بيخش مستشفى، بيخش عياده تامين صحي او خلافه تايه، مش عارف يروح فين ولا يجي منين. navigating the system ما عندوش القدره انه يعمله. It's a part of improving الاوتكم بتاع التريتمنت والاوتكم بتاع اي نظام صحي، انه البيشنت يكون مثقف وعارف راسه من رجله وعارف ياخد القرار الصح. ثالث نقطه هتكلم عليها moving from offending diseases. يعني الستاتستكس بتتحدث عن نفسها. World fattest countries، اكثر دول اوبيز في العالم. للاسف احنا رقم 2. says something about the lifestyle بتاعنا. Egypt and Greece are projected to have among the largest incidents of childhood obesity. Childhood obesity. الchild اللي عنده obesity مستقبله الصحي هيبقى ايه؟ In the future, what would that person be؟ مش معقول هتبقى صحته كويسه. And what is the impact بتاع الاثنين جراف دول على الريسورسز اللي بنوجهها للصحه؟ ايه الامباكت بتاعها؟ اكيد امباكت ضخم. مجرد الالتفات لمشكله زي دي والهيلب. انا كشخص بيشتغل في شركه ادويه مش هدفي الاساسي ان انا ابيع ادويه بس، انا عايز الصحه تكون موجوده، ان الناس تكون صحتها كويسه. And this is not gonna help. This graph is not gonna make things better. عشان كده برضو احنا بنحاول ان احنا نعمل هذا الكلام
بالشراكه مع اطباء كبار في المجتمع او فنانين او خلافه، لانه احنا بنشوف الكوست بتاع ديلاينج تريتمنت. بنشوف المريض اللي عنده سكيزوفرينيا وما اتعالجش لسنين، النتيجه بتبقى ايه؟ المريض اللي عنده بالمونري ارتيريال هايبرتنشن ومش دريان ان عنده بالمونري ارتيريال هايبرتنشن، الكوست بيبقى كبير. وعلى فكره الاوتكم بتاع العلاج بيبقى اوحش. يعني انا كشركه ادويه ما طورتش دواء لمده 10 15 سنه عشان اديه في المريض والاقي نص الافيكاسي اللي انا قلت عليها في كلينيكال ترايل. ليه؟ لان المريض جاي مستهلك وبقاله سنين مريض ما اكتشفش المرض. من مصلحتي ان انا اعالج المريض اللي في حاله تشابه اللي موجوده في الراندومايزد كلينيكال ترايل اللي انا عملتها. And then we move from finding الديزيز بقى لانترسبتنج الديزيز. اللي عنده لانج كانسر الورم ده ما صحيش الصبح لقى عنده ورم في اللانج، يعني مش فجأة كده الخلايا تكاثرت وبقى فيه لامب موجودة في اللانج، هي تطورت مع الوقت. How can I intercept الديزيز ده وهو لسه في مرحلة امبريونيك وهي لسه فيو سيلز موجودة؟ مش أكيد همسك كل الناس أعمل لهم إكس راي مش هيبان، همسك كل الناس أعمل لهم سي تي مش هيبان، لكن محتاج إن أنا intercept الديزيز. والتكنولوجي النهاردة is moving from treating diseases to intercepting diseases. طب جزء سهل ومش مكلف من intercepting diseases إن ما يكونش فيه سنة مثلا. ده جزء سهل ومش يعني هو متعب بس مش مكلف يعني لهذه الدرجه لاي نظام صحي. فمحتاجين نظامنا الصحيه تلتفت للديبريشن مثلا، وازاي الديبريشن ده بيأثر على الريسورس يوتيلايزيشن، للاوبيزيتي. and we're working في جونسون & جونسون a lot on that subject. انا لسه جاي دي من على CNN من كام يوم. there is no limit to benefits of exercise when it comes to cardiovascular disease. مجرد ان يكون عندنا تراك الناس بتمشي فيه، مش عايزينهم يجروا، تراك في اي منطقه شعبيه، منطقه زي الاسمرات او منطقه دي، بس مجرد يكون في تراك الناس تمشي فيه كل يوم نص ساعه وكل الناس معاها موبايلات تعد الستبس اللي عملتها 10000 ستيب، بلاش 10000 5000 ستيب. It's enough. It will help the healthcare system a lot. انا عن نفسي عندي الاب دي وبحاول استخدمها كل يوم. and I'm trying as much as possible ان انا اكون بتحرك على قدر الامكان، لان I know it is a better strategy to defend against the disease, to intercept the disease rather than to treat the disease. And that's why we need to encourage in a lot in technology. Technology النهارده انا بحاول اجيب لكم النهارده من على جوجل، برضه انا بستعمل جوجل اهو اشرحها يعني ايه تكنولوجي، عشان الواحد لما بيفهم تكنولوجي او يسمع تكنولوجي يفتكر موبايل، يفتكر جهاز معقد. مش ده القصد. Technology I mean application of scientific knowledge for practical purposes. اي scientific knowledge هتاخدها تطبقها في practical purposes بقت اسمها تكنولوجي، مالهاش علاقه بالالكترونكس، عشان بس نفرق الاثنين. النهارده في ثوره كبيره جدا في الكمبيوتينج، يعني الكمبيوترز بتاعتنا صغرت في الحجم وبقت اقوى، فقدرتها على تخزين الداتا، تبروسيس الداتا، تحلل الداتا بقت رهيبه. في نفس الوقت حصل تقدم ضخم جدا في الجينيتيك انجينيرنج، في معرفتنا لنفسنا، في الفسيولوجيكال ميكانيزمز بتاعتنا، بقينا نفهم الجينوم يعني ايه كل واحد فينا بقى. الصناعات اتقدمت جدا. لما نزاوج الاثنين دول على بعض، البيولوجيكال امبروفمنت in understanding الهيومن هيلث ميكانيزمز وفي نفس الوقت الكمبيوتيشنال باور، الاثنين دول مع بعض they give tremendous possibilities. والنهارده بقينا نقدر ان احنا نطور فاكسين في سنه بسبب حاجه زي كده. فاهمين ان احنا قدرنا نفك الجينوم بتاع الفيروس في قد ايه؟ ما عداش شهر بعد ما ظهر السارس كوفيد 19 الا كنا فكينا شفره الفيروس. لو احنا زي زمان من 10 سنين كنا قعدنا لنا سنتين ثلاثه عقبال ما نعرف الفيروس ده عباره عن ايه، لكن it took us weeks. and that's why العلم اتقدم بسرعه وقادرين نوصل لفاكسين النهارده. بس ما قدرناش نوصل للفاكسين ده من غير بيج داتا، من غير الجوريثمز، من غير artificial intelligence. وده اللي موجود معانا النهارده، ده اللي فيسبوك بيطبقوا علينا. فيسبوك النهارده بيعرفنا اكتر من نفسنا، يعرف اذواقنا في اللبس وفي الاكل وبيصدر لنا الادفيرتس اللي تناسبنا واللي احنا حابينها وبتناسب اذواقنا. انا عايز اسال النظم الصحيه هتتعامل ازاي مع حاجه زي كار تي؟ النهارده انا باخد التي ليمفوسايتس بفصلها، بركب عليها ميديسن زي مثلا لو انا بتكلم على اي نوع من انواع الكار تي تو تريت البي مالجنسيز، وبصدرها تاني للمريض عشان التي ليمفوسايتس اللي تم تعديلها ومتركب عليها دواء ما بين قوسين، هو مش دواء بس اتيز دواء عشان يهاجم الخلايا الكانسرز. دكتور يوسف اكيد بالظبط الموضوع ده بالنسبه له يعني is فوكس. النهارده انا هسجل ده ازاي؟ او ده هحطه في ملف واروح بيه لهيئه الدواء اقول لها
طب النوت كار ولا النوت سي بي هيحللوه ازاي؟ هيحللوا كار ازاي؟ ده دم المريض انا خدته بعته في سنتر بره ومرجعه تاني، فهيحللوه ازاي؟ زي ما بيحللوا باتشت مثلا دواء من الادويه اللي موجوده. لازم هغير جزء كبير من نظام التسجيل، من نظام الرقابه، من نظام التاميني. انا ده هحسبه ايه؟ هحسبه عمليه ولا هحسبه دواء ولا هحسبه ايه بالظبط؟ الفارماكو فيجيلنس هيتعمل عليه ازاي؟ ده انا بحقنه مره في المريض واقعد اتفرج عليه انه خلاياه المناعيه بتهاجم الخلايا السرطانيه وبتكسرها. طب هعمل ايه؟ It requires a lot of modernism في الطريقه اللي بنفكر فيها حتى when it comes to الهيلث ايكونومكس والريمبرسمنت بتاع ادويه زي ده. النهارده داتا از ذا نيو اويل، اعتقد كلمه مستهلكه فمش هشرحها. البلاد النهارده ما بتقيمش ثرواتها بالاويل اللي تحت الارض، بتقيمه بالديتا. دوله زي البحرين تعداد سكانها ضئيل جدا بالنسبه لمصر، عايزه تكون ديتا هاب وعايزه يكون عندها سنترز اوف ارتفيشال انتليجنس. الامارات النهارده عندها وزير للذكاء الاصطناعي، وزير هو شغلته انه يزود الكابابيلتيز بتاعت الامارات في الذكاء الاصطناعي. بس الامارات ما عندهاش ديتا، احنا اللي عندنا الديتا، ومفروض احنا اللي نستغل الديتا بتاعتنا. اي نظام تاميني قوي لازم هيقوم على داتا بيس قويه وهيولد كميات كبيره للديتا. انا عايز اعرف مثلا حمله زي بتاعه التخلص من الهيباتيتس سي، دي طلعت زي ما ادت بنفيت انها خلصتنا من الهيباتيتس سي تو جريت اكستنت، بس طلعت ديتا كتير، والديتا دي انا هعيد استخدامها، هفهم بيها صحه المصريين، هعرف بيها الانديميسيتي اوف ذا ديزيزز، هعرف بيها الاستثمار اللي عملته في دواء او في انفراستراكشر جاب نتيجه ولا لا. It is a big thing. Big data in healthcare requires some infrastructure، اولها الالكترونيك هيلث ريكوردز، بس ما بتقفش هنا. And it's a worthwhile investment ان احنا نفهم الداتا بتاعتنا. الداتا بتاعتنا النهارده ملك فيسبوك وجوجل وامازون وخلافه، وده امر مش مريح ان تبقى الداتا بتاعتنا موجوده في الصين او في امريكا. الداتا بتاعتنا بتاعتنا احنا اللي نحللها واحنا اللي نستفاد منها. ويمكن جبت اكزامبل عياده في امريكا يعني بتستخدم الداتا ازاي؟ قادره انها تعرف الافريج توتال كوست بير بيشنت، قادره تعرف الستاف اللي وجه للبيشنت قد ايه، قادره تعرف الروم تيرن اوفر، يعني المريض دخل الاوضه قعد فيها قد ايه، خرج اللي بعده، هكذا. كل ده من الداتا. داشبورد بسيطه جدا حضراتكم شايفينها في شكل سلايد، لكن هي وراها الجوريثمز بتلقط كل حاجه عملها البيشنت من ساعه ما دخل العياده دي. بتقدر تشوف الدراج كوست بير بيشنت بير انديكيشن، السيرجري يكلف كام، البيدياتريكس كام، الاورثوبيدكس كام، في المربع اللي تحت ده. I think it's واو، لانه الهدف هنا مش ان انا اتفرج على الداتا، الهدف اخد ديسيجن. تخيل الديسيجن العياده دي ممكن تاخدها بعد ما شافت الداتا دي، هتعرف تحط فلوسها واستثماراتها في المكان الصح، هتقدر تقدم خدمه افضل للمريض، هتقدر تستخدم الامكانيات اللي عندها سواء اطباء، ممرضات، ادويه، ايا كان الاستخدام الافضل. Data is the future او big data is the future. هقول بسرعه الاربع نقط. اي اخر سنه. Resourcing a modern healthcare is a priority, empowering the patient, moving from treating diseases or finding disease to real health, and embracing technology to the full. السؤال اللي هسأله في الآخر، would we accept إنه الدرج بتاعنا يفضل مليان بالشكل ده؟ Is that the history أو the future اللي إحنا عايزينه؟ بالتأكيد إحنا مش عايزين ده. لما ده مش هيكون موجود هيبقى معناها إنه we're putting our resources في المكان الصح. We have educated the patients and the families in the right way. We have used technology to its extent, and we have practiced value-based healthcare to the right way. Thank you very much for your time. Thanks, Dr. Lars, for this talk, and we can see one of our اوضه القرار. لا يعني كان في بيت تيتا الله يرحمه. مش بتقول القط يعني. هو امتداد الجنسي المجتمع عايشه. اللي فاتت حاجه اسمها اول ما وصل الصوره مش موجود. في سكيورتي بتاعت ادويه يعني كان برضه نقطة مهمة جدا. It's a symptom of إنه من الفترات اللي فاتت ما كانش في توافق لكل الأدوية. Thank you very much for your time. Thank you.
ايوه يا تمام. احنا now we're going to move to a new session called adopting value-based pricing. What are the risks and the rewards? We're very much honored to have with us Professor Joao Carabinian from the Northeastern University School of Pharmacy, Boston, Massachusetts, USA. Professor Carabinian, you online? Yes, I'm connected. Thanks so much. You're welcome. Please proceed. Would you mind passing the presenter role to me, Jihan, so I can do a quick screen share? Hi everyone, Jean Carabinian here from Salenza. Thanks so much for tuning in. Thanks so much for the organisers too for the invitation to present at the Lisbon chapter meeting that's taking place. I had a look at the agenda and very impressive lineup of themes and topics of speakers, and really happy to be part of this. I'm director at Salenza, it's a data science company, and I'm also an affiliate assistant professor of pharmacy at Northeastern University School of Pharmacy in Boston, Massachusetts. The purpose of the presentation today is to talk more about value-based. Based on pricing, but more specifically the concepts that lead up to a conversation on value-based pricing. What are the risks and the rewards? Particularly within the context of value-based healthcare, because this theme is not new. It's been with us for some time, and it continues to emerge. But it's taking on very different forms in different countries, which is a key feature of value-based healthcare, because it's a relative concept. It's not an absolute concept. So the purpose of today's presentation is to talk a little bit more about value-based healthcare, and I don't want to talk about it in abstract terms. I'll be providing a very specific case study around a medical device company that has operated for a long time. You'll be familiar with them, but I'll talk about their value-based healthcare initiatives, how it influenced their pricing. And then I'll conclude with a few remarks regarding the utilization of a value framework in order to create some consistency in the approach in value-based healthcare in different markets. So having said that, you will no doubt be familiar with the work of Omar Ishrak, who is the former CEO of Medtronic, based in the United States. And Omar was brought on to the Medtronic team at a time when revenues were decreasing. Their major part of their business was focused on heart rhythm, coronary artery, and also spinal devices, and they were just not showing any significant growth during his time. He served from June 2011 to April 2020. He stepped off and is currently the chairman of the board. Jeffrey Martha, I believe, took over as the chief executive officer. One of his quotes that is often used in talking about the significant shift that took place at Medtronic around value-based healthcare over the past decade was this: is we want to help drive change in healthcare systems. To be successful in this, we need business models where we benefit from taking on shared accountability to produce better outcomes. Now, there's a lot in that particular quote. But this was the driving force of exploring new business models and different ways of entering into commercial contracts with public entities or private entities or payers to facilitate access to newer technologies when they enter into the market, where they benefit because Medtronic has a perennial commercial interest. They are accountable to their board of directors and also to their shareholders, but at the same time they should also be generating value socially and within the community.
They also have a private Medtronic foundation, which does other philanthropic work that is aligned to Medtronic's activities. But the focus too was on shared accountability to produce better outcomes, and this significantly changed the formula of how Medtronic saw their new devices coming into the market and where their focus was, which was payment based on outcomes rather than payment simply based on a fee for service or a system. Just by way of a background, is Omar Ishrak is from Bangladesh. He earned a bachelor degree of science and also a PhD in electrical engineering at the University of London King's College. And part of this major thrust of his work was focusing on three areas. The first was therapy innovation within Medtronic, coming up with new procedures, devices, better tools to be able to improve patient outcomes. The next was globalization, and this is to reduce the dependency of Medtronic business model on revenue generated in the United States and also in Europe, and to focus more on high growth markets such as Middle East and Sub-Saharan Africa, which is where we focus the major effort within our business. Sayenza is focused on these markets. And then the third area was economic value. And this is where a lot of the published clinical trials and value-based healthcare programs that Medtronic initiated was focused on this third pillar that Omar Ishrak introduced. The results of his work of the past decade have been such that his tenure has resulted in a doubling of revenues, so from 15 billion in 2011 to 29.7 billion, that was by the year 2017. And then he also significantly improved the research and development expenditure to support the publication of clinical trials and also the implementation of value-based healthcare initiatives. So this is all to say that it's one thing to speak a different commercial orientation to focusing on outcomes, and it's something completely different to then take that speak, but then also match it with a budget. And I think this was a really key pivotal contribution from Omar to align company commercial priorities with what was happening and the changes within how he perceived within the medical device space. I should add a footnote here is that although I'll speak a lot about what Omar Ishrak did at Medtronic, the core principles of value-based healthcare also applies to pharmaceuticals, biotechnology, vaccines across the board. The concepts are universal, but the application of those will be very different from one market to the next, and it's the subtle nuances in that we need to keep a track of. By way of a background, this is a little bit more about Medtronic. I won't go through everything, but if you do have some time, just pause the video and have a look at the content here. The most important is that Medtronic's regional structures comprise the Americas, Europe, Middle East, and Africa. Middle East and Africa have shown considerable growth over Omar Ishrak's tenure. To kind of decentralize or diversify the revenue streams. Cardiac and vascular and minimally invasive therapies still contribute the significant portion of their business, and the major pressures that Medtronic was encountering was these over here. Which is increasing competition, sluggish growth in products and markets, rapid technological change, concentration of customers, tighter regulation of customer relationships, and payers focusing on cost containment. And this last point is really important because at the moment, and given our current context, it seems to dominate the conversation, which is this predominance and just this focus on cost and price. But there's so many other dimensions that are included in the value creation process that we often seem to overlook it. Purpose of this presentation is to provide then a framework to help us to think out of the box. So this is a brief overview of the Medtronic pipeline. Very exciting new devices coming through So Evolut Pro, for instance, there's the portable hemodialysis system, renal denervation for hypertension. Mazor also looks quite promising. Robotic surgical procedures and platform is available here. So a very strong pipeline that's available.
competitive and regulatory landscape, J&J in the cardiovascular and cardiac space remains strong competitors, Boston Scientific and Edwards. Diabetes has grown quite impressively over the past decade too. J&J, Roche and Omnipod are active there as well. So Medtronic's shift to value-based healthcare strategy acknowledged that current healthcare systems are very much paid on a fee-for-service. The exchange of monetary compensation for a good or a service, and the transfer of risk in the sense that the purchaser that is buying a new technology, once they transfer those funds into your account, sits with the risk of achieving the outcome that is demonstrated in the clinical trial or not. So potentially having to pay for treatment failures when payment has already been made. And a lot of the regulators in Middle East and Sub-Saharan Africa are concerned with this, concerned with the uncertainty in some of the clinical trials, particularly the smaller patient populations, or where evidence is still currently under development. So clearly observational trials are pivotal or really important in the space. And some of the comments of Omar is that he acknowledged that this fee-for-service-based system may be unsustainable in the sense that it rewards ineffective and also expensive therapy where there aren't any demonstrable outcomes. And this is why Medtronic continues to shift and focus on value-based healthcare. Their primary purpose was to reduce these barriers to access, focusing on the outcomes and exploring alternative financial models, which potentially may include breaking up payment into smaller incremental payments over a period of time based on achieved outcomes. These financial models may reward hospitals for providing care that results in better patient outcomes when those outcomes are being measured and then reimbursed on that basis. How Omar Ishrak facilitated the value-based healthcare culture at Medtronic was by funding clinical trials of their products, which was central to demonstrating the improved outcomes. And they succeeded in doing that over a 10-year period. But the promise of better outcomes was different from taking on accountability for those outcomes. And accountability here refers to that risk management and risk monitoring of those outcomes over a prolonged period of time. And we also needed to shift from getting paid for our technology to getting paid for the outcomes of our new technology. And the core features of their VBHC strategy was better outcomes at a lower cost and moving away a fee-for-service system. How Omar facilitated this too was through the implementation of what is called a value-based healthcare council, a global VBHC council, comprising of internal leaders within their organization across therapeutic areas, business divisions, regions, and functions. And its responsibility was for steering value-based healthcare models, and also looking at multi-stakeholder approach. There were three important points. First is embedding value-based clinical and economic standards within research and development. Second was partnering with providers and payers using new financial models for care accountability. And third is sharing their learnings and insights through respective forum. Now, within the context of pharmaceutical sector, clinical trials is of course a given. No product is going to come to market without a pivotal clinical trial, 2 or 3 or many others that are supporting the reimbursement of the product. But I still think there's a lot of work that needs to be done around the establishment of a value-based healthcare culture within pharmaceutical and also medical device firms to be able to support this outcomes-based focus on monitoring treatment outcomes and triggering reimbursement on that basis. And I believe that we're just at the beginning phases of moving in that direction. So to take us a little bit further down this road we recommend a course structure of a value-based strategy development approach. First is step 1, 2, 3, 4, and 5. First step is developing governance and processes for value-based healthcare within the organization, defining what value means within your company, then developing a value framework. And there are many value frameworks that are out there, and there should be actually a lot more.
And this is just to say that there are many scientific associations in oncology, diabetes, cardiovascular disease, multiple sclerosis that have developed their own value framework. And that's all good and well, because value here within their context is defined from the perspective of the clinical outcomes that are being achieved. To this, we would like to add value frameworks that is based on the sustainability of pharmaceutical and also medical device firms and how they can contribute, also from the patient's perspective, also from public payers and private payers' perspective. And then once you have all these different value frameworks and start overlapping them and identifying common areas of interest or overlap, and this is how we build a kind of a multitudinal approach, a multi-stakeholder approach to defining how we can move potentially forward. In just a few moments, I'll reflect on what we've developed here at Sayenza of our value framework, our recommendation on a couple of key value creation dimensions that we usually use in this step over here to guide us around the conversations. Third step is to talk about the stakeholder readiness, and to be frank, is that not all stakeholders within a healthcare market would be ready for the implementation of value-based healthcare, neither for the use of value-based pricing of newer technologies. So one of the first initial steps is to, once you've defined what your own internal value framework is identifying interested parties. And this could be not necessarily at the institutional level. So if one thinks of military healthcare services, you may not be partnering with the entire institution. Maybe there's the oncology division or the diabetic division that may be more open to introducing a pilot project for value-based healthcare where you monitor outcomes over a period of time. This stakeholder readiness is really important. It gets away from the myth that value-based healthcare is a good fit for everyone, and frankly it's not. So it's really a process of identifying the most important stakeholders to work with and where you can potentially add immediate value in the future. VBHC project assessment, and then also quantifying the outcomes and the costs. And this is the most important, is that in implementing a value-based healthcare project, together with a value-based healthcare pricing model embedded within that, monitoring those outcomes are truly the only approach to be able to determine whether a program has been successful or not. And this is the value framework that I mentioned a little earlier. So it's about finding and improving the value dimensions, creating shared value, measuring the outcomes. The very first important step here is the value basics. The majority of what we talk about in the space of health technology assessment and pharmacoeconomics and budget impact modeling is always focused on this economic value component. So there's this first icon, which is improving the top value. This is the cost reduction, acceptable price, and innovation, the one right next to it. And then the other dimension that we often speak about is the social dimension, which is the ethical, regulatory compliance, meeting the quality standards, quality control of the product, kind of the safety, quality, and efficacy. This is everything that value is currently defined as, the economic and social. But we think that these are the absolute basics. And these are just part of the inputs that are used in a value creation process. What is missing completely in this equation in achieving value here, the diamond at the end, is a value creation process, which is looking at the different dimensions of value: strategic, operational, productivity, and relationship dimensions. That there may be elements embedded within each of those that, when combined in a unique mix, will address challenges that maybe payers or prescribers are facing. A very good example before I step off the slide is this scissors over here refers to cutting, reducing the hassle, or reducing the red tape, simplifying the process and providing information. These three icons are over here. Usually when new healthcare technologies are entering into the market, there's always a need for new information. So the production of budget impact models, cost effectiveness analysis are really important to produce, especially for prescribers that are motivating for
patients to obtain access to those new technologies, utilizing that information, not just clinical trials. So a key role for a pharmaceutical company or medical device firm is to produce this information. This improves the productivity of the payer, because it facilitates the provision of information, and also it facilitates the lives of prescribers in the sense that in some healthcare markets, particularly private health insurance companies, request that prescribers provide additional motivation of why, in this very specific individual case of a patient, why should they have access to this newer healthcare technology? And the prescriber then has to go through a process of motivating based on this individual case, a clinical profile, test results that may be available, motivations for why it should be initiated, for how long, et cetera, et cetera. So the producers of newer healthcare technologies, pharmaceutical companies and medical devices, can assist in facilitating that process and collection and submitting that information. And this is all reducing the hassle and also reducing the barriers to access. This may also take the form of facilitating contacts between patients and key decision makers within private or public health insurance companies, so that there's direct communication between them. So that also is a form of reducing the barriers to entry. And these are all simple but effective non-financial approaches to generating value and improving access to newer healthcare technologies, because at the end of the day, this new tech that comes into the market and the facilitation and diffusion within society is sometimes hampered by many of these elements that we've just mentioned here: strategic, operational, productivity, and relationship. And if we can address some of these in building a value-based healthcare approach and project, then it becomes a lot easier to speak about pricing, cost inputs, the social outcomes that are associated with it. So having said that, we do this across several different markets, from Russia all the way down to Cape Town. We've done work in Rio de Janeiro, Sao Paulo as well. These are the range of activities that we've been involved in. Value-based healthcare in the future will be increasingly important as healthcare markets slowly but surely start shifting away from fee-for-service-based systems to ones that are more focused on reimbursement based on outcomes. The COVID-19 crisis that we've experienced has placed the additional pressure on healthcare budgets, so it only makes reasonable sense that regulators and policymakers are going to be looking at alternative ways of getting better, improving the efficiency of their healthcare budget expenditure. Especially if tax revenue is going to be reducing because businesses are closing and for other reasons. So if you want to reach out and if you have any questions, so our contact details are here, 617-219-9400, or reach out on company@sayenza.com. Our webpage is sayenza.com. We're also available for any questions. Thank you again for the invitation to speak today. Sorry, we went a little bit over time. I hope that you found this useful, but the very last message that I want to leave you with is this, that value-based healthcare. Any questions for the professor? Any questions about the subjects that we discussed in the past sessions? Thank you, sir. We'll proceed to the next part. I'm going to Islam program. Yes, I'm here. Hello. I'm on virtual. So hello everyone. So Islam that us the organization of governments as positive perspective. I'm sorry, but I cannot hear you if there is a gas connection problem. Can you hear us now? Can you hear us? Yes, now yes. Assalamu alaikum. ازيكم? So Islam is the lecturer of epidemiology in the Egyptian University. He is CEO of outside group. And he presents us today the digitalization of governance and policy. You can proceed, sir. You have 20 minutes. Thank you.
So thank you, Mr. Chairman, and thank you for all the audience for attending. I just want to do just a very quick health check that you can see me, you can hear me, and you can see my slides. Yes, we can see you and hear you. You can proceed. Perfect. Okay. So inshallah, يعني النهارده we'll be talking about a very important aspect of access. So we know that healthcare عموما is two major components, access and reach, which is how to provide access to all healthcare beneficiaries so they can actually find service providing tools, whether it's a medication, whatever technology it is. والسكند big pillar هو الريتش، ان فعلا البيشنت يقدر يوصل للاكسس materials والاكسس تكنولوجي اللي هي توفرت. So النهارده we'll talk about the impact of digitization ان احنا to ease both pillars سواء كان الاكسس pillar او الريتش pillar. So I will be talking من two perspectives. من perspective being as a consultant ل a lot of governments in Middle East for access and reach in general, whether it's health economics or policy, and I'll be talking as well من service provider and government perspective وهي limitations والchallenges اللي بتواجه عموما اي government لما تيجي تطبق digitization for access. فاحنا will be talking عن mainly access digitization اكتر من digitization of healthcare in general. So that's my disclaimer and conflict of interest. So as you know, الهيلث كير عموما في مصر لما بيجي دايما WHO تصنفه كانوا يقولوا Egypt got one of the most fragmented healthcare systems. عندنا a lot of bodies, a lot of payers, a lot of service providers protocols. ويعني you can see from the slide احنا we do have a lot of entities. من old current healthcare system اللي كان موجود قبل كده ابتدى يطلع vision ان احنا we need to actually improve and reform healthcare system. فابتدى يبقى pillars اللي هي كونت الفيجن of Egypt 2030 for healthcare. And if you can see في الفيجن هنا you will find that each pillar بقى ليها حاليا entity او ليها task force محدد، سواء كان لل HR وال preventive measures لفيروس سي فبقى فيها الانيشيتيف بتاع فيروس سي، الجوفرنس والجوفرنس هنتكلم امباكت يعني غير طبيعي حصل في الجوفرنس، الديفلوبمنتال اوف تكنولوجيكال انفراستراكشر ودي ويل فوكس اون النهارده، development of pharmaceutical sector طلع منها مثلا الايجيبشن دراج اوثوريتي which is a complete يعني هيئه وزاريه universal health coverage as well. الويتنج ليست اليمينيشن بقى ليها تاسك فورس، وفي الاخر الكواليتي اوف هيلث كير سيرفيسز برضه بقى ليها هيئه وزاريه لوحدها. من الفيجن ومن الهيلث كير فراجمنتد ابتدى يتحط يعني بادجت فور 2021 والبادجت بتاعت 2021 كانت من اكبر البادجت بتاعت الهيلث كير. We can see it as a 46% increase. احنا لو متذكرين كان بادجت من 5 سنين around 35 مليار جنيه. Then it moved to 70 من couple of years. Currently البادجت المحطوطه للهيلث كير is 260 مليار دولار. ففي ليب جامده حصلت في البادجت، وده عشان اللي انا يعني او البروسيد ان في فكره الديجيتايزيشن اند جوفرنس. وابتدى كمان يتحط يعني dedicated allocated budget للهيلث كير انشورنس، اتحط around 11 مليار increasing 14% في الساينتفك ريسيرش and it goes on. ده طلع منه ان احنا كنا معتمدين اعتماد شبه كلي على وزاره الصحه، فطبعا كان في بيردن وضغط كبير على الوزاره في a lot of functions. من الكونسبت اوف جوفرنس ابتدى يطلع من وزاره الصحه طبعا هيئه الدواء المصريه ان هي تبقى ليها علاقه بنوت كارونورس بي والريجستريشن اند برايسنج، وبقت هيئه وزاريه مستقله. من برضو وزاره الصحه بقى في الهيئه المصريه للشؤون الموحد للامداد والتموين الطبي واداره التكنولوجيا الطبيه، برضو بقت هيئه وزاريه لوحدها اليو بي اي واللي فيها التندر وفيها الهيلث تكنولوجي اسسمنت از ويل از السبلاي اند ديستريبيوشن. وزاره الماليه بقى له رول اكبر في فكره التامين الصحي الشامل از ان يعني باير وفاينانسير، واز ويل از هو كده وزاره الماليه كانت الفاينانسير لكل الهيلث كير عموما موجود في مصر. then طبعا اليونيفرسال هيلث انشورنس سواء كان اليو اتش اي اي او الرعايه.
وفي الاخر بقى في برضه هيئه وزاريه اللي هي الجهار للاعتماد والرقابه الصحيه mainly for accreditation and quality، ودي يعني كل الجهات دي reporting للبرايم مانستر، والهيئه العامه للاعتماد والرقابه الصحيه is actually reporting للpresidential office which is to separate the quality and audit from service providing and payers. طب ده كويس جدا in terms of structure، بس هي الفكره كلها، واحنا يعني السنه اللي فاتت سمعنا الاربع مصطلحات دول كتير جدا، and if you'd like to improve access and reach you need to have حوكمه وهيكله وميكنه ورقمنه، and we heard it a lot. واكشلي اوقات يعني بيبقى الترم نفسه مش واضح، يعني ايه علاقه الكلام ده بالصحه ويستخدم ازاي and so on. So governance which is حوكمه هي اللي احنا شفناها، هي فكره ان انت تفصل الاختصاصات بعيدة عن بعض عشان كل حد يقدر يبقى متخصص في اللي هو بيعمله، عنده authority في الشغل بتاعه. Structuring is الهيكلة to structure الهيراركي نفسه. Mechanization الميكنة which is to apply a process that works، وده المهم قوي. يعني هو ممكن كل مؤسسة أو entity تقدر تشتغل، لكن ممكن تشتغل لوحدها in isolated and in separation من other entities، أو إن أنا أعرف أربطهم ببروسيس قويه. واخيرا الديجيتايزيشن. طب الفور بيلرز تو ميك ذيس بلان وركس، ودايما في حاجه كنت بقولها كده، ان لو عايز to apply الgovernance structure and mechanization digitization you need to have two things، لان actually حوكمه بدون رقمنه زي بالظبط هيكله بدون ميكنه. يعني الجمله دي انا عارف ملخبطه شويه، هنقولها تاني في اخر البرزنتيشن and it will be clear. ففي two big questions if you'd like to apply the four pillars. هو التايم when will we be able to do that؟ will the different entities اللي بيشتغلوا مع بعض واللي احنا عرضناهم هيintegrate and collaborate للاكسس and reach ولا لا؟ طبعا جزء كبير جدا من الموضوع هو الديجيتايزيشن. طبعا كل حاجه من احنا محتاجه separate يعني curriculum لوحده، بس احنا will focus على how can digitization access and reach في التايم وفي الانتجريشن ما بين الانتيتيز. ف if we look at ال HIS role in general وهي ال Healthcare Information System HIS. ال Healthcare Information System هو part من الريتش والاكسس، ان انا ازاي اعرف اعمل سيستم يساعد البيشنت ان هو يحصل على السيرفيسز، وفي نفس الوقت يساعد البايرز ان هو يعرف يالوكيت الرايت ريسورسز. So as an introduction ال HIS، هي فكرة ال HIS هو ان بما ان يعني في زي ما قلنا كده الحوكمة، وفي a lot of service providers، وفي globalization بتحصل حاليا في ال developing countries، والpublic sector محتاج ان هو يريفورم وفي limited resources. ال HIS is actually to provide من اول الستور and purchase لغاية ان البيشنت نفسه يحصل له follow up. فازاي ان انا احط كل ده على سيستم. and I've seen in a previous presentation an hour ago we were talking about informatics. هو ال HIS is also about informatics. ايه الليميتيشنز اللي موجوده to reach ال HIS ال healthcare system وال information system؟ mainly limited resources. ان فكره ان اقدر اعمل يعني integrated HIS غاليه جدا. plus ال capabilities. Do we have resources و processes ان انا اقدر apply it or not؟ هل في need لكده؟ yes، لان احنا we need it اكتر من ال developed countries، لان we need to make sure we don't have wastage. ان طالما عندنا limited resources I need to decrease waste. I need to have an efficient operations which is decreasing waste و maximizing value. ف we need to have a very specific KPIs وهيلث انديكيتورز ان انا ابقى عارف هل انا بمشي على الطريق الصحيح ولا لا. وهيلث انديكيتورز معناها مثلا وانا الامراض اللي عندي بيكيور منها قد ايه، بيديتريت منها قد ايه، بيموت منها كام شخص، اللي هو الفور اسبيكتس اوف epidemiology، سواء كان الريميشن، مورتاليتي، prevalence and incidence. So we're not going to be reinventing the wheel. يعني if you would like to apply something like this, we do have systems ومودلز موجودة على مستوى العالم ان انا how to digitize access and how to digitize reach. فمثلا I can only capture data from interactions public health system and we can have a system ليها. في طبعا fragmented and duplication في الداتا collection. احنا عندنا كذا system، فدي ممكن تبقى بداية، ودي ليها systems لوحدها.
there is no use او low من الهيلث كير decision makers للانفورماتكس اللي موجوده، والاتش اي اس is not integrated مع other systems. ف if I would like to apply digitization, I don't want to begin from scratch. I do have a system, even حتى لو كان system ده it's paper based. الدول اوقات بتبقى عندها حماس زياده ان انا عايز تو ابلاي ديجيتايزيشن عشان الاكسس يتحسن والبيشنت يلاقي الحاجه، واعمل ديجيتايزيشن في البروكيورمنت وفي الاسسمنت، بعد كده في الكونسلتيشن اوف سيرفيس بروفايدر، فيحطوا بلان مثلا I would like to digitize HIS واعمل سيستم كامل في البلد في سنتين، في 3 اوقات في 5. بس actually it's a long term process. والبلاد دايما بتبتدي تحط ليها realistic aspects وبتنشرها. يعني in a very nice report كان منشور عن البلاد واصله فين في الهيلث انفورميشن سيستم، ومقسمينها ل 5 stages. stage 1 ان البلاد اللي هي حاليا بتيوز conventional paper based system to collect health indicators. خلي بالكم هنا مش بتكلم على patient records اللي هي موجوده اوريدي في مستشفياتنا، بتكلم ان هم عاملين سيستم ورقي عشان يلم انديكيتورز معينه، سواء كان epidemiology او pharmaco epidemiology data. عايز الم incidence mortality او في الاخر بجمعها بطلع بيها ريبورت. ده ستيج 1. ستيج 2 ان انا ابتدي اوبتمايز البيبر وورك ده، يعني احط له اوبتمايزد سيستم ان انا اقلل عدد الورق بس ستيل بيبر بيزد. ستيج 3 هو المايجريشن، ان انا ابتدي امايجريت واحده واحده من الورقي لان انا يبقى عندي الكترونيك سيستم. وستيج 4 هو ان انا ابتدي انتروديوس اوبريشنال اي تي سيستم. فاينلي ابتدي اعمل ديجيتايزد سيستم يبقى عندي ناشونال هيلث انفورميشن سيستم. وانتوا هتلاقوا البلاد مثلا ايه، يعني بنجلاديش في ستيج 1، كينيا، موزمبيق، غانا دلوقتي بقت في ستيج 3 بعد ما كانت اعلنت في ستيج 1، هي وانديا واندونيسيا، مكسيكو، رواندا ستيج 3، China is in stage 3 by the way, South Africa, Belize, Sao Paulo في stage 4. فانتوا you will find in a lot of countries even في الافريكان region سابقه في موضوع digitization. So we need to move on. تفتكروا مصر احنا هنا احنا في انهي stage 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5؟ انا I will leave the answer for you. We can even if you'd like to tackle it في question and answer section في اخر presentation. طيب. I would like to show you برضو ان الموضوع ما هواش بس في developed countries. يعني there's a very nice example لزامبيا. احنا اوقات بنبص على our neighbors as if ان احنا خلاص احنا يعني we're a role model for them، بس actually اخر 15 سنه السب ساحارن والويست افريكا ابتدوا يتقدموا جدا في فكره الهيلث كير وبمساعده الدبليو اتش او الصراحه. يعني فزامبيا مثلا بقى عندها سمارت كير الكترونيك هيلث ريكورد، ابتدت تبقى من الهيلث اوف مينستري اوف هيلث في زامبيا، محطوط لها اتريبيوتس، ابتدى يبقى السكيل بتاعها فيه 400 فاسيلتي سو فار و250,000 از ا بايلوت. فالفكره كلها ان we need to start. مش اشكال لو كانت البدايه ضعيفه، بس we need to start. We do have digitalization in Egypt, yes we do have it, بس it's fragmented. يعني still we don't have one single system لكل الهيلث كير اللي موجود في مصر. فال WHO ابتدت تحط سيستم للهيلث ماتريسيز نتورك HMN، و HMN it's a very famous one. Look, we don't need to reinvent the wheels. فالهيلث ماتريكس نتورك بتبتدي بان انا الاول محتاج اعرف وانا واقف فين، الريسورسز بتاعتي عامله ازاي، which is phase 1. ايه الاسسمنت بتاعت المكان اللي انا فيه، then ازاي احط له vision and priorities وstrategic plan وبادجت. هنا يجي دور what I really love يعني الهيلث ايكونومكس. والهيلث ايكونومكس فيها دور كبير جدا على فكره الاسسمنت. يعني I remember I started الهيلث ايكونومكس في 2009 في مصر and no one were talking about it. I guess it was initiated. وكانت الفكره كلها ان هو احنا we do need health economics، لا دي بتاعت البلاد الغنيه. and we struggled so much مع كل المانسترز to convince، وجي تقريبا 11 وزير ساعتها للصحه ان احنا no we need actually health economics for developing countries، لان ده اللي هيخليني اعرف اقول should I go for digitization or not. I need to do health benefit analysis. If I get the fund I can go for phase 3 which is strengthening and implementation of data source
والموديلنج and finally ابتدي evaluate and improve. It's a very nice system. طبعا اللي موجود ده فقط الملخص بتاعه، لكن it's very detailed. WHO بتدي للكونتريز اللي عايزه تعمل السيستم ان هي تقدر تفولو specific scheme، سواء كنا بنتكلم على مستشفى they can follow it او بنتكلم على complete country، لان في الاخر ده هيؤدي ان انا يبقى عندي analysis and reports وداتا repository طالعه من البوبوليشن، فاتس patient based او patient reported outcome، طالعه من الهوسبيتالز اند كلينكس، طالعه من الحكومه ومن السبلاي تشين. لو انا قدرت اربط ده كله في نفس الداتا ريبوزيتوري، هتلاقي في الاخر ان الريبورتس كل الناس هتستفيد منها، ان انا اعرف اخد better decisions. A nice case study كانت البرازيل. البرازيل كان عندها نفس اللي احنا اتكلمنا عليه ده بالظبط، عندها مشكله في الاكسس، عندها مشكله في الريتش، مش عارفه ان هي تحط الميديكال تكنولوجيز في الاماكن اللي البيشنتس المفروض يروحوا لها، ومش عارفه توفر للبيشنت لوجيستكس سهله ان هي تحصل على الاكسس تكنولوجيز. ف they applied مره واحده كده full coverage free of charge system. Brazil healthcare system principles اتحطت انها equity, universality and integrity. الفunding and management are shared. وابتدوا يحطوا a very optimistic plan. والاس يو اس او السوس كان الميجر بلاير، وهي كده كده اوريدي سوس واخد 66% زي قريب كده من فكره الهيلث انشورنس عندنا، التامين الصحي. البرازيل طبعا قرب ال 200 مليون شخص على يعني a lot of cities، 6000 مستشفى، 70% من المستشفى اصلا صغيره اقل من 100 سرير، وطبعا كلها بيبر بيزد ومش اوبتمايزد بيبر بيزد، وما فيش طبعا انفورميشن. اتعمل كاردز شبه السمارت كير كارد بتاع زامبيا اللي كنت بقول لكم عليه، وابتدى يحط عليه البيشنت، واتقسمت زي WHO ان يبقى فيه برايمري كير، لازم هو الفاميلي ميدس قريب من قانون التامين الصحي بتاعنا يعني. وفي الاخر كان المفروض ان يبقى فيه وان سيستم. سيجا سوداي كان المفروض ان هو الاوبجيكتيف بتاعه ان يبقى في كل سيستم مرتبط ببعضه، من اول البيشنت ما يخش لغايه السبورت والانفورميشن في الاخر اللي بتطلع من اللاب اكزامز هيلث سيرفيلانس، كله في نفس السيستم. اتس حاجه طموحه جدا، واتس اول كونكتد، كله من اول كله انترنت بيزد، من اول السيرفيس بروفايدر والحكومه والسبلايرز، ويطلع الكترونيك ريكورد اند سو اون. بس اكشلي السيستم ده وقع، السيستم ما كملش، الاوتكم بتاعه مش حلو. ايه اللي حصل في البرازيل؟ ايه اللي خلى البرازيل مع ان حاطه هي اتس ا جود فيري جود بلان، اللي اتحط ان هو ما كانش رياليستيك، ات واز نوت رياليستيك. طبعا السيستم لسه موجود في البرازيل، لكن اتس ا مس. ات واز نوت ا رياليستيك جول ان انا اجو من ان انا نو بيبر سيستم، ان انا ابقى فولي انتجريتد هيلث كير انفورميشن سيستم. لازم اخد الفيزز البلشنات، تقول انا هقعد 20 سنه تو ديجيتايز، هقعد 10 سنين بيزد على الاسسمنت اللي حصل في اول سنه. ممكن يقعد سنه كامله ياسس انا عندي ريسورسز عامله ازاي، وامشي ستيب وايز. ما ينفعش ان انا لو عندي كابن كوخ موجود وعايز ابني قصر مثلا، I cannot فجاه ان انا احول الكوخ ده لقصر. I need to move on. طب انا I have a message that I only got 3 minutes، بس انا عندي على الكاونتر I have 10 minutes into your squeezing ال presentations. Anyhow يعني we can fasten it a bit. هو بعت البرزنتيشن 20 minutes وفات منهم 15. أنا sorry I cannot hear the chairman، بس okay I will make it fast. Thank you. So the steps to reach digitization سريعا هو ان انا لو انا عايز ابلاي في بلد، احط historical data، لازم اعرف السنين اللي فاتت حصل فيها ايه. identify optimum model، الكاباسيتي اسسمنت بتاعتي ده اللي كنا بنتكلم عليه، انا عندي ريسورسز عامله ازاي وبروسيس اند اوتكم، then الجاب اناليسيز، then احط الرود ماب. الستبس دي زي ما كنا بنقول human resources وفاينانشال واي تي. I need to make a right process عشان الريتش. I need to do capacity assessment جيدة للبروسيس and audit. And I will finish in
2 minutes just to show you ان لو عملت الديجيتايزيشن في بلد واتعملت صح، ايه الداتا اللي ممكن تطلع لمصر. I can provide data management, generate analysis لكل ال variables. I can have a patient reported outcome. I can have PMR, primary market research لكل الداتا. اقدر اعمل prescription algorithm adherence للداتا، واقدر احسب الويستج اللي كان بيحصل بسبب الستين ثيرابي عامل ازاي. اعرف احسب التات، وده من اهم الانديكيتورز في الهيلث كير، هو التيرن اراوند تايم. البيشنت بيقعد في السيستم قد ايه. I can do a lot and easy pharmacoeconomic studies and we can summarize it all ان انا I have، وده اخر سلايد عندي. I can have a DI-KW pyramid. I can move from data, just I have scattered data، ان انا يبقى عندي useful information. Then if I have a knowledge that I applied, I can take a better decisions. So I will end it with a very famous picture بنشوفها كلنا على الانترنت. No matter equality والايكويتي، ودايما كنا بنقول ان الايكويتي احسن، بس it isn't better. We can have better access. لو كان عندنا access كان هيبقى احسن من الايكواليتي والايكويتي. So we don't need to rush things. It's better ان انا امشي step wise, step after step في الديجيتايزيشن، لان ده اللي يقدر يوصل لي ان انا عندي better access للبيشنت. We need to slow down, have it systematic, and I guess we are having a very good steps in Egypt for digitization. We need a good roadmap ان احنا ان شاء الله على 2030 we reach it as a lot of countries even in Africa done. Thank you, and it was really a pleasure being with you, and I'm here for any questions. Okay, any questions from the floor? Thank you very much. Next question. اوكي. حضرتك الاول انا كل حاجه تبقى ظاهره. الانيميشن هناك. كده من هنا. السلام عليكم. احمد فكري، هيد اوف ماركت اكسس بورينجر ان هاي. الحقيقه انا حبيت اعمل انتروداكشن قبل المحاضره الرئيسيه اللي هتتقال بالدكتوره جيهان عن الستروك. لان لما نيجي نتكلم عن الستروك اكيد اي واحد فينا بيفتكر حد من الاسره، لا قدر الله والد، والده، خال، عم كان مصيب بالستروك. وقد ايه بنشوف قد ايه الامباكت اللي بيحصل على الاسره نفسها. يعني الشخص نفسه طبعا يا اما بيبقى توفاه الله او اصيب بشلل او اصيب باصابه في النطق وفي الكلام، ولكن العبء واللود كمان بيبقى على الاسره كلها في الشخص، مساعده الشخص ده. والحقيقه اللي بيخليني نتكلم عن الموضوع ده دايما ان الموضوع to be managed and managed، يعني ممكن حتى to be prevented. ان احنا ممكن نقدر من حدوث اعراض الجلطه او الستروك لو عرفنا ان احنا نروح في الوقت المناسب والمكان المناسب وناخد العلاج المناسب، الموضوع كأن مفيش حاجه حصلت الشخص يرجع طبيعي تاني. فقد ايه ممكن التاخير او الديلي ممكن يغير حياه الشخص كله وحياه الاسره كلها كمان يعني. وده السكوب اللي احنا بنتكلم عليه على موضوع الستروك. وعشان كده اي فرصه بتلاقي احنا كبورينجر انجلهايم بنلاقي ان احنا نقدر نعمل بيها اويرنس للناس عن الستروك ما بنتاخرش فيها دايما يعني. خلينا نتكلم حضراتكم على فاكتس موجوده بالنسبه لمصر. مصر سنويا فيها حوالي 150,000 ل 210 حاله ستروك بتحصل سنويا.
مش بس كده، حوالي 50,000 من العيانين اللي بيصابوا بالستروك دول غالبا بيموتوا نتيجه الستروك. ده بيخلينا نتكلم عن الستروك هي تاني سبب للوفاه في جمهوريه مصر العربيه. وبالتالي احنا كلنا متوقعين ان ده يبقى هيوج فاينانشال بيردن على السوسايتي وعلى الحكومات كلها ان هي تقدر تعالج هذه المشكله. طب ايه سبب المشكله؟ وملاحظ حتى ان في الميدل ايست وفي مصر اعمار اللي بتجيلهم ستروك هو اقل سنا مقارنه باليوروبيان كانتريز. كلها افتراضات، ممكن نقول اللايف ستايل، ممكن نقول ان اللايف ستايل واحد من الاسباب على اساس جانك فود، مفيش رياضه، الى اخره. وده يمكن كل اللي سمع كل الريسك فاكتورز اللي احنا عارفينها، الدايابيتس طبعا، هايبر ليبيديميا، هايبرتنشن، الكلام ده كله في الاخر ريسك فاكتورز ان العيان ده او الشخص ده يقدر انه يصاب بستروك. طيب عشان نقدر نحل المشكله دي كلها لازم نتحرك في حاجتين. اول حاجه improving الاويرنس او الجنرال بابليك education، وده موجود، وده اللي احنا بنبدا نشتغل كشركه بورينجر على كل القطاعات الصحيه لما يكون في ميتنج مع الدكاتره والصيادله والمستشفيات. وحاليا كمان هنتنقل لمرحله ثانيه يمكن قريبا حضراتكم هتسمعوا في الراديو، هتلاقوا راديو كامبين على الستروك هتكون سبونسر ببورينجر انجلهايم. المرحله الثانيه احنا ننتقل للعامه الناس اللي بيسمعوا عن اعراض الستروك يعرفوا يعني ايه فاست، حركه في الوش وفي الايد وفي اللغه وهكذا، هتذكر بعدين ان دي ممكن تكون اعراض غلطه، فبالتالي لازم نقدر نتحرك لاقرب مكان او اكثر مستشفى. الارم الثاني ان يكون في المكان نفسه مجهز، ودي حقيقه مشكله، لان مثلا انا اتذكر ان حد كلمني مثلا من حوالي 3 سنين او 4 سنين ان هو عنده حاليا والده اصيب باعراض ستروك، يروح فين؟ فبالتالي حضرتك تقعد تفكر هو ساكن فين ويروح فين عشان الوقت والمكان، واحنا عارفين احنا عشان بحكم الشركه عارفين ان هم 4 ساعات او 4 ساعات ونص من اول حدوث اعراض الجلطه هم اللي ممكن نقدر نلحق فيهم العيان اللي احنا نديله عقار اللي يزود الجلطه. فبالتالي حاجه بقى تحسب كل الحسابات دي، هو ساكن في المعادي، لا ده ساكن في المهندسين، طب هيطلع على عين شمس تخصص، لا هيطلع على المعادي العسكري. كل الحسابات دي ممكن تكون في دماغك مجرد ما حد بيديك مكالمه او لا قدر الله ان انت حتى شخصيا عايز تلحق حد قريب لحضرتك. فبالتالي دول سنترز اللي بي اي كانت بتشتغل عليهم، الاويرنس، وثاني حاجه تجهيز الاماكن. نجحنا في اول 2017 ان يكون في مشروع قومي لعلاج السكته الدماغيه، والحقيقه وزاره الصحه ممثله ساعتها في الوزير الدكتور احمد عماد راضي تبنى المشروع وعمل لجنه قوميه لمعالجه السكته الدماغيه ووفر الدواء للعلاج عن نفقه الدواء. وبالتالي كلنا نتحرك ونبدا نقول ان في فرصه ان احنا نقدر نفيد المجتمع بطريقه اوسع واحسن. بورينجر انجلهايم عملت انيشيتيف اسمه انجلز. انجلز الهدف منه ان هو يلحق اي حد عنده اعراض، يقدر يعلم المستشفيات، يقدر يعلم الدكاتره. بقى لنا 3 سنين او 4 سنين بنشتغل في البروجكت ده. حاليا I am really proud to say ان احنا في 2020 بقى عندنا 43 سنتر بنسميهم ستروك ريلي سنتر، يعني بالتالي 43 مكان متوزعين في مصر كلهم مجهزين ان لا قدر الله لو اي حد حس باعراض الجلطه انه يتحرك على مكان من الاماكن دي. مش بس كده، احنا ساعدنا الاماكن دي ان هي تبقى ووردد عالميا، اليوروبيان ستروك اورجانيزيشن. بقى عندنا مثلا جامعه القاهره وجامعه مستشفى عين شمس التخصصي، الدمرداش، مصر انترناشونال هوسبيتال، طنطا يونيفرسيتي هوسبيتال، بقوا دايموند معناه ان جالهم اوديتنج والناس اتفتش عليهم وشافوا ان هم جاهزين انه يكونوا ستروك ريدي. في اماكن كمان بقت نصر سيتي، مستشفى التامين الصحي في مدينه نصر بقت برضه واخده جولد، وجامعه قناه السويس برضه جولد. فبالتالي ده كان انيشيتيف من ناحيتنا ان احنا نقدر نجهز الاماكن نفسها ان تكون ستروك ريدي سنتر، وفي نفس الوقت كمان نقدر نشتغل على الاويرنس بروجرام. قدرنا نوصل باماكن زي عين شمس مثلا يكون فيها معدل الحق 15%، معناه ان كل حوالي 100 عيان يقدر يلحق 15%، والرقم ده يعتبر رقم عالمي زي اي سنتر موجود في اي حته في فرنسا او في انجلترا. يعني مش كل حالات الستروك هي بتيجي توصل في الوقت المناسب، بس من 15 ل 20% ده هو الرقم اللي المفروض التارجت اللي يوصل ليه. عايز اقول لحضرتك ان احنا قبل ما نبدا البروجكت ده كان البرسنتج بتاعتنا 0.01%، يعني كل حوالي 1000 عيان ممكن عيان بس اللي يقدر يتحقق. دلوقتي بقى عندنا حوالي 100 عيان بيروحوا المكان، ممكن نقدر 15 منهم يكونوا يتحقنوا ويخرجوا عادي طبيعي كأن ما حصلش اي حاجه. لكن طبعا لسه في مشكله في الكفرج، ستيل طبعا في مشكله في الكفرج طبعا.
اكيد مش هنقدر نعمل مصر بلد جينا حسبناها لان هي محتاجه حوالي 500 ستروك ريدي سنتر عشان يكونوا متوزعين على كل انحاء مصر. هنشتغل وبدانا، وطبعا بمساعده سواء الوزاره اشراع موحد، كل دي بلانز محطوطه ان نقدر يبقى فيه زي ستروك ماب موجوده في مصر كلها، لا قدر الله اي حد عنده اي حاجه يعرف يتصل، يعرف يروح فين، يروح المكان ايه، ويتم علاجه على طول. انا بليف فلور دكتور جيهان هي تحكي عن المين اوبجيكتيف من الدراسه النهارده اللي احنا بنتكلم عليها، بس انا حبيت ان انا ادي لحضرتك بس فكره عن قصه الستروك في مصر عشان تعرفوا بعد كده قد ايه كان مهم ان احنا نشتغل لوكالي ونشتغل على ترايل زي او ستادي زي اللي هي موجوده. شكرا دكتور احمد. طيب خلينا النهارده نتكلم على مينلي البادجت امباكت اناليسيز اللي احنا عملناها. احنا كان هدفنا من الدراسه دي ان احنا نقيس بالظبط تاثير الميزانيه لدواء جديد اللي هو الالتيبليز او الاكتيلايز على ميزانيه الحكومه او بصفه عامه بقى، يعني from national perspective او زي ما بنقول كده from societal perspective. الدراسه دي عملناها بالتعاون طبعا مع دكتور هاني عارف، دكتور نبيل نحاس، ودكتور تامر رشدي، ودكتور حسام. الدراسه دي كانت مينلي متاخده من ريل وورد ستادي او ريل وورد داتا اوريدي، يعني داتا متجمعه اوريدي موجوده في مستشفى عين شمس تخصصي، بنينا عليها البادجت امباكت اناليسيس بتاعتنا او الدراسه الاقتصاديه اللي احنا عملناها، وطبعا حابين ان احنا نشير الريزلتس مع حضراتكم. الاوبجيكتيف الاساسي بتاعنا ان احنا مينلي تو بروموت يعني تو بروموت الفاليو للبرودكت ده، وقد ايه الفاليو للالتيبليز او مين الاكتيلايز ممكن ياثر فعلا في حياه البيشنت وممكن يخليه يعني ينقذه من ان هو يبقى عاجز طول عمره. طيب طبعا الدراسه دي احنا مين عملناها بالتعاون مع بورينجر انجلهايم واتش تي اوفيس وجامعه ومستشفيات جامعه عين شمس كلها. احنا مين هنا جمعنا الكوست، ما كانش احنا يعني دايما في اي بادجت امباكت اناليسيس او في اي دراسه اقتصاديه مش بيبقى هدفنا ان احنا نقيس افيكاسي او سيفتي، على قد ما احنا بيبقى التارجت بتاعنا ان احنا نبص على التكاليف او الكوست نفسها للبرودكت ده. فقسنا الريسورس يوز والكوست، قد ايه البيشنت ده لو هو ما خدش الحقنه او ما خدش العلاج بتاعه في الوقت المناسب ممكن يوصل يبقى عاجز ازاي ده هيأثر على حياته، ازاي كمان هيبقى فيه بوست هوسبيتاليزيشن كوست. طبعا احنا استخدمنا يعني ستادي ديزاين خاص بالبادجت امباكت اناليسيس. يمكن كان المين ستادي ديزاين اللي احنا اعتمدنا عليه ان احنا هنا بنقيس الديسابيليتي، بنقيس العجز اللي ممكن يوصل له المريض لو هو ما خدش العلاج. يعني دايما كان عندنا يعني تو ارمز، الانترفنشن والكومباراتيف. فالانترفنشن عندنا مين هو الاكتيلايز فيرسس ان البيشنت ده ما ياخدش علاج او ياخد الستاندرد اوف كير لو هو يعني جه المستشفى متاخر. فمين دي هنا احنا يعني كل هدفنا ان احنا كنا نقيس البيشنت ده تكاليفه، البيشنت ده هيبقى معرض لايه، البيشنت ده ممكن يعني ياثر ازاي على شغله، ياثر ازاي على الناس المحيطين بيه، لانه طبعا هيبقى عاجز ومحتاج حد يبقى يعني كير جيفر ليه. طبعا مين هنا اعتمدنا على جامعه عين شمس التخصصي لان هي فعلا من اكبر السنترز في الميدل ايست، وكان عندها يعني very يعني respected number of patients، كان يعني around بنتكلم في يعني 300 patient، ده التارجت population كمان اللي احنا وصلنا له، لكن احنا كنا بادئين ب 500 patient في الاول، يعني الداتا بيس كانت باديه ب 500 patient mainly. يعني ده الستادي ديزاين او ده الاستراكشر بتاعنا mainly. طبعا كنا هنا بنتارجت الناس اللي عندهم اكيوت سكيميك ستروك، وبعد ما بنبتدي نشوف الناس دول بنبتدي بقى نشوف مين هم اساسا اللي ممكن يبقى هوسبيتالايز نتيجه الاكيوت سكيميك ستروك، وبعد كده بنبتدي نشوف مين هم الناس الاليجيبل ان هم ياخدوا الالتيبليز، لان برضو زي ما دكتور احمد قال لو البيشنت ده عدى عليه 4 ساعات ونص ساعتها مش هيبقى اليجيبل ان هو يقدر ياخد الدواء. فقارنا بقى تو سيناريوز مع بعض، قارنا السيناريو اللي هو لو خد الدواء فيرسس ان لو هو ما خدش الدواء او خد الستاندرد اوف كير. الداتا سورسز بتاعتنا كانت مينلي يعني انفورماتكس سيستم في جامعه عين شمس التخصصي، كان يعني
very يعني very strong data مبنيه بطريقه يعني very systematic. فكانت دي اللي احنا مين اعتمدنا عليها، وقسنا الديسابيليتي بسكيل معين اسمه modified Rankin scale. ده اساسا يعني worldwide standardized methodology لقياس الديسابيليتي او العجز اللي ممكن يحصل للبيشنت. يعني طبعا هنا البوبيليشن بتاعتنا مينلي يعني كانت تارجتد للناس اللي اوريدي اكيوت اسكيميك ستروك واليجيبل ان هم ياخدوا الالتيبليز. وكان طبعا ابتدينا زي ما قلنا ب 658 كيسز، دي اللي كانت الداتا بتاعتها متوفره اوريدي في المستشفى. وابتدينا بقى ان احنا نقيس الديسابيليتي بعد لما يحصل له ديسشارج من المستشفى، وكمان بعد 90 يوم، بعد 90 يوم من بدايه علاجه، علشان نبتدي نشوف الاوتكمز او ايه هي مين البوسيبل اوتكمز على البيشنت. يعني طبعا هنا احنا حسبنا كل الكوست اللي ممكن تكون موجوده وممكن تكون فعلا بيتحملها النظام الصحي كله، مش بتكلم على البيشنت لان البيشنت طبعا اكيد هيبقى كفرد من سواء الهوسبيتال او سواء البير اللي بيغطيه او سواء على ناشونال ليفل لو بنتكلم على يعني تامين صحي او بنتكلم على نظام زي نفقه الدوله. يعني فطبعا عندنا الدراج كوست حسبناه، الهوسبيتاليزيشن، البوست انيوال هوسبيتاليزيشن كوست، الاي سي يو كوست طبعا لان هو اكيد هيبقى ممكن يحصل له ديسابيليتي عاليه، فممكن كل شويه يبقى هوسبيتالايزد ويدخل عنايه مركزه. فكل ده مين اللي حسبناه، اي دايجنوستكس، اي لاب تيست، كل ده مين اللي ابتدى يعني put into consideration معانا. ودي كانت الريزلتس بتاعتنا. حسبنا طبعا الريزلتس from hospital perspective وفروم national perspective. الاول بنبتدي نشوف الكوست اللي ممكن تتحملها المستشفى طبعا نتيجه يعني ان البيشنت ده ما خدش علاجه او نتيجه ان البيشنت خد العلاج المظبوط، عشان نقدر نقارن ما بين التو ارمز اللي عندنا. لقينا طبعا الام ار اس او الموديفايد رانكن سكيل ات 90 دايز. لو زي ما حضراتكم مين شايفين هتلاقوا ان في اول ساعه ونص هتلاقوا الديسابيليتي از فيري لو. بعد كده هتلاقوا ان مع الوقت يعني ابتدينا ان احنا نحسب بقى كل ما التايم بيزيد هتلاقوا ان نسب الديسابيليتي ممكن تبقى اعلى طبعا عن المعدل الطبيعي. يعني طبعا هنا الريزلتس بتاعتنا قالت لنا ايه؟ يعني مين فوق الريزلتس كانت بتفوكس على measurement او comparison between الاكتيلايز versus الستاندرد اوف كير. لقينا ان بعد ما حسبنا بقى كل ما هو ليه علاقه بالبيشنت ده او ممكن مين اللي يتحمله القطاع الصحي، حسبنا كل ده لقينا ان الدراج التوتال كوست للالتيبليز او للاكتيلايز هو less than الستاندرد اوف كير، برغم ان الستاندرد يعني برغم ان الاكتيلايز ده اساسا اد اون، يعني هو اد اون تريتمنت. فبالتالي هنا انا يعني بدفع كوست زياده، بدفع مينلي هنا فلوس زياده عن الستاندرد اوف كير. بس لقينا ات ذا اند لما جمعنا التوتال كوست لقيناه ان هو less than الستاندرد اوف كير. مش بس كده، ده هو بيوفر around 300 مليون جنيه على 3 سنين. فطبعا دي كانت يعني very promising results، ان احنا لازم ان احنا نبتدي نبص على الفاينل ريزلت، مش مجرد ان انا ببص بس تحت رجليا ان انا بدي الدواء ده فالدواء ده يعني ممكن يكون اغلى من الكومبيتيتور او الستاندرد اوف كير. لا، انا مين لي هنا اهم حاجه عندي البيشنت اوتكمز، اهم حاجه عندي ان انا اماكسمايز البيشنت اوتكمز فور ذا بوبيليشن، لان طبعا هدف اي علاج صحي في الدنيا ان هو يقدم علاج افضل للمريض. فدي كانت الريزلتس بتاعتنا مينلي، وده طبعا باين في الفيجر. يعني حضراتكم هتلاقوا ان الالتيبليز اقل في الكوست فيرسس الستاندرد اوف كير، والبادجت امباكت طالعه بالنيجاتيف. معنى ان البادجت امباكت تطلع بالنيجاتيف يعني في هنا حصلت سيفنجز. وده كان برضه الكومباريزن بين الالتيبليز وذاوت الالتيبليز. لقينا ان ويز الالتيبليز عدد الناس اللي عندهم ديسابيليتي اقل بكتير من الستاندرد اوف كير. فطبعا ده يعني لوحده very important outcome لازم ان انا افوكس عليه. ازاي قدرنا نعمل فاليديشن للريزلتس دي او للستادي دي؟ طبعا قارنا النتائج بتاعتنا بالدراسات اللي بره، لقيناها فعلا ماشيه ان هارموني معاها، يعني مينلي كونسيستنت مع الدراسات. كمان كان في ميتا اناليسيز، مينلي الميتا اناليسيز دي كانت برضو بتكونكلود ذا سيم ريزلت which is برضو يعني مور سترينث للريزلتس بتاعتنا.
عملنا برضو sensitivity analysis عشان نشوف بالظبط ايه اكتر حاجه ممكن تاثر على الريزلتس بشكل مختلف. لقينا ان mainly اللي بيأثر على الريزلتس هي الديسابيلتي، وطبعا هنا عندنا less number of disability, less number of patients عندهم disability، فطبعا دي يعني very important results للاكتيلايز. وفي نفس الوقت كمان احنا على الدراسه دي كان معانا اكسبرت بانل، دكتور هاني عارف، دكتور تامر، دكتور حسام، قدروا ان هم يعملوا فاليديشن لكل الداتا اللي كانت موجوده ولكل حسابات الكوست وحسابات مينلي الريسورسز اللي احنا مينلي اعتمدنا عليها. ممكن تكون الستادي ليميتيشنز ان احنا ما عملناش فوكسنج على التايم زي ما دكتور احمد كان بيتكلم. مهم قوي ال4 ساعات ونص دول مهم جدا، مش بس ان انا يعني ان انا اقدم احسن تريتمنت للبوبيليشن اللي عندي، لا كمان لو عندي فاكتورز ممكن تاثر في ال4 ساعات ونص دول المفروض ان انا اشتغل عليه. يعني لو في اويرنس كامبين، لو في، وده فعلا اللي ابتدوا دلوقتي يعني بورينجر انجلهايم تعمله، بس مهم جدا ان انا اتكلم على مشكله الزحمه اللي بتحصل عندنا في البلد، وازاي ان انا اريز اويرنس ان ممكن لازم يكون في على الاقل يعني ستروك يونت او يعني مستشفى قريبه من كل مريض معرض لحاجه زي كده. So in conclusion, yes. So in conclusion, we can say that NLRT plays from national perspective is budget saving option due to less number of disability patients, due to savings طبعا in acute hospitalization and برضو other savings in post annual hospitalization cost. And thank you for paying attention. شكرا دكتور جيهان، زي ما حضرتك يعني فكره كتيره معالي مع حضرتك. سؤال جنرال بس انا عايز اعرف كوست كونسيكونس اناليسيس اند بادجت امباكت. هو مين يا دكتور الكوست كونسيكونسز اناليسيس انا ما بيكونش فيها حسابات او ما يكونش فيها كالكوليشنز، انا مجرد بس بعمل ليستنج للكوست لكل برودكت او لكل ارم لوحده. لكن البادجت امباكت اناليسيس انا هنا لازم يعني طبعا بيبقى عندي ماركت شير، بيبقى عندي اذر انبوتس جنب الكوست، لازم ان انا تبوتت في الاستادي نفسها. Any questions? Okay, I will close the session. Thank you, Dr. شكرا.
استنى تحت ولا استنى فوق؟ لا خلاص مش ممكن تطلع من المايك. اوكي. بس حضرتك ليه تعمل تشيرز؟ مساء الخير. مساء الخير. اهلا بحضراتكم. انا اسمي احمد خليفه. انا بشتغل في مكتب منظمه صحه عالميه في القاهره. وعضو لجنه التسعير هيئه الشام. وفي تايم تايم في شركه فاينانسنج في ماسترز ايكونومكس بتاع الجامعه. طبعا هو بقول very pleased and honored to moderate this session. This session is about evidence and value demonstration for innovative methods. يعني أهمية السيشن دي فكرة إن إحنا بنقول لك إيه the development of innovative medicine is essential to prevention and treatment of disease. ولكن on the other side الدعوة دي أو الديبيت دي في دايما إحنا ما عندناش دعوة بالبرايس تاج المحطوط على innovative medicine ده. really reflects the value added to the patient. It's one of the points that we need to address during this session. Another point, or other subject of the story, especially the reason that we mismatch between pipeline to research and development. وقلنا الثانية disease burden needs. This is another thing that we like to address. يمكن النهارده أول مرة بنتكلم على صناعة الريسيرش بنتكلم على البيت. However, ما سمعناش definition of innovation and most of you start innovation. هل دي حاجة بتاعت value innovation in terms of safety and efficacy ولا هي بس ممكن أكشن؟ فيمكن أنا برضه من experience اللي بتكلمها من social business شايفين المنطقة دي وإحنا نعرف بالظبط في تعريف بتاع innovation. بالإضافة لإن إحنا عندنا طبعا very good social stage with very distinguished chairpersons. يعني زي ما حضراتكم أول chairperson معايا النهارده الدكتور شريف. كمان الدكتور شريف هو بيعمل بروسيس وهو حلو التريننج في 57. معايا كمان تاني chairperson احمد زين نسيب في هيئة النساء الشام. ولast but not least معايا الاستاذ أكيد راشد هي سي او للمستشفى فاونديشن. احنا السيشن شويه باك في 6 برزنتيشنز هو الكورس اقل ساعتين. فهحطهم بالبرزنتيشن اللي هو بيشتغل في البروجرام ومن الاودينس اللي انتوا بتيجي راوند بالكورس وهنفتح في اخر خالص اخر سيشن ان شاء الله. دلوقتي عندي عفوا زيون بريزنت اور فيرست مساء الخير. I'm honored to be here for 2021. Dr. Today we will start the session with a very interesting presentation by Dr. Jahan Ahmed, Pharmacy Director of Health Foundation, titled Innovation Sustainability in Oncology and Rare Diseases. Thank you, Dr. Ahmed. Today we are going to talk about innovation. Innovation definition. It's the process by which a domain or product or process come to update or renewed by different techniques. Why we make innovation? Innovation is made to increase the value for anything. In healthcare technology, which is our concern, we have innovation specific for healthcare technology. It's a process by which we renew or update already existing product or process in order to add value. What value we are talking about in case of healthcare technology? The main value is to improve or extend, save lives of millions of patients diagnosed yearly with cancer disease. This, as I say, it's the most precious value added
wherever. This diagram shows that when we have, it's from 1980, when we have 15 innovative therapy, we can save the lives of 4.57 millions of patients diagnosed with cancer patients. And by increasing the number of innovative therapies, we can save more and more lives. How we can measure the value of innovation in healthcare technology? We can measure it by measuring the quality of life, the surviving rate, the progression-free survival, and the mortality rate. National Cancer Institute in USA stated that in its research that recently, recently the rate of mortality decreased by 1.8, mortality due to cancer decreased by 1.8% in men and 1.4% in women and children. When we are talking about the mortality rate, this means a lot. This means 1.8% of the total mortality of the cancer patient. This is a huge value. This is a value this is a value required to pay many monies and make more innovative approaches. Many diseases change its survival rate in the last areas. Example, the breast cancer, its survival rate increased by 21%, and the prostate cancer also increased by 50%, and lung cancer by 54%, and 36% in case of colon cancer. This is a huge numbers when we talk about saving lives. So innovation is equal to adding value, and adding value here is saving lives. University of Chicago economists give us a small and final research to summarize the value of saving life in form of money. It stated that when we succeed to decrease the mortality rate by 10%, we can save about $4.4 trillion. This is a huge number, but this summarized value to say innovation is equal value. Value is equal saving lives. Saving lives is equal saving money. So innovation is equal saving money. Okay, innovation in the oncology picnic can appear in different stages in oncology patient. We will start with diagnosis, then treatment, and improvement of the monitoring tools. Monitoring tools to in case of early detection, the value of innovation is clearly appear in the diagnosis. Why appear in diagnosis? As the diagnosis is the cornerstone, we can build up the treatment protocol over the diagnosis. If the diagnosis is not right, we cannot have ever right treatment. So we have to diagnose it from the first in the right way to have the right treatment methods. Okay, the early diagnosis have a big role in some diseases. We will first talk about lung cancer. Lung cancer, if diagnosed in early stage, have a good result, while if it diagnosed in late stage, it have very bad results. We can say from this diagram, if we diagnose lung cancer in stage 1B, we can have 92 patients live after 92 patients diagnosed from breast cancer in stage 1A live, still alive after 5 years. While if we diagnose lung cancer in stage 4B,
we can have only one patient or not still alive after 5 years. We can say that in early stage, 92% 5-year survival, and in late stage, we have 1 or nearly less than 1% 5-year survival of lung cancer. How we can diagnose lung cancer? Lung cancer may be diagnosed with CT, but there is many problems in CT. May be diagnosed wrong, like false positive or false negative. If we diagnose false positive, so we can take the risk of paying money and taking the risk of taking chemotherapy and side effects and so on without need. And if we diagnose it negative falsely, so we can lose the chance of diagnosing early stage and having the 92% 5-year survival. So we have to diagnose the patients right. Okay, CT have false positive and false negative. So scientists, researchers work on it in order to make innovative approaches. So they make artificial intelligent algorithm added to the CT. It eliminates the any human errors, make it automatically the result appear after the CT when it connected to the algorithm, and eliminate any error, any human error. The other type of equipment we can diagnose lung cancer is the bronchoscopy. The bronchoscopy has a good direction, but it has no or have difficult to reach areas. Some nodules in the lung are present in a very difficult area to reach. The new innovative approaches added to the diagnostic equipment, which is the bronchoscopy, is the new robotic bronchoscopy. It's very small kits added to the bronchoscopy. It's similar to the GPS. So it has good direction inside the lung, and also it can reach very difficult area and diagnose very small nodules in the lung. So it's more precise and can take biopsy. In case of breast cancer, early detection, as we all know, have a very big role. Especially we have this very successful campaigns here in Egypt and all over the world to diagnose breast cancer in early stage, as it gives more than 98% chance to complete remission in case of early detection. Mainly we depend on the mammogram in diagnosis of breast cancer, but it has very big problem, which is have positive false diagnosis. So we have to reduce this positive false. This positive false is due to the high dense breast tissue present in some women. In order to decrease this, scientists and researchers made a new application for the mammography. Its name is tomosynthesis. It's 3D imaging. It's FDA approved. Take less than 4 seconds for women. It can be used for all types of women or for all types of breast cancer, especially in the dense breast tissue, and also in the women's prior subjected to any biopsy or surgery. This shows that when we early detect breast cancer, this increases the chance of treatment and complete remission, and also many diseases different in case of diagnosis in late stage or early stage. Of course, we prefer early stage, so we have the early detection and screening campaigns and screening for different disease have the effect and already succeeded. But some diseases still need more and more innovative approaches and equipment in diagnosis in order to reach the good and complete remission ratio. We finish diagnosis and go now to the treatment. Many years later,
cancer was treated as a homogeneous cell. We treated cancer as a homogeneous cell, having all side effects all over the body and having many side effects and low specificity for the treatment. This was difficult to treat all patients, treated some patients, but other patients take the risk more than the benefits. Increasing study of imaging and knowing the molecular features of the tumor cells give us best chance for different types of innovative therapies to treat cancer. Some examples of the innovative therapies in the last years is nanomedicine, extracellular vesicles, natural antioxidant, target therapy, immunotherapy, gene therapy, and more. What's nanomedicine? Nanomedicine is biocompatible nanocells surrounding the drug. Here, the example of updating already existing product. For example, the paclitaxel. We know the efficiency of paclitaxel and its effect, but it has a problem of low specificity and low bioavailability. We can make it encapsulated in nanomolecules. This increased the solubility and bioavailability in the cells and increased the effect to be from 29% to 38%. Also, another example for nanomedicine is the doxorubicin. Doxorubicin, as we all know, have cardiotoxicity side effects. In order to decrease these side effects, we made lyophilized doxorubicin. Lyophilized doxorubicin have less toxicity, less cardiotoxicity. Other example is Timodal. Timodal is nanoparticles surrounding it in order to increase the lipid solubility, so it's crossed the blood-brain barrier, especially in case of CNS metastasis. Other example is the extracellular vesicles drugs, or it's used as in diagnosis and vaccination and other types of treatment. 2 minutes? Okay, this is to show that the purple color is the chemotherapy alone, and the blue one is the, we can pass. The blue color is the target therapy, and the olive color is the immunotherapy. The red color is both target and immunotherapy. When we use both, we can have the maximum survival numbers of patients and increase the maximum life survival. And this shows the most common and most famous target therapy, which is trastuzumab. This shows the number of survivals in case of breast cancer. The first graph, the black one, is to show that chemotherapy, the patients taking chemotherapy and they are HER2 negative. The dotted one is HER2 positive patients taking only chemotherapy. This is a disaster taking chemotherapy and no trastuzumab. The bold one is the curve of the patient survivals taking HER2 positive. They are HER2 positive taking trastuzumab. We can see it's the maximum number of survivals and the maximum time for survival. That's to say that we can increase the number of survivals of cancer patients by 32.6 million of patients diagnosed with cancer and decrease the mortality by 1%. Sustainability is a part of innovation, as innovation definition was part of it, updating already existing products. This is the main meaning of sustainability. We have to continue study as to update any products. We have example here, Velcade first in 2003 approved as a third line in multiple. Okay, this is the last step. Okay, Velcade was diagnosed first as a third line in multiple myeloma, then second line in multiple myeloma, and second line in mantle cell lymphoma, then first line in
multiple myeloma, and finally used in first line. If we leave it without continuous studying and continuous adding and updating, we cannot discover that we can use it at the first line in two main diseases. Okay, and Xalkori is the same, discovered more and more indication and stages can be used in. So we have, we can say innovation equals saving lives, innovation equals saving money, and we have to continue innovation. Innovation is to do today what patients need tomorrow. Thank you. Thank you very much. أنا مبسوط جدا للأسف إن أنا أخدت عليك دلوقتي respond to my request to أول حاجة what definition of innovation. Question now or not? Please. Again, you said the definition straight ahead of our innovation and بس new technology خلاص هي should have value, should save money, do examples. وبعد كده do examples for innovation of diagnostics. After treatment. And take the questions to the end, please. Do that. I'm now honored and pleased to introduce our next speaker, Dr. Göknek Koçay, Market Access Economics Turkey. He is going to discuss improving market access for valuable medicines. مكتوب عليه تحت ديوفنش. ديوفنش أعمل شيء جوا لا شيء ما هو معمول شيء. Hi, this is Güvenç Koçkaya from Econic Research Company. I would like to try to talk about today innovative medicine market access and how we can figure out these markets and what's going on and what's coming to us in coming years. First of all, starting from my presentation, I would like to thank you, Jihan, and HTA office in Egypt for inviting us for this great event. That's our honor to be here and present our opinion and our idea to you about the innovative medicines and market access. I would like to introduce my team. Econic Research, as I mentioned, is a research company based in Turkey, but we are focusing on not only for Turkey, but also for North Africa, Middle East, and Eastern Europe and Western Asian countries. We have a great team from people, different backgrounds. So we are doing data science, we are doing health economics, and all our effort is making analysis, research, and giving consultancy services for governments, for academia, and for the private industry. So what happened? So first, we need to understand what happened, and we need to figure out what will be happen. So what happened first in 1865, Mendel hybridized the plants for making better plants for us, for food, for everything, for maybe not nature, but for us. Then humans define the DNA code and say that, okay, this is DNA, this is the DNA, and we can figure out what's going on in the DNA. And if we learn DNA, we can manage the DNA. And with the Human Genome Project, humans understand human DNA. Maybe before that, we hybridize plants, we hybridize animals for our demands, for our industry. But now, from the new era, from this century, we now trying to change. We are now hybridize. We are now improve the human genome for our better purpose. So gene and cell therapies are one of main research and investment area right now. There are 10,000 diseases which are related with the genes. So if you cure these genes, or if you find to modify it, hybridize it, to change these genes in human, you may
cure the patient. So what kind of disease we are talking about? Nearly all diseases, more than 10,000 diseases we are talking about. Let's look to the research. Gene and cell therapy area is the main focus of research right now. When you look behind and come to today, you see that it is doubled, tripled, more than 5 times more research are publishing right now more than before. So this is a huge number. There is a huge research focus from research center, from academia, from government, from private industry. So this means something's going on there. We need to understand. And when we look to the investment part, we see that cell and gene therapy, they are different, like gene therapy there, stem cell therapy. And when you get all together them, you see that 22% of healthcare investment for innovation goes to the gene and cell therapy. This means it is in the second of the all investment, and it is in the second after small molecules. But small molecules, they are chemical. They are lots of small molecules. I don't know how many, but we know that in gene and cell therapies, it is going to be invested more and more upcoming year. It is already in top. We look to research, we look to investment. Now we are we need to understand, okay, this is the investment, this is the research. Okay, what will be the next? The next will be 33% CAGR for up to the 23. Depending on our research, it was estimated that there will be 33% CAGR every year for gene and cell therapies up to 2023. This means gene and cell therapies market will hit above $4 billion in 2023 in all around the world. So it is a huge number. So it's there, research, investment, and possible market. And there is another study conducted by Wong and friends. It says that there will be new approvals in the upcoming 10 years. Minimum 10 up to 30. Every year, there will be newcomers to the market as a gene and cell therapies approved by FDA, EMA, and other countries. So this is another thing. So we need to know that. In the same study, when they look to the patient number, it is huge. There will be huge patient number right now, because think that every year there will be 30 new treatment. So this year, 30 new treatment, there will be patients. The next year, another 30 new treatment. The existing patients for the previous year one, and now this, so there may be cumulative millions. We are talking about millions of people to be get treatment, to be get cured with the gene and cell therapies. So it will be huge. And they looked also for the reimbursement part. I say that, okay, this is the estimated number of gene and cell therapies coming on the market. This is the estimated number of possible patients get cured with the gene and cell therapies. And now, this is the number of the reimbursement for these gene and cell therapies. Enormous numbers. So we are talking about now billions of dollars. This means gene and cell therapies may impact healthcare systems enormous. So we need to know that, we need to be prepared for that. Otherwise, we can't survive under this tsunami. We need to know what's coming on, and we need to be ready what's coming on. So we see research numbers, we see investment numbers, we see possible market numbers, we see possible new approvals, we see possible patients, we see possible healthcare spendings on gene and cell therapies. And now I would like to talk about a bit, are we ready for that? We will see. So we select UK, Germany, France, Italy, Spain, Portugal, and plus Turkey as a company based in Turkey. So we make a search for understanding the country's concept for gene and cell therapy for regulatory, HTA, and reimbursement purpose. So we saw that
UK, France, Germany, and Italy, they are ready for that. But what a pity for Spain, Portugal, and Turkey, we are not ready for that. So that's obviously there. More developed countries are ready. Less developed countries and emerging countries like Turkey are not ready for that. So it is not good. We need to think about that. In this research, we look for understanding the Turkey's approach for regulatory HTA and reimbursement for the personalized medicines focusing on oncology. As you know, there are lots of personalized medicine in oncology area. Like if you have a RAS mutation or if you have an LK mutation, you can get a treatment that is exactly fitting your gene, and it may cure you. It may you can get out of cancer and you can live a healthy life with this treatment. So we saw that Turkey is well there. Okay, Turkey is not good in gene and cell therapies, but Turkey is well in personalized medicines in oncology. That's a good hope for us. That's a good hope for other countries as well. So I believe that other countries as well, like in emerging countries, we may have a good knowledge from personalized medicines, especially from oncology. Now there is a new tsunami coming, and it is going to be hit just in a couple of years. So we need to be ready for that. We need to know how to figure out that. So it is how to figure out that. So we can do that, but we need to get our experience from personalized medicine. So that's it. That's we need to know. So thanks for inviting for us and our opinion, ideas, and research about gene and cell therapies to you for the innovative medicines. I would like to talk about a bit more slides. So this is our books that you can find on Amazon.com. The books were published by Seed Medizione from Italy. So these books are good for understanding market access in developed and emerging countries. We have different authors across the globe. So that may be a good point, starting point about to understand market access for the other countries. And also I would like to invite you all to submit your articles to the journal Frontiers in Public Health, Gene and Cell Therapies through the perspective of health economics topic. I am, and also Professor Çalışkan, we are the editor of this topic. So that will be great to get your articles, research to be submitted. We would like to get your articles. And I hope this journal, this topic will be one of first focusing topic. Thank you again to Cihan, HTA office at ISPOR to give us the chance to present you our research, our ideas, our focus. That might be my 8th time in Egypt. However, due to pandemic days, it couldn't be. So I hope in the coming years, after pandemic pass, that I will be there and see you in person. I like to be in Egypt, and I have been lots of time in Egypt. Thanks again to this great event, and have a nice day. We thank you very much for your presentation on transit and cell therapy. J'ai ok. Regarde, j'ai déjà extendé. Extendé. Non, je dis flèche. Seigneur, extendé. Oh, il y a dit.
Thank you so much ان انا يعني معاكم النهارده، ومني بشكر طبعا البانلست والشير بيرسون على المقدمه ليا. يعني النهارده مني هنتكلم على حاجه مختلفه، حاجه جديده. يعني ايه innovative solution، وقد ايه الانوفيتيف سوليوشن دي اثرت في حياتنا، وايه الامباكت على السوسايتي بشكل عام. حابه بس يعني الاول يعني كديسكليمر كده، يعني mainly presentation دي هي sponsored by Astellas but still يعني mainly targeted scientific content يعني. طيب الجمله دي انا وقفت عندها كتير قوي، يعني حسيت ان هي فعلا very touching. يعني فعلا المرض مش بيألم بس المريض، لا ده بيألم كل اللي حواليه. فبالتالي نقدر نفهم من المقوله دي ان في حاجه اسمها societal value لازم اخد بالي منها كويس قوي وانا باجي احكم على دواء معين او ابص على الدواء بشكل مختلف. يعني ايه كلمه innovation؟ innovation يعني فكره جديده، برودكت بيعمل حاجه مختلفه عن بقيه الكومبيتيتورز او بقيه الكومباريتورز الموجودين. وده بيدينا الهايلايت شويه ان احنا لازم نبص على الانوفيشن بشكل مختلف. لازم ابص على mainly السوسايتال فاليو. ال WHO قالت mainly ان الهيلث انوفيشن دي بتimprove efficiency, effectiveness, quality and اهم حاجه sustainability and affordability. يعني مش معنى ان الانوفيشن ده ممكن يكون غالي فده معناه ان هو يعني مش هيبقى ليه تاثير بالايجاب على السستينابيلتي والافوردابيلتي، لان انا هدفي في الاخر ان انا احسن الخدمه الصحيه. ممكن اجيب دواء غالي في الاول شويه، لكن اهم حاجه ان انا اقيس الامباكت بتاعه على اللونج ران. هل فعلا بيعمل سستينابيلتي هيلث كير؟ هل بيعمل فعلا سستينابيلتي في الهيلث كير؟ هل بيعمل فعلا افوردبل هيلث كير سيرفيسز ممكن انها تتقدم للبيشنت؟ فده يعني سؤال مهم جدا. يبقى نقدر نطلع بالكلام ده بايه؟ ان not all solutions are innovations. ممكن تكون بعض السوليوشنز، وفعلا ده اللي حصل، عملت يعني اختلاف كبير في الخدمه الصحيه المقدمه. دايما لما نيجي نقول innovation يعني added benefit، لازم يكون بيقدم added benefit ولازم يكون في possible application على البيشنت نفسه. طيب تعالوا نبص كده الانوفيشن دي عملت ايه؟ يعني ايه كلمه انوفيشن، ويعني ايه الانوفيشن دي مين اللي اثرت ازاي في حياه الناس وفي حياه المجتمع؟ لما نيجي نتكلم على السوشيال والايكونوميك بيردن، مين اللي يعني قللت او عملت ريدكشن في النون ميديكال spending 7.2 times more than التريتمنتس العاديه، او اللي هي مين بقى في الدراج اكسبندتشر يعني. فدي لوحدها very important value. تاني حاجه السيفنجز، قد ايه انوفيشنز كتيره عملت سيفنجز في حياتنا. الفاكسين، قد ايه ممكن فاكسين يعني زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي في كوفيد 19 الفاكسين ده ممكن يمنع اي ديزيزز ممكن انها تحصل لبيشنتس لكومبليكيشنز. كل ده is very important لازم to be considered. حتى النيو تريتمنت اوبشنز، يعني زمان كنا يعني الواحد لما يمرض بمرض كان بيفضل طول العمر عايش بكومبليكيشنز معينه. دلوقتي الدنيا اختلفت، دلوقتي ممكن يبقى عنده كرونيك ديزيز وكنترولد وعايش حياته بصوره طبيعيه وبينزل وبيشتغل وبيمارس حياته كانه انسان هيلثي تماما. فده معنى كلمه نيو تريتمنت اوبشن. طيب ايه التشالنجز اللي ممكن تكون بتقدم او يعني بتعمل نوع من التحديات للانوفيتيف تريتمنتس؟ طبعا اكسبنسيف، يس اكسبنسيف. طب ليه اكسبنسيف؟ علشان خاطر اي شركه لما بتيجي تنتج دواء معين بتصرف فلوس كتير قوي على الار ان دي. وممكن كمان يبقى في حاجه اسمها كوست اوف فيلير. يعني ايه كوست اوف فيلير؟ بعد ما صرفت الفلوس دي كلها الدواء طلع ما بيشتغلش، فبالتالي الشركه نفسها مش هتنزله، مش هتقدر انها تنزل حاجه ملهاش اي افيكاسي او سيفتي. فده برضو بيبقى بيردن على الشركه نفسها. ستيل برضو انا مش باخد صف الفارما كومبانيز او كده، لا بالعكس، احنا لازم كلنا نبص مع بعض، كلنا ناخد البرسبكتيف اوف اول ستيك هولدرز. ده يعني is very important. كمان ستيل برضو الانوفيتيف ده او الانوفيتيف سوليوشن بيبقى تايم كونسيومينج لحد ما يبقى اوريدي افكتيف وسيف، بيمر بوقت كتير. كل ده بيبقى طبعا بيردن على الديفرنت ستيك هولدرز نفسهم. طيب هي الانوفيتيف تريتمنتس دي ممكن تكون سيف لايفز؟ يس.
عملت 31 life years gain، ده according لريسيرش اتعمل في US. مش بس كده، ده عملت 45% increase في life expectancy. دلوقتي بقى سهل جدا، بقى في ادويه كانسر بتخفف تماما ادويه البريست كانسر، ومينلي بقى في كرونيك ديزيزز، بقى في كانسر ممكن البيشنت يعني يبقى في نسبه كبيره من الكيور. فالانوفيتيف سوليوشنز او الانوفيتيف برودكتس عملت فرق كبير في حياتنا وفي حياه المجتمع ككل. مش بس كده، لا، ده الانوفيتيف تريتمنتس كمان عملت 22% ديكلاين في الكانسر ديثز. برضو خلت السرفايفل تريبلد since 1970. عملت 18.9 million cancer survivors by 2024. ده expected انه يحصل. فكل الحاجات دي is very important اللي to be considered. كمان مهم قوي لما نيجي بقى ندرس الايكونوميك بنفيت بتاع الانوفيشن ده، عملت ايه؟ ساهمت في الايكونوميك جروث بتاعت ماني كونتريز، من ضمنها كان اليو اس. عملت لما نيجي نتكلم بقى على الهيلث كير سبيندنج، هو for every dollar spent in innovative medicine بيبقى في reduction في التوتال هيلث كير سبيندنج by $7. لكل دولار spent بيبقى في saving $7. فده is very important. Decrease in hospitalization, decrease in treatment cost of chronic diseases, decrease in economic impact of chronic diseases. كل ده very important، لازم ان احنا يعني نبص له بشكل مختلف. الانسولين بامب ده فعلا innovative solution، يعني خلى patients قادر ان هو يكنترول his disease. الدايابيتس مانجمنت دلوقتي بقى فيه innovative medications في الدايابيتس بتخلي البيشنت كانه كنترولد جدا، هيلثي جدا، كانه مش بيعاني من كرونيك ديزيز ولا اي كومبليكيشنز ولا اي حاجه. الالزهايمر تريتمنت عملت ريدكشن وسيفنج ان كوستس رهيبه. الكانسر تريتمنت نفسه بقى دلوقتي بينكريز البرودكتيفيتي، يعني شخص بيبقى كانسر وبينزل وبيشتغل وبيقدر ان هو يبقى برودكتيف. كل ده is very important، لازم ان احنا نبص عليه باهميه اكتر شويه. طب نيجي نتكلم بقى كده على البروستات كانسر. البروستات كانسر از ان اكزامبل يعني هو second most frequent cancer. نقدر نقول كمان ان هو يعني بالذات الناس اللي عندهم بروستات كانسر بيبقى عندهم increased risk of having another cancer. فده يعني البروستات كانسر بالذات ليه طبيعه مختلفه شويه عن بقيه الكانسرز الموجوده. يعني الانسيدنس ريت بتاعه 4.27%. لما نيجي نقسم الكوست ريسورسز كده او الكوست للبروستات كانسر، هنلاقي ان اكتر كوست بيشارك في التوتال كوست ككل للبروستات كانسر هنلاقيه الاوت بيشنت كير، الفارماسيوتيكالز. ده معناه ان الكومبليكيشنز بتاعت البروستات كانسر دي كبيره، فكل الصرف رايحه ناحيه الميديكال كوست، رايحه ناحيه ان انا بس بعالج كومبليكيشنز للبروستات كانسر. حتى الجايد لاينز نفسها كانت يعني حطت انوفيتيف تريتمنتس من ضمن الادويه اللي فعلا هتمباكت البروستات كانسر، وفعلا هيكون ليها شكل مختلف، هيكون ليها امباكت اوف هيلث اوتكمز مختلف على البيشنت نفسه، وكان من ضمنهم طبعا الاكستاندي. لما نيجي نتكلم على الانوفيتيف ميديسن، او بالذات لما نيجي نتكلم على الاكستاندي مينلي، هو ده بروفن ان هو تو بي افكتيف في الميتاستاتيك والنون ميتاستاتيك بروستات كانسر. فعلا اثبت الديلي اوف البروجريشن في الميتاستاتيك ديزيز، which is طبعا very important. فكره ان انا يعني اديلي البروجريشن، اخر البروجريشن as much as possible، يبقى انا بعيش حياتي بصوره طبيعيه، يبقى انا بنزل بشتغل، مفيش اي بيردن عليا. كمان لما نيجي نبص على السايد ايفكتس بروفايل، هو ليه ميزه ان كل السايد ايفكتس عباره عن فاتيج بالنسبه للاكستاندي، لكن الاذر كومبيتيتورز عندهم كارديوفاسكولار كومبليكيشنز، which is very important برضو ان انا لازم to be considered عندي. طيب الترايل بتاعت الاكستاندي قالت ايه؟ قالت ان هو بيعمل clinically meaningful significant 71% lower risk of death and survival. فطبعا دي يعني very important value. طيب لما نيجي نبص على بالذات بقى الميكانيزم نفسه والفاليو بتاعت الاكستاندي نفسها، هنلاقي ان هو زي ما كنا بنقول بنديلي البروجريشن اوف للنون ميتاستاتيك بروستات كانسر وكمان الميتاستاتيك بروستات كانسر. فبالتالي انا هنا فكره ان انا بديلي البروجريشن، فانا بسيف كوست على طول.
وانس اما انا بخلي البيشنت ده انسان طبيعي بينزل بيشتغل عنده باتر كواليتي اوف لايف، فهو هنا مش بس هو بينزل وبيشتغل، لا ده كمان في اذر يعني سوسايتال فاليوز لازم نبقى احنا واخدين بالنا منها، ان ده بيحس قد ايه هو لما بيكون يعيا باي مرض حصل اي حاجه هو ممكن يلاقي العلاج في بلده، فبيحس بنوع من اللويالتي لهيز كونتري which is very important ان انا احس ان البلد بتاعتي فيها الادويه الجديده، فيها الانوفيتيف ميديكال سوليوشن. طيب so in conclusion we can say that ان ال patient with high risk with non-metastatic prostate cancer suffer from anxiety نتيجه ان prostate cancer مش زي اي مرض، هو مرض مختلف عنده increased risk ان ممكن يحصل other cancers. تمام. كمان بنقول ان مينلي الاكستاندي ده الكفرج مينلي بتاعه يعني هو مينلي بيتارجت الاثنين، بيتارجت الميتاستاتيك والنون ميتاستاتيك، بيوفر 71 reduction in death which is يعني very promising value. مش بس كده، ده هو ليه 41% lower hospitalization عن البلاسيبو which is طبعا برضو very important value لازم ان انا to communicate. كمان الاكستندي برضه هو recommended in sub populations او sub groups، بيقدر ان هو يجيب فيها احسن outcomes وبيقدر ان هو يجيب فيها احسن health outcomes ممكن ان البيشنت فعلا يحصل عليها وهو في احسن يعني في احسن حال. Thank you so much and very welcome any questions. طبعا more than welcome اكيد. عشان صح بالظبط كده. كمان في نركز على البنفيتس او البروجكتس والتشالنجز اللي بنقابلها ان احنا نعمل انوفيشن جديد سواء اكسبانسيف او فيلير تو بي لونش والتايم كونسيومينج. بعد كده بنعمل يعني سبوت لايت على البروسيس كانسل واحد البروسيس كانسل. لو ما فيش اي سبيسيفيك كويشنز او في طبعا برضه اللي قاله الدكتور جيهان يمكن عشان المثال كان بيشتغل في اكتر من منطقه من العلاج غير الاورام، فحابه اقول امثله تانيه بتوضح قد ايه تاثير الادويه دي عمل نقله مجتمعيه ووضع اثر طول المجتمع ده. بنتكلم مثلا عن مرض نهائي زي الصدفيه او الكونتوري، هو يمكن في حاله الدواء ده مش بيأثر على طول عمر المريض او على الناس الشفاء، لكن بيغير تماما من حياته وبالتالي من حياه الاسره. خليني اقول مثال طفله كان عندها 12 سنه وعندها صدفيه بتتحرك على الكرسي المتحرك، بتروحش المدرسه عشان تتعرض للتنمر من زمايلها، فهي عندها اكتئاب، والدتها عندها اكتئاب، ما بتتحركش ما بتروحش المدرسه، فاحنا ارسلنا شخص خلاص ما بقاش بيتحرك ومش هيشتغل، وكمان ما بيتعلمش عشان ما تروحش المدرسه بسبب التنمر اللي بيحصل لها. هي عندها اكتئاب والام عندها اكتئاب ومضطره تفضل موجوده معاها طول الوقت عشان تتنمر. لما خدت خط العلاج البيولوجي كل حياتي اتغيرت تماما، بقت كويسه بتتحرك وبتروح المدرسه، حياتها النفسيه اتحسنت، حياه امي اتحسنت. فهو مش مساله مجرد دواء يمكن هنا ما فرقش ليه تاثير مباشر على العمر او على نسبه الشفاء، لكن هو غير حياه كامله للطفل او الاسره. مرضى كتير ومتخيل عندنا من المسجلين شباب كانوا ما بيشتغلوش قاعدين في البيت ما بيتحركش بقى، يعني اخره قوي ان هو يروح التواليت لوحده، دلوقتي بينزل منهم بيشتغل في بنزينه، كان قاعد في البيت محدش حتى لما كان بيضغط على نفسه ويحاول ينزل محدش كان بيقدر يشغله، لان باين على حركه الاطراف ان في حاجه مش مظبوطه، لكن شغال عادي في البنزينه، يعني مش بس حتى شغلانه عاديه، شغلانه اصلا كده للشخص العادي، فبقى شخص ممكن يصرف على بيته والاسره اللي كانت بتعاني الموضوع ده. احنا دايما بنشوف في رسائل الاسره بتعاني مع مرض وزن صعب زي الامراض المناعيه او الاورام، غالبا الاطراف الجديده دي كده اكتئاب حاد، فلما بتتاثر ما بيبقاش بس ان المريض مرض، ده كل الاطراف اتاذت، وبالتالي حتى من ناحيه كتكلفه انتاجيه احنا وصلنا كذا طرف في الاسره، مش اسره واحده بس. الاورام طبعا الدكاتره الافاضل بيتكلموا عنها كويس قوي، فمش هقدر اضيف
الطفلين دول كبروا قدروا ياخدوا الرعايه والاهتمام. رب الاسره اللي ما كانش مركز في شغلهم هيجيب كتير من شغلهم بسبب ان الام طول الوقت بتدور وطول الوقت محتاجه علاج انها مش بتستجيب للعلاج الكيميائي او الادويه التقليديه. بقى منتظم في شغله والاطفال بتروح المدرسه بانتظام ان الام قادره تخدمهم، واحيانا كمان الام تشتغل مش بس ان هي رب الاسره. فالاسره المجتمع بتفكر كتير قوي ان هو يتحسب ان هي مجرد جرعه علاجيه وزمان الحياه. انا بشكر حضرتك جدا. بالظبط هو ده مين اللي حضرتك قلتيه، هو ده معنى كلمه سوسايتال فاليو، ان انا ما ببصش على البرودكت بس من ان هو هيأثر ازاي على حياه البيشنت، لا ده انا كمان ببص هيأثر ازاي على حياه اللي حواليه، وازاي ده هيبقى بيردن يتحول لبيردن. مش بس كده، ده يعني مش مجرد ان انا مثلا بيردن، انا حد من قريب مني تعب فبالتالي فقدت شغلي او كده، لا انا مش عارفه اساسا اشتغل، انا عندي اكتئاب، انا عندي حاله نفسيه مش كويسه، فبالتالي بيبقى ليها امباكت على الحاله النفسيه، امباكت على برودكتيفيتي، امباكت على السوسايتي، امباكت على الايكونومي بشكل عام. لان في الاخر زي ما بالظبط هبه قالت، هو مين اللي بيأثر على الاقتصاد في الاخر؟ اقتصاد دوله بالكامل. فده طبعا يعني مهم جدا جدا ان احنا نبص له بشكل مختلف. شكرا جدا لحضرتك. طبعا حاجه مهمه جدا، لان كصيادله وكمستشفى دلوقتي كمان حاجه لازم نفكر فيها واحنا بنمانج المرضى بتوعنا، جوده حياه المريض او كواليتي اوف لايف. زي ما احنا كلنا واحنا قاعدين ابتدينا اول سؤال هناك الفارماسي قال انت بتشفت البرودكت للبيشنت، وبعد كده لازم تبقى هاي ثيرابيوتيك افكت، ويعني لو سايد افكت از اوبتيمم كوست. لما اتكلمنا على الايكونومكس بدأنا حاجه مهمه جدا، احنا بنختار الدواء للعيان. هل احنا بنفكر في الكواليتي اوف لايف البيشنت اللي شكلها كده؟ دي حضرتك يعني اصابه نقطه مهمه جدا. شكرا جدا لحضرتك. برضه احنا كصيادله يعني انا بتكلم عن ناس صيدليه لكن طبعا لازم نفكر في الكواليتي. والحاجه الثانيه ان في صدفه حلوه النهارده 4 فبراير فالعالم كله بيحتفل بالورلد كانسر داي. بالظبط. شكرا. طبعا انا عايز اقدم صاحبي وحبيبي دكتور محمد من الصيادله الشاطرين جدا ومن اوائل الكلينيكال فارماسيست اللي اشتغلوا وله تاثير كبير جدا في الصيدله. كتير حبيبي يعني كتير عليا، بس طبعا يعني دايما بستمتع بمحاضراته وهو واحد من ذا بيست كلينيكال فارماسيست موجودين في مصر. وشكرا جدا لحضرتك. السلام عليكم. السلام عليكم. Thank you, Dr. Shehan, for your informative presentation. Thanks, Dr. Khalifa and Dr. Sharif Kamal for the UCP. I am Mohammed Saber, Pharmacy Director at Schaeffer Vermont Oncology Hospital. I'm a certified Six Sigma Black Belt from American Society of Quality, and I'm a Master of Business Administration program holder. I made my master degree in clinical pharmacy from Ain Shams University. In the next minutes, we will talk about reimbursement of medications or innovative treatments in private and NGOs, hospitals. So let's start with an ideal world. If the physician deciding to treat his patient, he will choose the most cost-effective treatment with the lowest cost. But in the real world, if the patient comes to a physician clinic with vague symptoms, there is multiple decisions, starting from wait and see till to take every diagnosis or every treatment you have got. So in the next minutes, we will summarize the different reimbursement methodologies والتدرج بتاعها
historically لغايه لما وصلنا للفاليو بيزد reimbursement and could they boost the better drug access for innovative treatment and what is the clinical and direct and indirect consequences after using of innovative treatment in our hospitals. في البدايه موضوع الريمبرسمنت اوف تريتمنت هو موضوع كبير ما نقدرش نكفر في 15 minutes ولكن احنا لو استعرضنا بعض الترمز starting from traditional reimbursement methods like the fee for service, capitation and bundled payment. ال fee for service هو عباره عن volume based reimbursement. يعني ايه؟ هو انه each service or treatment will be translated into a code. This code will be linked to a certain price attached. Value-based reimbursement or volume-based reimbursement يعني in order to increase my revenue, I will increase the number of tests or the number of treatment I will give to my patients with a rationale to justify this treatment. وبالتالي ده كان بيزود البادجت اللي بتتصرف على الميديكيشن. الجزء الثاني وهو الكابيتيشن. الكابيتيشن انه you will fix a certain payment for a specific population on a specific time. Regardless البيشنت ده اتكلف more than the fixed payment or less than the fixed payment, I will pay you this payment. الميكس هو الباندل بيمنت. الباندل بيمنت هي عباره عن ميكس between the previous two terms, الفي فور سيرفيس and capitation. الباندل بيمنت هو detecting an average expected cost for clinical defined episodes of care like maternity care, cancer treatment, organ transplant, hip replacement surgeries. وانه in order ان health care providers increasing their revenues, they should minimize their costs of treatment. وبالتالي ده كان promoting effectively quality of care provided to the patients. الجزء الثاني من reimbursement of healthcare products هو value based reimbursement. value based reimbursement هو focusing more on quality rather than quantity. I will pay for that quality. So we have two sides, gain share model وده الجزء الاغلب في الهيلث كير سيستم وهو ان الباير والبروفايدر can share the gain او revenue if the cost of treatment less than expected. الجزء الثاني واللي ابتدت تادوبت منه الفارماسيوتيكال سيرفيس وهو الريسك شيرنج اجريمنت. ريسك شيرنج اجريمنت I will share as a payer with the provider the losses and the gain. الريسك شيرنج اجريمنت الفارماسيوتيكال كومبانيز ابتدت ادوبت الموديل ده to get a better access of their innovative treatment or high cost treatment by giving discounts, by giving free of charge products for higher cost medication, for variable treatment duration, for products with uncertain medication outcome for long-term treatment. For example, للريسك شيرنج اجريمنت زي ايه؟ حاجه زي البيشنت سبورت بروجرامز. البيشنت سبورت بروجرامز هو واحد من الريسك شيرنج اجريمنت اللي الشركات او الفارماسيوتيكال كومبانيز بتعتمد عليه. For example, زي الكوست كابينج. كوست كابينج I will pay as a patient will pay for a certain cycles of treatment and the pharmaceutical company will cover the next cycle of treatment for free. Like brentuximab, the patient will pay for 3 cycles and the company will pay for the 4th cycle. Another example is free treatment initiation. Free treatment initiation, that means the pharmaceutical company will initiate the first cycle of treatment and the patient will pay for the next cycle of treatment. Like Sutent, the product is afforded by the company with the first cycle and the patient will pay for the second cycle. Another example is performance-linked outcome guarantee. These examples come from UK, United Kingdom. Johnson & Johnson
is supporting Velcade bortezomib for multiple myeloma patients who are non-responders with a direct discount reaching more than 30% of the medications. In the next example, I need to share with you our story regarding the challenges we faced with breast cancer and lymphoma patients we have at Shefa Al-Mandus. كان عندنا مشكلة limited facilities. We have a huge number of patients treated by trastuzumab, Herceptin IV, and Mabthera IV. We have a limited capacity, limited number of seats. We have consuming more time for cannulation. Some patients have difficult cannulation. ممكن يبقى patient complaining from pain. And we also have more time for preparation and monitoring of side effects. This led to we run a budget impact analysis to compare the using of innovative treatments as a dosage form, trastuzumab or rituximab, subcutaneous injection, versus the using the conventional one, intravenous form. The subcutaneous form can طبعا more costing more than the intravenous form. But we run the budget impact analysis exercise by the aid of Roche and Dr. Islam Ma'nan. Fortunately, he was with us 2 hours ago. Also, we participated by clinical team, Dr. Ahmed Shesh, primary investigator, medical oncology consultant, and from the clinical pharmacy, Dr. Ahmed Ramadan and Dr. Muhammad Rawi. The study approach كان زي ما قلنا هو comparing the intravenous versus the new innovative dosage form, the subcutaneous form, using the cost minimization model. So we collected data about 100 patients. Their average weight can 80 kilograms. Comparing if we are doing the subcutaneous form, the flat form, versus we doing the intravenous orders, 8 milligram loading dose per kg. Then we give 6 milligrams per kg maintenance dose every 21 days for 18 doses. For the study outcome, we have that total cost is reduced by switching the intravenous form into subcutaneous form for the one patient by about 16%, with about 44,000 Egyptian pound cost reduction. This made a cost saving for the 100 patients about 4.4 million Egyptian pound per year per 100 patients, and this make a saving around 13 million Egyptian pound for 3 years. So we decided to go through a subcutaneous form for all patients received rituximab or trastuzumab in our hospital. I will leave you with a take-home message. The process of reimbursement should be transparent, feasible, and timely relevant. You should shape the practice, not to change the practice. The optimal use of special innovative treatment medication is an indicator of healthcare efficiency, and risk-sharing reimbursement may enhance the access of innovative treatment. Thank you and stay safe. معنا 3 دقائق. وفي حاجه مهمه جدا محمد اتكلم عليها بنتكلم عليها وانا يونيت يعني ان احنا تورجينات من او ميتنج طبعا الريكومنديشن دي لو احنا بصينا على الريمبرسمنت موديل او مفيش اي حاجه في الريمبرس كلينيكال فارماسي سيرفيس. احنا محتاجين ضروري ان يبقى في فيز للكلينيكال فارماسي سيرفيس، لان عدم وجود كلينيكال فارماسي سيرفيس في السكيم بتاعت الحسابات يعني لن تؤدي الى حاجات احنا سمعناها دلوقتي. احنا سمعنا فاليو، سمعنا اكسس ريتش انوفيشن سستينابيلتي.
الكلينيكال او الفارماسيست ان جنرال از ا فيري امبورتنت بارت من المنظومه دي. لو جينا نبص على الفيز اللي محطوطه مش هنلاقي فيز لكل الفريق الطبي ما عدا الصيدلي. الصيدلي بيتحط مكانه ثمن الدواء، وثمن الدواء ده مش ثمن الكلينيكال فارماسي سيرفيس. فانا يعني استغليت الفرصه اللي انا بتكلم عليها وكان ممكن نتناقش فيها، لان دي مهمه جدا. لان لو الفيز ما اتحطتش برضه بعدين الدكتوره سعاد تساعدنا ده برضه، ولو الفيز ما اتحطتش في كلينيكال فارماسي سيرفيس، انا مثلا لما يجي راجل هيلث ايكونومست زي ده يجي يقيس عايز يشوف الكوست، طب اصلا مش it is not clear. غير كده ان ثمن الدواء is not reflection، لان الكلينيكال فارماسي in this place زي ما الدكتور صبري اتكلم دلوقتي، اتكلم على السيفنج، اتكلم على الكلينيكال اوديت وريفيو، اتكلم على يعني في صيدليه كل دي is an added value لثمن الدواء. فلازم يعني انا شايف طبعا لان كل الريمبرس كله بتحط كلينيكال فارماسي فيز. يعني انا اتمنى احلى حاجه في الميتنج دي ان احنا عندنا الفول سبيكترم وكل الناس ممثلين كل الجهات، فيا ريت الناس تروح النهارده التيك هوم دي لو سمحتوا عايزين نحط كلينيكال فارماسي فيز جوه الريمبرسمنت سكيم بتاع التامين الصحي، التامين الصحي الشامل او اي فاينانشال مستشفى. شكرا لكم. هو طبعا هو في حضرتك وانا اعتقد بس هو بتعتمد على حسب شكرا. طيب هل ممكن نسأله في آخر 10 دقايق؟ خلاص مش اتفضل. هو في مهم كنت عايز اقطع. عايز اقطع عليك المايك. بشكرك على الشغل اللي انت عملته. انا دكتور طبعا غني عن التعريف. في بس سؤال حضرتك كنت عايز اتاكد يعني نسمع عندهم كتير اكثر وزنهم. We collected patients، جمعنا داتا ل 100 مريض، كان الافريج ويت بتاعهم كان 80 كيلو. 80 اكثر ولا ده الافريج؟ لا ده الافريج ويت. ده انا مبسوط بنتيجه شغل ده بيضحك الكلام نتيجه طلعت ريلاتيفلي ريسنت يعني. الفرق ده مش باين في البيس بيشنتس. عشان كده بحب الطالب ان انت بتقول ان هم الاثنين زي بعض، طبعا كوست سيفنج مش معروف في الكوست سيفنج، بس النقطه اللي كانوا بيتكلموا عليها وكانوا بيقولوا ان هو ما بيبقاش افكتيف ومحتاج نيشن دوز عشان تعملها خالص. يس يس انا صار ليزر عشان اعرف الناس اللي فوق 80 كيلو حاجه معايا. انا معاك. ادي اللودنج دوز بتاع الانترافينس بعد كده يعني كان عايز يشوش على المزايا كلها بتاعت السبكوتينز. يس فالنقطه اللي انت قلتها انبسطت منها لانها قلل من الفكر بتاع الكلام. الكوست سيفنج كان بيبقى اكتر مع كل ما البادي ويت بيزيد، ده الكوست سيفنج لان احنا بندي فلات دوز. بالنسبه للتوكسيماب الترايلز ستيل ناو بتدي لودنج دوز از انترافينس بعد كده عشان الرياكشن، وبعد كده بنكمل باللودنج دوز الفلات دوز السبكوتينيوس. لا انا قصدي حضرتك ما كنتش بتدي لودنج دوز على السبكوتينيوس مش كده؟ انا بدي لودنج دوز في السبكوتينيوس في الانترافينوس بالنسبه للتوكسيماب بس انما التراستوزوماب بدي الفلات دوز اول فروم. شكرا. الرئيس سبيكر دكتورة هنا عبد الكريم، هي دكتورة بوليسي ايكونوميك سنتر، مشاركة في البوليسي ايكونوميك سنتر
حاجه واضحه في السعوديه. هتكلمنا على الاوبورتيونيتي اكسس اوف ويب هذه هو Good afternoon, everyone. My name is Hana Al Abdelkarim, Director, Drug Policy and Economic Center, National Health Affairs, Kingdom of Saudi Arabia. اليوم حتكلم إن شاء الله على affordability and access to innovative medications. I have two objectives today: to present clear view of the unique access and reimbursement challenges for innovative medications, also to explore the current experience in the Kingdom of Saudi Arabia and reimbursement of innovative medications. زي ما انتم عارفين طبعا new medications يعني it comes with a promise of differential value, but it comes also with price premium and significant uncertainty related lil health outcomes, which create dilemma to healthcare payers around the world, not only in our region or حتى in my country. All the payers and all stakeholders are facing a growing challenge in providing timely access to innovative medications, especially with the flourishing pipeline of biologics, orphan drugs, advanced treatment, and other high-priced medications that has the potential to have an enormous impact on healthcare budgets. Therefore, payers increasingly are seeking to expedite the marketing authorization of most innovative treatments. Physicians and patients are also eager to use these treatments. Payers likewise want to ensure that effective new medications are readily available for their patients and their institutes, but they are also conscious of several difficulties. For example, the uncertainty at launch regarding the true value of new therapies that have immature evidence based most of the time. There is also concern about the appropriate use of new therapies and the potential budget impact. Also, for their part, drug company want to or are keen to secure market access for their new products as soon as possible. However, they don't want to set their list prices too low. So the whole process or the in general are risky. There is risk, financial risk to payers, risk of investment and R&D for manufacturers who operate with high budget for R&D. There is also risk for patient and provider regarding the health outcomes of the innovation. So why do we need, let's say, innovative payment models to improve the access to innovative medications? Because we want to reduce the uncertainty regarding outcomes and financial impact for payers. Drug companies want to demonstrate value for their products. Patients also want to gain earlier access to medication. Provider wants to make sure that they are providing medications with high value to their patients. So it's good, I mean, in this stage, it's good to start with a definition about high cost or expensive drug. So this definition is the only definition that we have in Kingdom of Saudi Arabia. It's the definition of Saudi Food and Drug Administration. It defines the pharmaceutical expensive drugs as the pharmaceutical product with monthly cost exceeding GDP per capita in KSA. We have several initiatives to contain costs, especially for innovative medications at different levels. As I said, all stakeholders are facing the same challenge, and to address this challenge, we have several strategies. At national level, for example, we have ceiling price that is set by the regulatory body, namely Saudi FDA.
the national tendering, the HTA assessment by the HTA agency. And we will talk about these in details. We have also several strategies at hospital level, such as value assessment, developing policy or duration and quantity limit, pre-use authorization, and managed entry agreements. So let's start with the ceiling price by regulatory. And as you can see, managed entry agreements are linked to national tendering and HTA assessment, starting with the ceiling price by the regulatory body, by Saudi FDA. A pricing strategy. They consider several factors. For example, the added therapeutic significance of the product. Does it bring a premium in terms of efficacy? A price of therapeutic alternatives in our country, pharmacoeconomic studies, the CEF price in the country of origin, whole price in country of origin, the proposed price by the company, CEF price in all countries, retail price in country of origin, and most importantly, the reference pricing in 20 reference countries. And usually the lowest price on this basket will be selected, which is a very good strategy, a traditional strategy to control costs. We have also the National Unified Purchasing Company, NUPCO, which was founded in 2008, aiming to elevate the performance of healthcare sector, starting now with the supply chain management. NUPCO is focusing on volume-based purchasing or national tendering, which is a very traditional way that is known to reduce price. Also, the third initiative at national level is the establishment of HTA initiative. As you all know, Saudi Arabia is now shifting to from volume-based to value-based healthcare through several ongoing health sector transformation programs. And one of the most important plans is the establishment of HTA initiative as a national body responsible for conducting pharmacoeconomic evaluation. However, the agency is still under development. So far, they have several publications, and it is believed that it will make a significant shift to value-based care. So we talked about the national level strategies, focusing now on hospital level strategies. Most of these strategies are done by the Pharmacy and Therapeutic Committee. So starting with value assessment, which is a process of pharmacoeconomic evaluation, summarizing the literature review, the summary of the recommendations of different international HTA agency, budget impact analysis, and then recommendation. It's also through the BMT, priorities can be determined, policy can be developed, drug use policies or practice guidelines. Also, it can help in guiding the negotiation with the companies to reduce the cost of innovative medications. As an example here, I'm presenting the MOH experience in value assessment as part of the formulary management of innovative medications. They started recently including the use of pharmacoeconomic evidence in their formulary review. This included conducting local budget impact models for the most expensive drug classes, such as, for example, PCSK9 inhibitors and hemophilia A drugs. It also included value-based agreements with companies, and we will talk about these later. So this is examples of some of the managed entry agreements that were conducted by MOH as part of the value assessment by the BNT at MOH level. As you can see, MOH is leading other Saudi sectors in the implementation of value-based and financial-based agreements, aiming to reduce uncertainty of outcomes and to improve the financial sustainability. For example, for multiple sclerosis, where we have high number of patients, high cost medications, and significant uncertainty in outcomes, the MOH conducted an agreement that includes free treatment initiation for a number of patients, in addition to collection of clinical data.
Likewise, the agreement with one of the companies for SMA, very high cost drug, where selective reimbursement is done on the basis of clinical outcome or clinical characterization of the patients. Other agreement is the familial hypercholesterolemia agreement. The drugs in this class are very costly, and there is uncertainty in the outcomes. So the agreement involve free treatment initiation for a number of patients, price volume discounts in the first 3 years to reduce the budget impact, and continuous assessment and monitoring of clinical outcomes every 3 months. So more about managed entry agreement in our country. As you can see, there is a continued interest in these kinds of agreement from both payers and manufacturers to overcome the challenge of sustaining access in the era of innovative medications and high-cost medications, limited budgets as well. However, despite clear implementation challenges, there is a growing tendency, as I said, toward these agreements, and it is also believed that the newly established Health Technology Assessment Center will bring more clarity and shape the concept of managed entry agreements in the country. This is an example of local study that was done by the HTA initiative or advisory committee. It aimed to investigate the current managed entry agreement activity in our country and explore the challenges encountered when implementing such agreements. So this is an explanatory sequential mixed method approach. There was quantitative data that was collected on managed entry agreements, followed by qualitative semi-structured interviews with different stakeholders, mainly from pharma companies. The questionnaire identified 25 agreements in Saudi Arabia since 2010. And as you can see, financial-based agreements were more prevalent than outcome-based agreement at 44% versus 32% respectively, and the rest were agreements that was not clear. Stakeholders showed in this study positive attitudes toward managed entry agreements, valuing their benefits in facilitating the market entry for costly and innovative medications. However, the main challenges included data availability, administrative and financial burden, lack of expertise and confidentiality, and lack of clear regulations. So I summarized here most of the barriers that from the study and from our experience in our country. So there is lack of policy framework, lack of confidentiality, which make companies afraid of or discouraged to do this agreements, lack of expertise, lack of data and familiarity with managed entry agreements, high execution costs, and most importantly, challenges in identifying meaningful outcomes. Sometimes also manufacturers will be prepared with higher price because they know that MOH, for example, will ask for managed entry agreement. And also the fragmented system that we have in our country, which is a challenge in terms of collection of data. So this is my last slide, the suggested solutions for the difficulties in execution of managed entry agreements: clear governance, involvement of all stakeholders, transparency and confidentiality, at the same time having clearly defined outcome metrics and timelines, more investment on data infrastructure, and to have a clear policy framework. Thank you for listening, and I will be happy to answer your questions. Thank you. شكرا لجمال البرزنتيشن عن ستادي اكسبيرينس. دلوقتي معانا اخر برزنتيشن هتكلمنا على
نشيل ده خلاص ده 99%. فين اللاتيني؟ 12 أنا بعتذر لكم والله عشان انا ثالث مره ابقى معاكم النهارده يعني اكيد زهقتوا مني يعني، بس يعني حابين بس ان احنا نشير معاكم الاستاديز اللي احنا عملناها والريزلتس مين يعني اللي احنا طلعنا بيها. فيعني بجد بعتذر لكم يعني والله مش مقصوده خالص، بس يعني هي جت كده صدفه يعني. تمام. النهارده هنتكلم على الارلاتينب. الارلاتينب ده يعني دواء بيستخدم في اللون كانسر. خلينا نبريزنت بقى يعني الاستادي نفسها اتعملت ازاي والريزلتس اللي احنا قدرنا ان احنا نطلع بيها. مينلي طبعا الدراسه دي زي اي دراسه لازم يكون معانا فيها اكسبرت بانل، لازم يكون معانا اوريدي ناس كلينيشنز اكسبرتس هم اللي يدونا الفيدباك واللوكال براكتس اللي احنا بنبني عليه اي ايكونوميك ستادي سواء كوست افكتفنس او بادجت امباكت ستادي. طبعا مين هنا كان معانا دكتور ناصر الهلوبي، دكتور ايهاب مصطفى، دكتور علا خورشيد، دكتور محسن مختار، دكتور عثمان منصور. يعني كان ده البانلست مين اللي كان شاركوا معانا في الدراسه، وكانوا يعني بصراحه ما بيبخلوش علينا باي فيدباك او باي يعني لوكال براكتس كنا محتاجينه مين يعني. طيب خلينا نتكلم على اللون كانسر او النون سيل سمول لون كانسر. هو دي مينلي التارجت بوبيليشن بتاعتنا. لو احنا يعني عايزين ندي كده بريفنج على اللون كانسر، هو الليدنج كوز اوف ديث. يعني دايما بيتعرف كده ان اللون كانسر ده هو الليدنج كوز اوف ديث اوف كانسر ديث وورلد وايد. كمان هو السكند ليدنج كوز اوف كانسر ريليتد ديث افتر بريست كانسر، بالذات بقى في الومن لو احنا بنتكلم على الومن نفسهم يعني. وكمان اكتر يعني الريسك بيبقى عالي اكتر في الميدل ايست كانتريز. طيب مهم قوي كمان ان احنا نعرف البيردن بتاع الديزيز ده شكله عامل ازاي. يعني نقدر نقول ان في دراسه يعني مين اتكلمت وقالت ان 18 بليون يو اس دولار دي بس يعني كانت يعني مين دي دراسه اتعملت في 2018 وكان ده الكوست لللون كانسر باي 2020. كمان الكوست اوف لون كانسر لو احنا بنتكلم مثلا في دوله زي تشاينا 90% منهم بيبقى دايركت كوست، ونقدر نقول ان 98% دايركت ميديكال كوست و2% بس هي اندايركت كوست، which is برضو معناه ان معظم الدايركت ميديكال كوست بيروح للكومبليكيشنز وبيروح للبروجريشن اللي اوريدي بيحصل مع البيشنت يعني. وكمان يعني دايما الليتريتشر بيقول لنا ان دايما بالذات اللون كانسر ده الكوست بتاعه هو دايما دبلينج افري يير، يعني افري يير بيبقى فيه دبلينج مينلي لللون كانسر نتيجه بقى الكومبليكيشنز ونتيجه البروجريشن اللي بيتعرض لها مينلي البيشنت يعني. عايزه اقول لكم ان اللون كانسر في مصر تقريبا نقدر نقول ان 5.9% ده البريفالنس اوف اللون كانسر في ايجيبت، ده اكوردنج برضو لدراسه كانت اتعملت في سنه 2018. حوالي نقدر نقول من 6045 حاله دي ده الانستنس او حاله جديده لللون كانسر برضو كانت في دراسه اللي اتعملت في سنه 2018. طبعا مين هنا الميلز اكتر شويه من الفيميلز بالذات لما نيجي نتكلم على البريفالنس اوف اللون كانسر. ولما نيجي بقى نتارجت اكتر البوبيليشن بتاعتنا اللي هي مينلي الاي جي اف ار ميوتيشن بوزيتيف، دي ميوتيشن معينه بتحصل لللون كانسر بيشنت. لو هو اي جي اف ار بوزيتيف ميوتيشن دي بنتكلم في حوالي 17.5 ل 22%، يعني ده كنسبه من الاي جي اف ار بوزيتيف ميوتيشن اللي ممكن انها تحصل مع اللون كانسر. طيب عندنا دواء جديد اسمه الارلاتينب. الارلاتينب ده مينلي هو ابروفد طبعا وليه الكلينيكال ترايلز بتاعته، هو مينلي ابروفد في النون سمول سيل لون كانسر. طبعا هو اثبت الفعاليه بتاعته بالذات في الميتاستاتيك بيشنتس او بعد ما هم يكونوا اوريدي اكسبيرينسد وان كيموثيرابيوتيك ريجيم. كمان اثبت برضو الكلينيكال ترايلز ان السب جروب ان
ان الارلاتينب بيشتغل اكتر على سب جروب اوف البيشنتس اللي هم مينلي الاي جي اف ار بوزيتيف ميوتيشن، والبيشنتس كمان اللي ما لهمش هيستوري او يعني مينلي اللي هم مينلي ما لهمش هيستوري للسموكينج، يعني لان السموكينج طبعا يعني اذا يعني فيري يعني important risk factor بالذات في اللون كانسر. الاوبجيكتيف بتاع الدراسه دي ايه؟ احنا كان هدفنا ان احنا نشوف البادجت امباكت، اوكي، ودي مختلفه تماما عن الكوست افكتيفنس ستادي. يعني دايما لما بنيجي نتكلم على البادجت امباكت اناليسيز دي ليها اوبجيكتيف مختلف تماما عن الكوست افكتيفنس ستادي. هنا احنا كنا مين عايزين نقيس البادجت امباكت اوف الارلاتينب، ده انترفنشن دواء جديد فيرسس الستاندرد اوف كير. مين هو الستاندرد اوف كير؟ اللي هو الكيموثيرابي، اوكي، وعندنا برضو انذر كومبيتيتور اللي هو مينلي الجيفاتينب. فقارنا الارلاتينب ده فيرسس الستاندرد اوف كير وفيرسس مينلي كمان الجيفاتينب في الناس اللي عندهم اي جي اف ار بوزيتيف ميوتيشن في النون سمول سيل لون كانسر. طبعا احنا اعتمدنا على التارجت بوبيوليشن اللي موجوده في الكلينيكال ترايلز دي، مش زي اللي احنا عملناها مثلا في الستروك اللي احنا اتكلمنا عليها الصبح. في الستروك احنا خدنا داتا حقيقيه من بيشنتس موجودين جوه جامعه عين شمس تخصصي او مستشفيات جامعه عين شمس بقى عامه. احنا هنا اعتمدنا على داتا موجوده من الكلينيكال ترايلز بس كانت فاليديتد باي اكسبرت بانل. يعني كان معانا الاكسبرت بانل اللي انا يعني قلت اساميهم من شويه، دول مينلي فاليديتد داتا بتاعه الافيكاسي والسيفتي بالذات. طبعا لكن الكوست والريسورس يوز مينلي خدناهم هنا من مستشفيات وزاره الصحه كلها، يعني كانت كذا مستشفى مش بس يعني وزاره الصحه، لا كمان بنتكلم على تامين صحي، على نفقه الدوله، على امانه المراكز. يعني خدنا كولكتيف داتا من ديفرنت هوسبيتالز، يعني ده ريجاردنج الكوست والريسورس يوز. لكن الافيكاسي والسيفتي مينلي اعتمدنا على الدراسه اللي موجوده في الليتريتشر. يعني السورس اوف داتا زي ما قلنا خدنا الداتا من الليتريتشر وخدنا الكوست دي نفسها خدناها من مستشفيات اوريدي يعني في ريال جراوند او اوريدي موجوده عندنا هنا في نفس البلد. يعني الماركت شير عملناه مين هنا استيميتد اكوردنجلي الويلنجنس تو باي او الويلنجنس بتاع الكومباني نفسها ان هي تادوبت الدواء ده. ساعات كتير بيكون عندنا دواء جديد، الدواء الجديد ده يعني استحاله الشركه تقدر تغطي 100% من البوبيوليشن، فبتدخل بماركت شير معين، بتدخل بماركت شير جرادولي كده لغايه ما تقدر يعني تبقى هو ده بالنسبه لها الاوبتيمم شير اللي تقدر ان هي تاخد بيه البيشنتس اللي تقدر ان هي تعالجهم بالشكل الصح. فالماركت شير مين اعتمدنا عليه according to الكومباني through 2 years او مينلي تايم هورايزون بتاعنا في الدراسه دي كان على سنتين. فكان عندنا مينلي كوهورت بيزد ايكونوميك اناليسيس، عملنا كوهورت بيزد ايكونوميك اناليسيس وخدنا الداتا دي من الكلينيكال ترايلز، عملنا لها حاجه اسمها سرفايفل اناليسيس. يعني مش عايزه ادخل ان ديتيلز يعني، بس السرفايفل اناليسيس دي بتكسترابوليت الداتا اللي موجوده في الكلينيكال ترايل. يعني كاني خدت نفس الداتا وعملت نوع من الانديفيدواليزيشن للداتا دي من الكلينيكال ترايل وطبقتها على ارض الواقع وعملت سيميوليشن بالشكل ده. طبعا خدنا بقى حسبنا الكوست بتاع البروجريشن، حسبنا الكوست اوف البروجريشن فري، وحسبنا كمان الكوست اوف الدث. كل ده كان معانا في الدراسه علشان تو ريفلكت اوريدي اللي بيحصل على ارض الواقع. يعني الكلينيكال ترايل اللي احنا خدناها هي اوبتيمال ترايل، ودي طبعا منشوره في النيو انجلاند جورنال اوف ميديسن. فطبعا دي برضو من ضمن يعني الدراسات القويه مينلي، يعني هي اوبن ليبل راندومايزد اوبن ليبل ستادي اتعملت في 22 ميديكال سنترز ان تشاينا. طبعا احنا هنا بنقارن تو كومبيتيتورز، يعني بنقارن الارلاتينب بالجيفاتينب وبنقارن الارلاتينب بالكيموثيرابي. فكل كلينيكال ترايل خدنا منها الداتا بتاعت الدواء ده. يعني خدنا لما بنقارن الارلاتينب بالجيفاتينب خدنا الداتا بتاعت الجيفاتينب من دراسه مختلفه عن الدراسه الثانيه اللي لما كنا بنقارن الكيموثيرابي بالارلاتينب. فالديبندز على البرودكت اللي عندي والديبندز على الداتا اللي عندي عشان اقدر اخد منها الداتا بالشكل ده. طيب عندنا كمان taken into consideration طبعا الموست كومن سايد افكتس. يعني حسبنا الموست كومن سايد افكتس بتحصل بنسبه قد ايه according برضه للليتريتشر داتا، وات ذا سيم تايم برضه حسبنا المانجمنت كوست للموست كومن سايد افكتس دي.
وبرده لو في اي بقى سايد افكتس ممكن تؤدي ل مثلا فور اكزامبل هوسبيتاليزيشن او بتمباكت البيشنت كواليتي اوف لايف برضه كانت تيكن انتو كونسيدريشن. وطبعا مين هنا يعني قدرنا ان احنا ناندفيدواليز البيشنت داتا عن طريق الاكسترابوليشن اللي احنا عملناه في الكلينيكال ترايلز. طبعا حسبنا الدايركت ميديكال كوست بس ما حسبناش الاندايركت كوست، اعتمدنا اكتر على الدايركت ميديكال كوست لان احنا هنا يعني كان هدفنا بس نوصل مسج معين. هو ممكن انا تو انكلود الاندايركت كوست بس هو في الاخر انا عايزه برضو اكوميونيكيت مسج معينه للباير، فهي مين اللي عايزه اعتمد بس على الدايركت ميديكال كوست في الفاليو كوميونيكيشن بتاعتي. طيب التايم هورايزون بتاعنا كان سنتين. زي ما قلنا الكوست مين كان اكستراكتد من ديفرنت سورسز، من مستشفيات وزاره الصحه، من التامين الصحي، من نفقه الدوله. خدنا الافريج كوست لكل الاماكن دي علشان نقدر نوصل ليه او نقدر يعني نجنرالايز الريزلتس بتاعتنا على معظم الاماكن دي. خدنا الكوست اوف سايد افكتس مانجمنت دي برضو حسبناها تيكن انتو كونسيدريشن اكوردنج للبروبابيلتيز اوف السايد افكتس دي انها تحصل بنسبه قد ايه. فيعني مين اعتمدنا على البروبابيلتيز الموجوده في الكلينيكال ترايلز وحسبناها طبعا بير سايكل او بير مانث، يعني بير فتره معينه عشان اقدر ان انا احولها في الاخر لفلوس. الريزلتس بتاعتنا بقى احنا كانت تارجتد حوالي 3000 prevalent patients with non-small cell lung cancer with EGFR positive mutation. ده كان التارجتد population بتاعتنا ودي كانت النمبر اوف patients اللي احنا مين اللي بنعالجهم. طيب لما جينا قارنا الإيرلاتينيب بالكيموثيرابي which is طبعا الكيموثيرابي ارخص بكتير من الإيرلاتينيب، حسبنا حاجه اسمها الدايركت كوست او الدايركت دراج كوست والنون دراج كوست. عندي الدراج كوست هنا تمام، انا هنا بتكلم على سعر الدواء بس، سعر الادويه، الدوايين كده قصاد بعض، الإيرلاتينيب فيرسس الكيموثيرابي. اوكي، فدي اسمها دراج كوست بس. فانا هنا لما جينا حسبناها زي ما حضراتكم شايفين هتلاقوا ان هي اعلى شويه وده شيء طبيعي طبعا من without الإيرلاتينيب او اعلى من الكيموثيرابي. طيب لما جينا حسبنا بقى الميديكال كوست اللي هي النون دراج كوست. يعني ايه نون دراج كوست؟ اللي هي الكوست اوف سايد افكتس، كوست اوف كومبليكيشنز، اللي هي الكوست اوف بروجريشن، كل ده بيتعرف تحت اسم الميديكال كوست. لقينا ان الميديكال كوست اهو زي ما حضراتكم شايفين 267 مليون جنيه قصاد الكيموثيرابي بيعمل 294 مليون جنيه. فده طبعا هو سيفنج، يعني هو بيقلل عن الكوست اوف الكيموثيرابي. لما جينا جمعنا بقى الاثنين مع بعض وهو ده الصح وهو ده اللي احنا المفروض نعمله في اي ايكونوميك ستادي او في اي ايكونوميك ايفالويشن، بنحسب الدراج كوست والنون دراج كوست وبنكومباين ده وبنريبورت في الاخر للبيرز التوتال كوست. التوتال كوست عندي كان 340 مليون جنيه للإيرلاتينيب فيرسس 359 مليون جنيه للكيموثيرابي، يعني برضو اقل من الكيموثيرابي. عشان كده كان عنوان البرزنتيشن بتاعتنا ان ممكن يكون الانوفيتيف تريتمنتس او ممكن يكون الإيرلاتينيب ده ممكن يكون كوست سيفنج عن الكيموثيرابي. ناس كتير بتفتكر لا ان الكيموثيرابي ارخص، الكيموثيرابي اقل في التكلفه. ليه؟ لان هم بيبصوا بس لسعر دواء قصاد دواء، لكن مش بيبصوا على مينلي الكومبليكيشنز اللي بتحصل، مش بيبصوا على السايد افكتس، مش بيبصوا على البيشنت اللي بيعاني من توكسيك سايد افكتس تاثر على شغله، تاثر على حياته، تاثر على الكواليتي اوف لايف بتاعته. فكل ده مينلي يعني في الاخر ده كمان لو حسبناه هيبقى برضه worth money، او يعني في الاخر اقدر احوله لفلوس. بس احنا مينلي كان تارجتنج بس الدايركت ميديكال كوست او مينلي الكوست بقى والكوست اوف هوسبيتاليزيشن، كل ما يخص الدايركت ميديكال كوست. لكن لو كنا حسبنا كمان الاندايركت كوست وحسبنا كمان الانتانجبل كوست بيحصل للبيشنتس دول، كان كمان طلع مور اند مور بادجت سيفنج عن الكيموثيرابي. طيب زي ما حضراتكم شايفين الفيجر ده بيقول لنا برضو قد ايه هو، يعني لما جينا حسبنا بقى التوتال كوست لقينا ان هو بيوفر 18 مليون جنيه فيرسس الكيموثيرابي. لما نيجي نحسبها بير بيشنت بير مانث، ده دايما الريزلتس او الاوتبوتس اللي بتبقى ريبورتد باي اني بادجت امباكت اناليسيس، هنلاقي ان هو بيوفر للبيشنت الواحد في المانث الواحد 250 جنيه. طيب دي كانت الريزلتس قصاد الكيموثيرابي. تعالوا نبص كده بقى للريزلتس فيرسس الجيفاتينيب.
هنا المفروض ان الجيفاتينيب يعني مفيش فرق كبير في الافيكاسي ما بين الارلوتينيب والجيفاتينيب، يعني معظم الدراسات قالت ان في فرق بسيط في الافيكاسي والسيفتي ما بينهم. الارلوتينيب طبعا هو ارخص بكتير، اقل في الكوست من الجيفاتينيب، فعشان كده لما جينا حسبنا الدراج كوست بس لوحده لقيناه ان هو اوفر من الجيفاتينيب. لما جينا كمان حسبنا بقى الميديكال كوست which include the cost of hospitalization, complications, side effects، كل ده لما جينا حسبناه طلع برضو ان ستيل هو ارخص، برغم ان هو يعني فرق بسيط ما بين الافيكاسي والسيفتي ما بينهم، بس ستيل برضو هو لان طبعا هو الادد فاليو للارلوتينيب كانت اكتر، او الادد افيكاسي والادد سيفتي للارلوتينيب كانت اكتر، فطلع ان هو بيسيف ماني ان كومباريزن تو الجيفاتينيب. لما جينا جمعنا مع بعض لقيناهم ان هم 224 مليون versus 236 مليون. تمام؟ ده برضو according للماركت شير اللي ممكن ان هي تقدر تعمله الشركه، تقدر ان هي تادابت. اوكي؟ يبقى هنا لما نيجي نقول ان الارلوتينيب versus الجيفاتينيب لما اجي اقارنهم قصاد بعض هلاقي ان هو وفر 12 مليون جنيه برضو على السنتين دول. اوكي؟ برضو بير بيشنت بير مانث هتطلع لي 166 جنيه بير بيشنت بير مانث للمريض الواحد في الشهر الواحد. طيب عملنا another scenario which is ان احنا قلنا ان احنا هنادوبت الارلوتينيب 95% من الماركت شير بتاع الجيفاتينيب. قلنا ممكن الشركه يبقى عندها سيناريو ان هي تادوبت تماما او يعني تو ريبليس تماما الجيفاتينيب اللي موجود في الماركت. لما عملنا الماركت شير ده وقلنا ان ممكن ان الارلوتينيب يادوبت او يريبليس 95% من الشير بتاع الجيفاتينيب، لقينا ان هو بيوفر 69 مليون جنيه، مش بقى 12 مليون جنيه زي ما كنا. طبعا الديبندز على الماركت شير والديبندز على النمبر اوف بيشنتس، لقينا ان هو بيوفر 69 مليون جنيه. دي طبعا الريزلتس بتاعت السنسيتيفيتي اناليسيز، مينلي احنا كنا فوكسنج على السنسيتيفيتي اناليسيز، ومينلي دايما بتتعمل بعد اي هيلث ايكونوميك ستادي او بعد اي بادجت امباكت اناليسيز عشان توريني ايه اكتر حاجه ممكن تاثر على الريزلتس بشكل مختلف. لقينا ان لما نيجي نقارن الارلوتينيب فيرسس الكيموثيرابي اكتر حاجه بتاثر على الريزلتس هي النمبر اوف البيشنتس طبعا which translate into cost في الاخر. تمام؟ ولقينا لما جينا قارنا الارلوتينيب بالجيفاتينيب لقينا ان مينلي الماركت شير هو برضو اكتر حاجه ممكن تاثر على الريزلتس بشكل مختلف. دي كانت الريزلتس للسنسيتيفيتي اناليسيز which برضو يعني validate our results ومينلي بتهايلايت الروبستنس بتاعت الموديل بتاعنا. So in conclusion we can say that ان الارلوتينيب is a budget saving option compared to الكيموثيرابي والجيفاتينيب بالذات في الادفانسد نون سمول سيل لانج كانسر with الاي جي اف ار بوزيتيف ميوتيشن في الايجيبشن سيتنجز، في الناشونال ايجيبشن سيتنجز. الكوست سيفنج ده يعني associated with ايه؟ هو المفروض associated و attributed to السايد افكتس اللي بتحصل مع الكيموثيرابي، الكومبليكيشنز والبروجريشن اللي avoided مع الارلوتينيب. تمام؟ ف يعني thank you for paying attention و your questions are welcome. شكرا.
I really enjoyed the presentation, especially the presentation of Bernard. وبصراحة هو يعني عمل لينك كده عندي ما بين البرزنتيشن ده والبريفيوس برزنتيشن بتاع حضرتك بتاع الكيس، وازاي الموديل ده كان مبني على الداتا بتاعت الاوتكمز من كلينيكال ترايلز ببلش بره، while الكيس كان بيست على real world evidence هنا في مصر. فاي ثينك ده بيهايلايت فيري امبورتنت ايشو، ازاي احنا نقدر ندعم الكلينيكال ترايلز والريسيرش ان جنرال في مصر as a gold standard evidence اللي على اساسه هنكتب economic valuation. I think this is and this was a very important take-home message. أضيف زي الأمثلة اللي أنا ذكرتها، إحنا كناس بتشتغل خدمة سواء ممارسات ممثلة للمجتمع المدني بيكون في كذا معيار، مش بس زي ما قلنا القيمة المالية ده جزء طبعا أساسي في الميزانية محدودة في الآخر بالتبرعات، لكن التأثير بتاع الدولة سواء زي على صحة الفرد بشكل مباشر زي كل الأمثلة اللي قالوها الدكاترة، أو على الاقتصاد العام بتاع الدولة والاقتصاد بتاع الأسرة نفسها. لما زي الأمثلة اللي شرحتها المريض مش قادر إن هو يشتغل، ولا الحد الكير جيفر اللي موجود معاه في البيت قادر إن هو يرعاه ويشتغل في نفس الوقت، فبتبقى والأطفال غالبا ما بيروحوش المدارس بانتظام، فبتتكلم في أسرة كاملة حصل تغيير كامل في شكلها الاجتماعي وفي تاريخ حياتها، مش مجرد حدث عابر، الأمر بيبقى مستمر. فده بيكون وضع هام بيضطر طبعا للأسف إن نتيجة في الآخر لمحدودية الميزانية بتاعت التبرعات إن إحنا ناخد كل العوامل دي بالإعتبار. يعني لو حد سنه أصغر شوية ممكن تبقى فرصة استجابته أحسن، وكمان فرصة إن أسرته ممكن تتغير بشكل أسرع، يبقى عنده أطفال، عنده مسؤوليات، هو بيشتغل، هيبقى عضو فعال في المجتمع، فبيكون ده الوضع العام للأسرة عامل فعال في اختيار الدولة. ممكن ده شوية مختلف عن الدكاترة بيركزوا عليه، لأن الناحية الطبية أو الصيدلية بتبص بشكل عام بحث على تأثير الدواء على المريض، لكن إحنا كمجتمع مدني بنبص الميزانية دي لو راحت للأسرة دي مش بقى للمريض، لو راحت للأسرة دي هتعمل تأثير قد إيه؟ ولو راحت للأسرة دي هتعمل تأثير قد إيه؟ فهقول مثال تاني مش عايزة أطول على حضراتكم، مرضى مثلا الشريان الرئوي، ارتفاع ضغط الشريان الرئوي اللي بيكونوا مرضى بتنزل الدواء بتاعتهم عالية نسبيا مش رقم قليل خالص شهريا، لكن كتير منهم بيكونوا مرضى شباب ما بيقدروش يمشوا أكثر من 100 متر. بس خلاص هي الحياة وقفت وحياة الأسرة كاملة وقفت. لما أنا بوفرهم العلاج حتى لو تكلفة معينة أنا بنقله في منطقة ثانية هو والأسرة بتاعته كاملة، وببص ليه تقييم حتى بشكل استثمار بحت. المبلغ اللي دفع في العلاج الشهري ده غير المنحنى بتاع المريض بتاع الأسرة قد إيه، وكمان ساعده إن هو يعيش فرصة عمر أطول، مش بس إن هو يبتدي يتحرك، مش مجرد واحد بيمشي. أنا خليك أنا بقول كده إذا حضرتك بتكلمني طبعا أنا عرفت مثال مش عارفين تعيين مسؤولين وزارة الصحة ولا طبعا احنا معانا النهارده الدكتوره مروه مديره الصيدليه، وفي زمايلنا مديرين في الادارات الطبيه، مدير مركز علاج الاورام ومدير القطاع الطبي. يعني الحمد لله لما ابتديت ما كانش معايا دلوقتي في حوالي 15 دكتور. هو طبعا في حاجه مهمه هو احنا برضه بنفكر في حاجه كنت بتتكلمي عنها لما بنفكر في الجانب العلمي، لكن جزء كبير من الجانب العلمي حتى في الايكونومكس كنا بنتكلموا عن الفاليو بيست، والفاليو ده جاي من العيان يعني بيشنت سنتر، والبيشنت سنتر بس هنا صاحب الدكتور وليد برضه هيتكلم على البيشنت سنتر بس قدام شويه، بس ريسبكت البيشنت فاليوز اند ريفرنس ده مهم جدا نفكر فيه. يعني البيشنت ساتسفاكشن يعني واحنا بنختار الدواء برضه، يعني هل الدواء ده نروح نتكلم على جوده حياه المريض، الكومبلاينس بتاع العيان يقدر يستخدمه ولا لا، هيز بي ويلنج اور ايبل تو يوز ات اور نوت، البيشنت اكسبكتيشن ايه، ودي مهمه جدا ان احنا نقدر يعني نتفق مع العيان وهو بيدي العلاج على his patient expectation regarding the medication choice
ودلوقتي في ناس كتير جدا في مختلف المجالات بتتكلم عن البيشنت جيرني والميديكيشن اكسبيرينس. دي من الحاجات المهمه جدا اللي احنا يعني النهارده اتكلمنا عليها. احنا اتكلمنا على الاكسس والريتش، واتكلمنا على الفاليوز، واتكلمنا على يعني كل الايكونوميكال فاليوز وكمان السستينابيلتي. فدي يعني شكرا جدا لكم ان احنا النهارده ناقشنا كل الحاجات دي. بس مهم جدا برضه كل واحد قاعد يفكر لما يروح بكره الشغل، يعني الصيادله زمايلي كتير اللي قاعدين هنا لما يروح بكره الشغل ايه الحاجات اللي هيعملها من الكلام اللي هو سمعه. يعني دي اهم حاجه بالنسبه لي، ان هو ازاي يقدر يبتدي يوفر الدواء للعيان. احنا النهارده انتوا ساعدتوا كتير جدا في ان انتوا وردوا له ازاي الجفرنس اللي موجود، وازاي التولز اللي موجوده، وازاي يستخدم الايكونوميك تولز ان هو يقدر يزود الاكسس للعيان بتاعه. كمان النهارده اتكلمنا عن حاجات كتير جدا لها علاقه بالمانجمنت اكسس اجريمنتس والحاجات دي كلها. طبعا دي هتساعد الصيدلي انه يوفر علاج يعني افكتيف وافيشنت للمرضى. شكرا جدا ليك. حابب اعتذر بس لو اي حد عشان دلوقتي مش ان شاء الله ممكن برضه بس ممكن نسال دكتور احمد خليفه الاداره جايبه للسيشن. شكرا ليك. بدأ الدكتور وليد عبد الرحمن والدكتورة مي عشان يسلموا الجوائز. بس دقيقة على الشاشة. دكتور أنا طبعا دكتور محمود رمضان يعني يقدم أو يعني يسلم الجائزة للمكرمين من أمانة المراكز. أول اسم كان معانا دكتورة نيلين جابر حديدي. دراما عاطف عبد الكبير.
دكتورة رانيا سيد إمام كامل. دكتور أحمد عبد الغفار. التكريم بقى التكريم دكتورة أميني بقى. أميني هي طبعا هتسلم الجائزة للدكاترة الأوساط في المستشفيات الجامعية. معانا الدكتورة أميرة محمود محمد حافظ. هذا السيد محمد كشك. دكتورة ميري عبد إبراهيم. تكريم المعاهد التعليميه الدكتوره سحر الله كان المفروض تبقى معانا، بس هي يعني اعتذرت للاسف، يعني جالها كده يعني تعب مفاجئ. فاحنا هنقول الاسامي وطبعا الدكتوره اماني هتقوم بتسليم الجوائز. يعني دكتوره فاطمه ابراهيم فتحي عن فريق مستشفى الاحرار. دكتور أماني حسن. يا دكتور دكتورة هبة علي عبيد.
دكتورة نرمين الشناوي. دكتورة منى عبد الخالق سليم. تقريبا اسمه ايجيبت شابتر للثلاثه المتميزين دكتوره مي الجزار. دكتورة مروة صلاح. دكتورة هدير شهاب. هو لافت النظر ان الثلاثه المتميزين في المستشفيات الجامعيه، فيعني دي برضه حاجه تفهم. الثلاثه اللي فازوا بالاتش تي اي فellowship بروجكتس كانوا من ثلاث مجموعات متميزين جدا، هم كانوا تيم وورك يعني كلهم مع بعض. اول بروجكت فاز بالتكريم دكتوره اسماء بدوي. التيم الثاني او البروجكت الثاني اللي فاز معانا برضه دكتور محمد موسى. البروجكت الثالث الاتش تي فellowship دكتوره منى محمود ابو السعود. طبعا التكريم ده بيحصل كل سنه للثلاثه المتميزين والاماكن اللي هي حابه انها تفرح بيه الناس اللي فعلا بتتعب وبتشتغل بالذات في الوقت اللي كان حاصل وقت كورونا، وقت ما كل الناس قاعده في بيوتها. الثلاثه كانوا بينزلوا وبيشتغلوا وبيدوا بمنتهى العطاء ومنتهى يعني الحب والوفاء يعني. بشكركم جميعا ومعانا بقى السيشن الثالث ان شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص يا شباب. مساء الخير جميعا. طبعا انا عارف ان دايما بنعمل سيشن بتكون الناس كده يعني ايه خلصت، لكن ان شاء الله تكون سيشن كويسه لان الناس الموجودين ناس محترمين جدا وبيسمعوا منهم خالص. الدكتوره جيهان كانت بتقول ملحوظه انا لاحظت حاجه بالاضافه اليها ان اللي قربتهم حرف التدريب كانوا 99% فيميلز مش كده؟ واظن واحد بس طلع حضرتك اظن بس كسرت القاعده يعني. بس حاجه ظريفه يعني على الاقل في كده كومبيتيشن. معلش دي اخر جلسه وممكن تبقى تقيله شويه بس يعني برضه كل الكوفي بريك قللت الهايبوكلايسيميا حبه ما كنتش مكتشف. انا اعرفه بنفسي الاول اللي ما يعرفنيش. انا الدكتور احمد عبد السلام بروفيسور في الفارماكولوجي في طب عين شمس. لكن من كتر احتكاكي بالصيادله فانا جوايا صيدلي برضه. بالاضافه ان بنتي صيدليه كلينيكال فارماسيست من زمان كانت خلاطه عندي. اول حاجه هعملها ان شاء الله ان انا هقدم لحضراتكم الشير بيرسونز المحترمين بتاعت السيشن دي. اولهم بترتيب الاسماء اللي مكتوبه قدامي. استاذ الدكتور محسن جورج تكنيكال ادفايزر للتامين الصحي الشامل. استاذ الدكتوره رندا الدسوقي في الاتش تي اي ديبارتمنت في اسمها ايه؟ الشغل الموحد. كله شامل موحد كده عماله تلخبطوا معايا. الدكتور ياسين سلام من الجزائر برايسنج ريجولاتوري افيرز، وبروفيسور حمدي داوود بابليك ميديسن سويس كانال يونيفرستي. يا ريت الدكتور ياسين والدكتور حمدي يتفضلوا هنا اللي هم تشير اوكي فيري. عايز اقول بس انه الشير بيرسونز هيقدموا سبيكر ان شاء الله. في اخر السبيكر يخلصوا هعرض سؤال على البانلست
ونجاوب مع بعض من حضراتكم ويبقى في شيرنج في الراي بيننا وبعض. اتفضلوا حضراتكم. شكرا جزيلا. مساء الخير جميعا. يعني سعيد طبعا ان اهلا بالاستاذه الدكتوره رانيا عفيفي استاذه التكنولوجي في كليه طب جامعه حلوان. الدكتوره رانيا is going to introduce talk about clinical and economic burden of chronic lymphocytic leukemia and acute myeloid disease. اتفضلي يا دكتوره رانيا. مساء الخير. أنا سعيدة جدا بوجودي وسط حضراتكم. My talk today is about the clinical and the economic burden of CLL and AML. Let me share with you my experience. As I was starting my clinical practice in the 90s من القرن الماضي يعني كان عيان CLL أكتر عيان ما حدش بيحب يشوفه. Nobody was interested in treating him because treating him with no intent to cure أو إن العيان يشفى made the physician really sad. But at the same time العيانين دول كانت therapeutic options are very limited, huge splenomegaly, a lot of symptoms, a lot of miseries, and a lot of complaints. As the year passed, I would say in the breaking time was in 2013 and 2014 في الASH meetings اللي غيرت اللاندسكيب بتاعت الثيرابي في السي ال ال وحولته من disease chronic incurable into a curable disease. وبدأنا نعالج العيانين with the intent to cure. Today, the CLL in 2021, 8 therapeutic options in London. We have a lot of therapeutic options, and therapeutic options الموجودين can either range من fixed dose duration ندي علاج لمده محدده لوقت محدد والعيان بعد كده يعيش عادي يعمل متابعه كاي تيومر او كانسر يا اما ياخد دواء until disease progression. So this leads us to the question, which is the ideal CLL therapy? ايه CLL therapy الايديال اللي احنا نحبذه؟ نحبذ ان هو يبقى highly efficacious، يبقى high efficacy low toxicity علشان العيان ما يوقفش العلاج و at the same time عشان العيان ما يحتاجش other intervention سواء hospitalization ما ندخلهوش في المستشفى كتير، ما يحتاجش نقل دم كتير، ما يحتاجش مضادات حيويه كتير، ما يحتاجش اجسام مضاده او IVIG كتير. ده اللي احنا بنشوفه في عيانين السي ال ال. وفي نفس الوقت fixed treatment duration مده محدده هنقدر نقول للعيان انت هتاخد العلاج ده للفتره سنه او سنتين وهتوقفه. ويلد هاي MRD نيجاتيفيتي. يعني ايه MRD نيجاتيفيتي؟ MRD نيجاتيفيتي ان احنا ما بنلاقيش التيومر على مستوى الجينز، وده بقت الترند الجديده في كل الديزيزز. واهم حاجه ان هو يبقى عنده نقدر يعمل كيور من اول كفيرست لاين. هنتكلم على المورانو ستادي. المورانو ستادي was published in 2018 واخذت عيانين اللي هم relapsed وريفراكتوري CLL. relapsed وريفراكتوري CLL يعني هو خد تريتمنت قعد فتره بعديه ارتد عليه المرض، اخذ تريتمنت ما استجابش عليه. العيانين دولت بتبقى نفسيتهم وحشه جدا، بيبقى الاوبشنز اوف تريتمنت لهم قليله جدا، وبيبقى احنا بنحاول نعالجهم بالياتيف او ان هو فتره يقضي بيها بس من غير سيمبتومز جامده، وبعد كده هو العيان ما قدمهوش هو. المورانو ستادي اخذت العيانين دولت وادتهم فيناتوكلاكس لمده سنتين، اول 6 شهور مع ريتوكسيماب، وبقيه السنتين او السنه ونص اللي فاضلين فيناتوكلاكس بس. واللطيف في الفيناتوكلاكس ان هو حاجه اورال، والحاجه الثانيه ان هو دي كومبيرد مع البندا ماستن ريتوكسيماب اللي هي كلها بارنترال او بتتاخد عن طريق الحقن. كانت الريزلتس ايه؟ كانت الريزلتس in the favor of venetoclax rituximab. ومن الجراف ده هنشوف الفرق in the difference ما بين الفيناتوكلاكس ريتوكسيماب والبنداماستين ريتوكسيماب في البروجريشن فري سرفايفل. يعني الوقت اللي المرض بياخده على
ما يرتد تاني او يبان تاني. ده الفكره بقى في ايه؟ ان هو العيانين دول كانوا evaluated at 2 years اول ما خلصوا العلاج، 3 years بعدها بسنه، 4 years و5 years. So let me remind you again ان احنا بنتكلم على عيانين الثيرابيوتيك اوبشنز بتاعتهم كانت خلصت، العيانين ده ارتد عليهم المرض او ما كانوش جايبين استجابه على العلاج، اديناهم 2 سنين علاج، وبعدها ب3 سنين احنا تابعناهم لقينا ان more than 35% nearly 38% ما عندهمش اي اعراض، ما عندهمش اي مشكله compared لتقريبا خدوا اللاين الثاني اللي هو بنداماستين ريتوكسيماب جالهم ارتداد في المرض على السنه الرابعه. لما نتكلم عن الاوفرول سرفايفل العيانين دول عملوا ايه؟ عاشوا ازاي او عاشوا قد ايه؟ هنلاقي برضو كان في فرق ما بين الاوفرول سرفايفل ما بين الخطين العلاج الفيناتوكلاكس والريتوكسيماب والبنداماستين، وكانت في صالح الفيناتوكلاكس حتى على المدى الطويل. يعني مش بس ان هم يعني كل ما الوقت بيزيد كل ما الفرق بيبقى في صالح الفيناتوكلاكس مع ريتوكسيماب. نتكلم بقى على الحاجه الجديده اللي احنا بدانا نشوفها وبدانا ايفالويت في العيانين دول. السي ال ال ما بقتش بس مجرد ان احنا بنشوف سبلين سايز او بنشوف السي دي سي او بنشوف العيان ده هو عنده هايبوجاماجلوبينيميا او العيان ده عنده انفكشن، لا السي ال ال بقت ديزيز اوف كيور. يعني احنا هنبدا ندور على الجينز اللي بتقول ان مش موجودين فبالتالي العيان ده كيور، اللي هي الام ار دي نيجاتيفيتي. هنلاقي فرق كبير جدا في الام ار دي نيجاتيفيتي ما بين الفيناتوكلاكس ريتوكسيماب والبنداماستين ريتوكسيماب، تقريبا اكثر من 62% فيرسز 13%. طبعا فرق كبير جدا. واللطيف ان ال 62% دول مش ام ار دي بس او ان هو الجين مش موجود، لا الجين ده مش موجود حتى على الماينس 4 لوج، يعني مش موجود حتى بكميات صغيره. لما نتكلم على السايد افكتس بتاع الكومبينيشن دي، الكومبينيشن ديت في الاول بتبقى 6 شهور دوايين وبعدها سنه ونص دواء لوحده، فبالتالي الجريد 3 و 4 اللي احنا هم بيدونا التوكسيستي اللي بتخلي العيان يجي لنا المستشفى، بيخلي العيان يسيك الميديكال ادفايس، بيخلي العيان يحتاج ان هو ياخد انتي بايوتيك، ياخد بلاد ترانسفيوجن. الفكره كلها ان مع كل ما فتره العلاج طالت كل ما التوكسيستيز دولت قلت اكتر. When you talk about the venetoclax economical value في الريلابس والريفراكتوري CLL، احنا تاني هنتكلم وهفكركم ان العيانين دول كانوا استنفذوا جزء كبير جدا من العلاج والمرض مرتد او المرض يعني ريفراكتوري لا يستجيب لعلاجات كتيره. هل احنا هنختار علاج ناخده مستمر ولا افضل لنا نديله حاجه فيكس ديوريشن؟ فبالتالي we will as physicians choose ان احنا ندي حاجه fixed duration therapy. ليه؟ والفكره كمان ان هي مش fixed duration، لا احنا عاوزين fixed duration تجيب deep response وتقلل البردن، سواء البردن بالنسبه للمريض او البردن بالنسبه للطبيب المعالج. نتكلم شويه health economics وهنتكلم على quality analyzed life years. لما عملوا الستادي دي لقوا ان الكيو اي ال وايز كانت اعلى بكتير في الفيناتوكلاكس ريتوكسيماب 6.3 versus الادويه اللي بعدها، سواء الابريتينيب اللي بيتاخد until disease progression العيان بيقعد ياخده لغايه لما المرض يبقى مستعصي قوي، وفيرسز ادويه ثانيه زي الاف سي ار اللي احنا عارفين ان هو ده اكتر حاجه بتتاخد في سي ال ال او البنداماستين ريتوكسيماب. وات ذا سيم تايم مش هنتكلم بس عن الكيو اي ال وايز، لا احنا هنتكلم كمان عن الكوست. الكوست في اول سنتين هو ده بالدولار بتبقى $154,000 تقريبا versus ادويه زي الابريتينيب بتعدي ال $250,000. وات ذا سيم تايم احنا ده كوست لسنتين وبيخلص. الادويه الثانيه until disease progression. وapart من disease progression في نقطه كمان ان الادويه في ادويه بتخلي البيشنت زي الاف سي ار بتعمل اميونيزيشن، العيان بيحتاج لما ياخد نقل دم بعد كده نقل الدم ده يبقى irradiated، فاحنا بنحمل على الهيلث
system irradiated products, blood products which we know صعب توفرها وفي نفس الوقت غلوها. في study لطيفه قوي كانت اتعملت على CLL patients اللي احنا هنعالجها. عشان نبقى متفقين CLL مرض مزمن، مش كل عيان بيجي في الاول بنقول له انت هتتعالج. في عيانين بيقعدوا متابعه 5 سنين لغايه لما يجي الوقت ان هو لازم يتعالج فيه. CLL 14 ستادي دي ستادي لطيفه جدا، خدت العيانين CLL من اول ما قالوا احنا هنعالج العيانين دول وبداوا يدوهم ثيرابي. ادوا الثيرابي ادوا بحاجه انتي CD20 اللي هو الاوبنتيزوماب او الجازايفا مع الفينيتوكلاكس 6 جرعات مع بعض، وبعد كده تكمله فينيتوكلاكس 6 جرعات ثانيين. وعملوا كومباريزن ما بين الكلورامبيسين او الكيوران والاوبنتيزوماب. الكاركترستيك اوف ذا بيشنتس عشان الستاتستكس كانت تقريبا متساويه، والفكره كلها كانت في البرايمري اناليسيس احنا نشوف بروجريشن فري سرفايفل، العيان ده هيرتد عليه المرض بعد قد ايه؟ لقينا ان it was in the favor of venetoclax obinutuzumab. at 4 years follow up من بعد ما العيان خلص still there was a better progression free survival regarding the venetoclax العيانين اللي خدوا venetoclax obinutuzumab versus اللي خدوا obinutuzumab ليكوران. نيجي نتكلم على ال MRD negativity تاني هعيدها because احنا we are changing the paradigm of CLL ان احنا بنغيره من disease اللي عنده شويه غدد هتروح، لا احنا مش هيبقى عندنا جينز اللي ممكن تسبب المرض. الفكره في ال MRD negativity كل ما نبطل علاج وال MRD negativity تكمل كل ما يبقى احسن which happened مع الاوبنتيزوماب والفينيتوكلاكس اكتر ما حصلت مع الاوبنتيزوماب او جازايفا الكلورامبيوسيل. السيفتي اوف ذا ستادي كانت اكتر حاجه فيها موجوده مشكله بالنسبه للعيانين النيوتروبينيا، ان هم ممكن يجي لهم التهابات متكرره وده كانت only in 6%. لما نتكلم على الايكونوميكال والبنفيت بتاع الستادي دي، احنا 9 out of 10 patients were progression free survival على سنتين، يعني ما كانش عندهم مرض في سنتين على الفينيتوكلاكس جازايفا كومبينيشن، وكان فرقها اكتر بكتير من اللي خدوا اوبنتيزوماب واليوكران. وفي نفس الوقت بعد 3 سنين 8 من 10 ما كانش عندهم اي مشاكل regarding الديزيز الاصلي. في الاخر نحب نقول ان احنا الفينيتوكلاكس it offers a deep response بتextend the progression free survival والديورابل ريميشن. يعني الديورابل ريميشن معناها ايه؟ ان احنا العيان يخلص العلاج بعدها بكام سنه نعمل له ايفالويشن نلاقيه still in MRD negativity. Talk about AML. ال AML before 2018 كانت يا اما يجيب ريسبونس مع اول سايكل او مع اول لاين اوف ثيرابي، يا اما فرانكلي تتكتب ان هو يبقى enrolled in a clinical trial. العيان ده ما عندوش امل غير ان هو الادويه الجديده اللي بينديفلوب ان احنا ندخله في الكلينيكال ترايل دي. الحال ده اتغير عشان ان الكارنت FDA ابروفل في 2018 ابروف فينيتوكلاكس مع اي كومبينيشن سواء الازاثايكلين، الديسايكلين او حتى اللو دوز RSC اللي هو بفلوس قليله جدا، وعملوا ستادي. والستادي دي كانت الفكره كلها في الكومبليت ريميشن. واللطيف في الستادي دي ان هي كانت معموله على جروب اوف patients that were not eligible ان هم ياخدوا الكيموثيرابي اللي هو في العزل اللي هو 3+7. ال 3+7 بروتوكول الAML بيخلي العيان isolated for almost 1 month وبيحتاج a lot of supportive care. في حاله ديت العيانين كلهم اللي هم مش قادرين ياخدوا البروتوكول دي فيت سو العيانين دول اساسا من الاول عندهم comorbidities او عندهم problems تخليهم يتمنعوا من العلاج الAML. في زمان كنا العيانين اذا كده we have no therapy for them بنقعد نديهم supportive treatment blood transfusion antibiotic antiviral antifungal a lot of hospitalization للعيانين دول. بس ايه اللي حصل؟ ان حصل CR مع الفينيتوكلاكس والاذر كومبينيشنز وصلت تقريبا ل 40% والسيفتي كانت عاليه جدا والافيكاسي of the combination was very tolerable.
So in AML احنا عايزين ايه في الاي ام ال؟ احنا عايزين حاجه جديده، ثيرابيوتيك اوبشن جديد للعيانين اللي هم مش قادرين ياخدوا الكونفنشنال ثيرابي اللي هم 3+7 اللي بيعمل a lot of side effects. وفي نفس الوقت عاوزين لما نديه مش بنبقى نديه اللي هو مش هيجيب نتيجه او ان هو بنديه بس عشان نبقى ادينا العيان حاجه، لا عاوزين نجيب complete response، والكومبليت ريسبونس ده بيجي في وقت قليل. مع الفينيتوكلاكس سواء الازاسايتيدين او الديسايتبين او حتى اللو دوز ار اس سي، العيان جاب نتيجه ودخل في السي ار بعدها بشهر ونص. دي حاجه كويسه جدا، ده معناه ان في شهر ونص بس من العلاج العيان ده هو was able ان احنا نديله بس سبورت ثيرابي في الوقت ده هو، وبعد كده العيان بقى disease free for some time. At the same time عشان نكمل الايكونوميكال بيردن بتوع عيانين الاي ام ال، العيانين دول بيحتاجوا a lot of blood transfusion، they need a lot of hospitalization لما بيجي لهم neutropenic fever او بيجي لهم fungal infection او بيجي لهم viral infections. So when we treat this وبنتريت وبنخلي مده العلاج او العيان يدخل في سي ار في شهر من شهر ونص لشهرين، احنا كده بنفيد العيان و at the same time بنرفع التكلفه عن ال health system. At the end, I would like to thank you. شكرا. Thank you very much. Very well presentation. وبعتبرها هي استكمال كمان للسيشن بتاع النوم تريتمنت. حقيقي لو حضرتك طلعت سؤال في الاول والسؤال يبدو بسيط جدا لكن معقد جدا. Which is the idea of treatment؟ كلمة حضرتك قلتيها في وسط الكلام وبعدين دخلتي حضرتك في الابحاث اللي اتعملت هو فعلا سؤال very complicated هو ما هوش فاكتور واحد اصلا في فاكتورز كتيره جدا. حضرتك اتكلمتي برضه على الديزيز اوف كيور، ازاي الهيد اوف الانوفيشنز دلوقتي بقت تجيب الديزيز اللي ما كانتش اوف كيور اصبحت ديزيز اوف كيور. في نقطه برضه مهمه حضرتك قلتيها one of the factors على البيردن اوف ذا ديزيز. It is not the burden of the disease on the patient. حضرتك قلتي هو الطبيب العالي. كلمه برضه مهمه يمكن هو العيان ما بيلاقيش قدامه غير الطبيب، فهو الطبيب مش عارف، ما عندوش اوبشنز يعني and this was our problem زمان يعني للاسف chronic disease. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Our next speaker. Our next speaker, Dr. Haj Sinawi, the Group Project Manager of ETA. She's going to present almost now the lesson here for COVID-19. تقريبا ما بيعملش في السلسلة. Good evening, doctors. يعني أنا مش هقدم نفسي، أنا دكتور قدمني. أنا Group Product Manager in EVA Pharma, responsible for oncology, hematology, and recently virology. يمكن حديث الساعة اليومين دول فعلاً على COVID-19 disease and coronavirus أو SARS-CoV-2. Actually, when we talk about coronavirus or a family of the viruses that can cause illness, common cold or SARS or MERS, so the same symptoms لأكثر من disease. In 2019, new coronavirus was identified as the cause of the disease outbreak that originated in China, Wuhan, وكانت السنة اللي فاتت. وكان اسمها كورونا فيروس ديزيز 2019 اللي هو حاليا اسم الديزيز COVID-19. Let's fix some exceptions. Corona is the virus, لكن الديزيز نفسه اسمه COVID-19. Some of the symptoms عامة للفلو أو COVID-19 are similar. It may be hard to be differentiated between symptoms عامة أو signs نفسها. So we are need tests أو lab tests to differentiate
نوع الديزيز نفسه ايه بالظبط. في مارش 2020 World Health Organization او ال WHO declared the COVID-19 outbreak as a pandemic. الكورونا فيروس ستراكشر طبعا انا مش هقول الستراكشر نفسه very difficult، لكن هايلايت على اخطر حاجتين اللي هي السبايك بروتين اللي هي عامله شكل السبايكس او اللي عامله شكل الكراون، الشكل التاجي للفيروس، ودي اخطر جزء في الفيروس لان هو ده اللي يعني كريتيكالي بايندينج للهوست سيل نفسها وبيساعد الريسبتورز او بيبايند الريسبتورز اللي هي ACE2 ريسبتورز اللي موجوده في البلاد بتاع الهوست. والار ان اي الار ان اي من اخطر الحاجات برضو اللي موجوده في الاستراكشر لان هي خطوره كورونا فيروس او سارس كوف 2 فيروس هو الريبليكيشن. هي مشكلته الوحيده اللي احنا مش قادرين لحد دلوقتي ان احنا نتغلب عليها الريبليكيشن مع عنصر الوقت او التايم فاكتور. This graph shows the number of COVID-19 cases and death cases وده كان reported بال WHO. يمكن اللينير جراف ده اللي بيشو ال death cases started البيك بتاعتها في مارش، عشان كده احنا ابتدينا في مارش او WHO declared حته ان هو pandemic it's not an epidemic or disease عادي. بالنسبه الشارت نفسه بالكولرز بتاعته بتقول بعد كده هو عدد الكيسز starting من 30 او ديسمبر 30 up to August 27 وكانت برضه بتشوف ان احنا ابتدينا الويف الاولانيه وكان عدد الحالات نفسها compared لعدد الديث كيسز كان عمال بيزيد. امتى اقدر اقول ان البيشنت ده suspected COVID-19؟ لو ظهر عليه cough sore throat او congestion او runny nose shortness of breath او بسميها difficulty of breathing، ويمكن دي من ضمن الحاجات المميزه جدا او بتخلينا نقول ان ده SARS CoV-2 او COVID-19 disease. ليه؟ لانه المفروض انه معدل التنفس الطبيعي بيبقى من 12 ل 16 بس once ان الهارت ريت او بنسميها respiratory rate بقى 30 فيما اكتر خلاص ده بالنسبه لي indication او indicated ان هو او suspected COVID. ابتدت تظهر اعراض ثانيه او بسميها هي كولكتيف شويه زي مثلا فيفر فاتيج ماسل او بادي ايك هنلاقي هيدك مع بعض البيشنتس الثانيين ودي كانت جروب كده من السيمبتومز مع بعض وقالوا ان ممكن يختلف الفيروس او الفيرينس بتاعت الفيروس او الفيروس ده ايطاليان او الفيروس ده من ووهان فابتدى الناس تريليت الفيروس according للمكان اللي جاي منه. new loss of taste and smell ودي برضو كانت من الحاجات المميزه جدا للساينز او السيمبتومز. ظهرت جي اي تي symptoms او جي اي تي disturbance زي مثلا النوزيا والفوميتنج الدايريا loss of appetite acute hepatitis and pancreatitis. لكن الكونكلوجن ان المين incubation period كانت 5 ايام وبالنسبه ل 97% من البيشنت او من الاندفيدوالز عامه السيمبتومز ابتدت تظهر عليهم في خلال من 11 ونص او ل 12 يوم. ولذلك بنقول عنصر الوقت مع الريبليكيشن بتاعت الفيروس مهم جدا. ايه الريسك فاكتورز عامه؟ it's found in the risk factor categorized accordingly ال CDC او هنقولها دلوقتي هو الكنترول سنتر بيكاتيجورايز الريسك فاكتورز accordingly للايج وللريس وللاندرلاينج medical conditions. It's found in infants عامة أو children according to the CDC shows least mortality and morbidity بس ده مش معناه إن هو مش infected أو مش عرضة للإصابة. On the contrary هلاقي إن ال older people اللي هم ممكن 65 سنة فيما فوق shows highest morbidity and mortality وبالتالي كل ما بيزيد السن كل ما بيزيد الريسك بالنسبة للبيشنت. ايه هي الميديكال كونديشنز اللي بتقول لي ان ده ريسك بيشنت او الريسك فاكتور بيزيد مع البيشنتس دول؟ كل ما هو 60 سنه فيما فوق it's a risk patient. Uncontrolled hypertension او diabetes mellitus it's a risk patient. Pregnancy, morbid obesity, chronic kidney disease, COPD, heart conditions, immunocompromised patients اللي هم جايين من السوليد او اللي هنعمل لهم solid organ transplant او المالجنسي.
ده جراف كان بيقول يعني كام تايمز الريسك بيزيد according للميديكال كونديشن بتاعته او الريسك فاكتورز اللي موجوده عنده. بس اتس فاوند ان لو هو عنده 3 او اكتر من الريسك فاكتورز فبيبقى فيه 5 times ريسك عن الاذرز. ولو هو كان عنده severe obesity مع 2 من ساينز من الريسك فاكتورز it seems ان هو بيبقى 4.5 times ريسك عن الاذرز. وهكذا. فهنلاقي الغريب ان هنلاقي اقل عيان ممكن يتعرض لكوفيد 19 ويبقى ريسك هو الازماتيك بيشنت. البرسبشن اللي عندنا كل ما كان ازماتيك كل ما كان عرضه او بيبقى ريسك بيشنت بالنسبه لكوفيد 19. دي study هي published في May 10th 2020 بتشوز انه او apparently كده ان المن seems more vulnerable للكوفيد 19 than women. ده ليه؟ لانه في الايس 2 ريسبتورز الموجوده في دم الذكور بتبقى اعلى. فبالتالي كل ما زادت الريسبتورز كل ما زاد عرضه او زادت العرضه للاصابه بالنسبه للميل عن الفيميل. although ان السنتر بتاع الديزيز كنترول او السي دي سي نفسه currently هو ما عملش اي ريبورت خالص بيقول فيه الدث باي جندر. طب السيفيريتي بالنسبه للكوفيد 19 امتى اقدر اقول ده سيمتوماتيك او مايلد او سيفير او كريتيكالي ill؟ الاسيمتوماتيك او البريسيمتوماتيك من الاخر ان هو البي سي ار بتاعه كان بوزيتيف لكن مفيش اي سيمبتومز ظاهره عليه. المايلد او الالنس هلاقي اي فاريوس ساينز ابتدت تظهر اعراض ولكنها بتبقى مايلد بس من غير الشورتنس للبريث وبالتالي الريسبيراتوري ريت بيبقى نورمال. المودريت لا هلاقي بقى ان في evidence للور ريسبيراتوري تراكت انفكشن وبالتالي هيبقى ريسبيراتوري ريت اعلى من 30. السيفير الناس هلاقي ريسبيراتوري فريكونسي اعلى من 30 بير مينيت وهلاقي ان الاكسجين ساتسفاكشن او ساتوريشن up to 93%. بالنسبه للكريتيكالي ال هلاقي ريسبيراتوري فيلير يعني هو ما بيقدرش ياخد نفسه تماما لوحده ولو اتشال من على فنتيليتر هيؤدي الى الوفاه وبالتالي هو بيتعمل له حاجه اسمها ايكمو او الاكسترا كوربوريال ممبرين اوكسجينيشن اللي بنسميها الغسيل الرئوي ودي اصعب مرحله في الفنتيليشن. ده الجراف اللي كان اتعرض في البروتوكول لوزاره الصحه وكان بيكلاسيفاي السسبكتد كيسز بعد ما بيعملوا البي سي ار ان هو كونفيرمد في الدايجنوزس وابتدوا بعد كده يعملوا اللاب تيست سواء كان بقى التي دايمر ويبتدوا يعملوا السي تي بالنسبه لللنج وتبتدي تبقى الباتشز موجوده. بيبتدوا يقسموا العيانين تو مايلد او نورمال كيسز. لو هي ما عندهاش ريسك فاكتور فممكن يحصل له هوم ايزوليشن فهو مش محتاج مستشفى خالص. اما لو كان هو مودريت كيسز يعني ابتدى الاكسجين ساتوريشن يبقى 92 ايماجين بوزيتيف ابتدت فيه سي تي او السي تي نفسها بتوريني شويه باتشز حاجه من الاثنين. لو في ريسك فاكتور يعني لو هو اولد او لو هو اميونو كومبرومايز بيشنت لازم يبقى هوسبيتالايزد او هوسبيتال ادميتد. اوكي ولو هو مش محتاج طب اوكي انا يهمني برضو كنت اتكلم على الانترميديت اريا. هنا بنقول مين الناس اللي بتبقى يعني ليها البرايورتي انها تعمل بي سي ار. هي الناس عامه الامينو كومبرومايزد او الناس اللي كانت مخالطه او الناس اللي جايه من دول كان فيها منتشر كوفيد 19. ايه هي التريتمنتس عامه لكوفيد 19؟ هنلاقي الانتي فايرال هنلاقي انتي انفلاماتوري او كومباينيشن بتوين ذم ومن الانتي فايرال اللي انا هتكلم عليهم ريمديسيفير ومعانا الفيفيبرافير اللي هو الانتي فايرال الاورال. كوفيد تريتمنت قلنا العنصر الوقت او التايم بالنسبه لنا از ريسك فاكتور. ليه؟ لانه بيفور اليوم ال 12 الستيج اوف فايرال لودنج او بمعنى اصح الانتي فايرال دراج از اسينشال. طب بعد اليوم ال 12 لا هو الرول بتاعت الانتي فايرال فاكتور نفسها بتقل لكن اوجمانتيشن للرول بتاعت الانتي انفلاماتوري هي اللي بتزيد.
وايفن الريزلتس بتبقى اسوء، ولذلك لازم نعالج في اول 12 يوم من ظهور الاعراض. الرامديسيفير از انتي فايرال، اهم حاجه اقدر هايلايت على الرامديسيفير هو الاف دي اي ابروفل اليوسج بتاعه في الادلت والبيدياتريك لكوفيد 19 patients، والاما ماركتنج اوثرايزيشن is the one and the only one دلوقتي first line therapy لكوفيد 19. الدوسج راجمن يمكن معظم حضراتكم اتسالت عليها من ساعه ما جيت من الصبح. هي الريكومندد دوز بالنسبه للادلت هي سنجل لودنج دوز في اليوم الاولاني اللي هو 200 مللي جرام يعني 2 فايل، وفولود باي 1 او مينتنس دوز اللي هي 1 فايل اللي هي 100 مللي جرام من اليوم الثاني. اكوردنج بقى لو هو اتحطت على الفنتليتر الراجمن بتاعه بيستمر 10 ايام، لو مش محتاج فنتيليشن فالراجمن بتاعه بيقعد 5 ايام. طب لو هو قعد 5 ايام والحاله نفسها ما اتحسنتش، ليه ان هو يزود كمان 5 ايام بس انه لا يزيد فتره العلاج عن 10 ايام مع رامديسيفير. بالنسبه للاطفال الاقي ان البيدياتريك طبعا زيه زي اي دواء في الدنيا هو بيتحسب بالكي جي. فالبيدياتريك هتلاقي ان الفيرست لودنج دوز بتبقى 3.5 او سوري البيدياتريك عامه 3.5 كيلو جرام اب تو 40 كيلو جرام. الدوز نفسها بتبقى 100 مللي جرام لايفولايزد باودر. في تيبل جميل جدا يمكن انا طبعته على كاردز كده وابتديت اوزعه مع بعض الدكاتره، ان هو مش بنقول بقى بيدياتريك بنقول ادلت، بنحسبها بالويت ان من 3.5 اب تو 40 اللي هو من الاخر بيدياتريك، ومن 40 فيما اكثر يبقى الادلت. الريكومندد دوزج عامه في اليوم الاولاني احنا قلنا بتبقى لودنج دوز 100 مللي جرام ويكمل بعد 200 مللي جرام وبعد كده بيكمل 100 مللي جرام لاخر البروتوكول. وبالنسبه للاطفال بيبقى 5 مللي جرام بير كي جي في اول يوم، ومن اليوم الثاني لاخر البروتوكول بتبقى 2.5 مللي جرام بير كي جي. بالنسبه للكونترا انديكيشن او السيريس ادفيرس ايفنتس عامه برضه زيه زي اي علاج خالص، هي الكونترا انديكيتد للبيشنتس نفسهم اللي هو unknown hypersensitivity لاي من الانجريدينتس الموجوده في الرامديسيفير. بالنسبه للورنينجز بقى هنقول انه there are limited clinical trial available للرامديسيفير so serious and unexpected adverse events may occur that happened previously كمان reported للرامديسيفير. وكل ما زاد الاستخدام للرامديسيفير كل ما احنا بنعرف من حضراتكم as a feedback ايه ممكن side effects تظهر. لكن بالنسبه للسايد افكتس الادفيرس رياكشن اسوشيتد مع الرامديسيفير في الكلينيكال ترايل في الهيلثي ادلت was increased في liver transferase enzyme. Finally it's in vitro study اتعملت ان ال co-administration مع الكلوروكين فوسفيت او الهيدروكسي كلوروكين سلفيت not recommended لانه بيقلل الانتي فايرال اكتيفيتي للرامديسيفير عكس ما كانت قال على فكره during كوفيد 19. الجميل في كوفيد 19 ورامديسيفير ان احنا لحد دلوقتي شغالين او ongoing study، مش بتكلم على سنه يعني مثلا 20 سنه فاتت و15 سنه فاتت، لا انا كل الستاديز published 2020 and 2021. ممكن دي معظم الاونجوينج ستاديز بالريفرنس بتاعتها. في مايو 2020 كان اول emergency use authorization من ال FDA. انا فاينلي بس عايزه هايلايت على البروتوكول بتاع الوزاره. البروتوكول لوزاره الصحه ابتدى كاتيجورايز البيشنتس ل مودريت و سيفير وكريتيكلي اللي هم دول بس الحالات اللي بتاخد رامديسيفير. المودريت كيسز اللي هي البيشنتس عامه اللي عندها نيمونيا مانيفستيشنز في الراديولوجي بتاعها associated with symptoms هتاخد رامديسيفير. هاي ريسك population يعني الاكسجين ساتسفاكشن بتاعها بيكون اقل من 2%، يعني من الاخر محطوطه على فنتيليشن مع ستيرويدز مع بروفيلاكتيك انتي كواجولانتس. بالنسبه للسيفير كيسز هنلاقي الريسبيراتوري ريت ابتدى يزيد عن ال 30، من الاخر في نهجان شديد جدا.
والاكسجين ساتسفاكشن والكلام ده كله، بس انا يهمني الريسبيراتوري ريت نفسه. هياخد ريمديسيفير with oxygen saturation، يعني لازم تتحط على ventilation اللي هو اقل من 92، therapeutic anticoagulants and convalescent plasma قبل اليوم ال 12 وستيرويدز. الكريتيكالي ill patients اللي هو respiratory finally critically ill هياخد remdesivir وثيرابيوتيك anticoagulant وستيرويدز والتوسيليزوماب. Thank you. This is the take-home message. وهتقبل أسئلتكم begin by end of the session. Thank you. هو الحقيقه يعني من سنه فاتت المحاضره دي مش كانتش موجوده خالص. ده يقول لنا ان التطور اللي بيحصل في الطب والجديد اللي بيحصل في الطب وفي الامراض وفي الادويه وفي كل حاجه. Thank you very much for حضرتك عملت لنا comprehensive overview لكوفيد 19 وموضوع الساعه واديتينا هوب للتريتمنت اوف كوفيد 19. Thank you, doctor. Thank you. دلوقتي هيبقى السبيكر دكتورة منى جمال from Tunisia, head or director of the HTA agency. والحقيقة حابة أضيف إن هو تونس كان من الدول اللي هي pioneer في establishing national HTA agency. And she's at the same time the chair of the Middle East HTA School Roundtable for the Middle East and North Africa. I'm honored to introduce you, especially when I'm so many times in conferences. Right, yes, encore dans le. Okay, normally I'm okay. So, hello everyone. Thank you for the opportunity, and really I'm very happy to be here with you today to speak about how to manage HT implementation challenges from European experience of my country, Tunisia. I would like to thank organizers, especially the Persian CC, for her invitation and for all of the efforts put together in order to do this event together. So regarding conflict of interest, I have mentioned to there. So what is INAS? So INAS is the National Solution for Assessment and Education Healthcare. It's a national and not-for-profit scientific authority that contributes to the utilization of the health system through quality and efficiency. It has been created by the first in 2012, and now it immediately has just been released in 2020, given the contribution to the information full dimension. So, I want to use my mission, INAS will mostly use the technology assessment, cost-effective analysis, and general evidence-based making in order to inform decision making at the central level, and this is for the best measurements and for the best resource allocation. Our mission, INAS had three main missions, which are health technology assessment, accreditation of public and private sectors, but also clinical practice guidelines and care guidelines. So, according to the definition that has just been reviewed by NASA, with the consortium of other international organizations like HCAI, health technology assessment is a multidisciplinary process that uses explicit methods in order to examine the value of health technology at different points of its life cycle. And this is aimed at informed decision making for an equitable, efficient, and high-quality health system. Why health technology assessment is important, especially in our countries, because resources are limited and very much must be allocated in one appropriate way. And health technology assessment is a scientific tool that guides decisions where it most useful, effective, and required technology. And this is a great step to work in universal health coverage. Which level of decision making do we inform through the different decision making asked? So the multiple level of decision making is mainly informed by clinical practice guidelines. We also inform the level of health structure, but the HT mission is mainly
and action from the and our main, I would say, stakeholders that concerned related with INEAS are mainly Ministry of Health, but also the National Insurance Scheme. Which type of decision HTA can guide? Of course, coverage of new technologies, including those drugs, procurement processes, but also HTA can provide elements in order to prices of new drugs. Another question that we are answering through the HTA process. So let's say how to bring another question compared to the other alternatives that already exist. Influence setting. This is the value of money, and this is the kind of question that is made answered like this. And do we have resources from this information? And this is what value effect analysis of any type. And depending on the type of technology, are there any other applications with the technology, including organizational, legal, social applications, and so on. The structure of HTA reports that has been built according or on the basis of international practice is as following. So how problems are handled with care, according to characteristics of the technology, the comparative effectiveness, cost-effectiveness analysis, and budget impact analysis, and any other implications. And at the end, you find recommendations for the decision maker. So HTA reports are public, opinions are public, they are provided to the maker, also policy maker, with summary events, but they are also available on the NASDAQ database with summary in English. So HTA strategies present HTA findings at national and international conferences, and publish also scientific papers in peer-reviewed journals. And now, how do we can actually do the implementation challenges from the perspective of INEAS in Indonesia? I would say that HTA relies on different pillars, including building national and international partnerships, having clear processes, having a legal framework, and having So the first thing, which is building and maintaining national partnerships through engaging all the stakeholders of the system. And one, I would say, of the crucial steps that have been achieved by INEAS in the very beginning of 2015, all the stakeholder analysis. And the aim of this was to promote HTA and knowledge of the strategic thinking on HTA, each people, the levels of decision making that HTA and knowledge gaps. And what we have done in collaboration with our national experts is to interview around 30 stakeholders and in order to promote HTA and to hear from them what the current knowledge gaps that HTA can be for. Along with that, we organized the partnership conference, and we have this partnership conference also included 5 workshops according to different areas. And one of the main recommendations of this conference is that it's important to collaborate with different stakeholders in HTA reduction. It's important to focus also on the scientific independence of INEAS as a national authority. It's important also to clarify the scope, structure, and to establish clearly different responsibilities. And one of the main expectations also of these workshops was the big scientific impact of HTA on the present and reimbursement process of medical products. Scope and processes, this is also an important pillar. So, for example, at INEAS, we have chosen a broad scope, which goes from drugs to medical diagnosis, but also has procedures, but also strategies and programs. This one
not all, only the cases are HT organizations. So some of the organizations are doing on drugs, and others are doing mental health interventions. So we have a large scope for health assessment. We have also established a clear HT process according to international practices. I will not go through into detail because of time. But this process starts by a request and then includes different stakeholders at different stages before the individual and validation of the HTA report. Another element which is important is to have shared guidelines with different stakeholders. And recently, we have published 3 guidelines in order to harmonize submission from the private sector and in order also to strengthen collaboration with the private sector in HTA production. So these 3 guidelines, one for clinical data, the second one for pharmacological studies, and the third one for regulatory analysis, are scientific tools that can be on HTA that explain clinical concepts and assessment. They also illustrate some information choices which are favored for the individual context and initial recommendations and requirements from pharmaceutical companies and the HTA dossier. And these guidelines have been through a long process of starting from evaluation with connected ready and WHO to a peer review by international experts, and now there are final considerations before going together to final version. Some other guidelines also have been reduced over the years. Some of them are published, and some others are just guidelines for the platform. Capacity building, I would say capacity building is one of the most important here on which HTA access in any setting will rely. There are, of course, some options for capacity building. So whether university offers academic programs, so whether abroad courses, for example, has been training abroad. There is a big opportunity also that I see the fact that women are more adults in the environmental and have technology assistance in many countries, like for example, Israel and so on. Training of capacity building within organization, we have relied also a lot on hands-on experience and project training with assistance from international experts. NIAS is also working on concerning required capacities through training students with their users, or also through participating in some academic impact. Other options for capacity building, there are a lot of opportunities from the international organizations or networks like London NATA, ESPOR, HDI, WHO, so especially for HTA in the region in 2019 and Egypt in 2015, and then WHO is also having capacity building at different levels, and there are a lot of great initiatives at the regional and like example our meeting today, and they also work with comprehensive society in countries that and so on. As I said, capacity building is very important position in organizations since HTA requires highly skilled professionals, but it's also important to keep in mind not only HTA work, but also the decision makers or HTA leaders in order to enable implementation of HTA results. Funding is a key element, of course, to ensure the sustainability and independence of technology assessment. I will start by the challenges, the fact that unfortunately a few countries are ensuring funding for technology assessment, but at the same time there is a growing interest in that we have technology assessment research, whether from
from the public or the private side. In many countries, but also at the level, and I think it's important that both sectors participate and ensure funding for impact on decision making. I think it's important to think about the impact of HTA on decision making, and how HTA takes the scientific path. So after we implement the HTA recommendation, there is what we call a framework. With the committee that will take decisions based on the scientific recommendations of the HTA organization, but also take into account some other constraints like budget constraints or healthcare priorities. So working on the impact of HTA on decision making is important as well. I would say the main thing also HTA mandatory that is one of the most difficult milestones to be reached, and it's also established that HTA at its early stages may not be sufficient in a wide range of decision domains. So it's very important to prioritize in the very beginning. And since we feel that there is a growing awareness of the impact and the importance of technology assistance to take decisions, especially in these circumstances of crisis. So, for example, this is what I have decided at the end that HTA is emergency for the new technology and new high investment impact, but also high barriers to step one, which are mentioned, and then the scope, and the number of crises will grow over time. And to illustrate the importance, to work on high barriers topics, I will go very quickly to the work that has been done by the HTA to describe it on many COVID-19 topics, including rapid rates, work on infection process, or for example, work on COVID-19, and recently we prioritized vaccination during the also published on the website. I will not go not to detail, but it's important to highlight that word because this ensures a big visibility, very good visibility regarding awareness and the importance of the issue for decision making. Local data, I can't speak about this problem, but that's all the time and stakeholders. The fact that HTA cannot only rely on international data, but also it requires physical data and local setting, and there are also this kind of challenges between all countries that are new or starting with HTA, including the access to the databases, including the lack of structured information. And I think that we will be all the stakeholders on the two sides, but also the HTA doers can work and lead and improvement in the availability and quality of data, especially in countries where there is an engagement from policymakers. There is also an infrastructure that can allow us to create data, like for example, in the region. This is one of the most important challenges in HTA implementation, and I think it's important to not wait until the data is completely available and useful to start. I think that HTA can start with the information that is available now, and then HTA findings really do the whole thing. Transparency is important in HTA prevention. We have made the choice to publish our HTA reports according to international practices on our website, our library. We are also working improving our practices on having optimized and clear planning. Funding international collaboration is a very important pillar in order to avoid the acquisition of efforts, and the fact that we are member of many organizations due to the fact that we have World Scope Commission going for HTA practice guidelines was important to the growth of UNAS. We are member of UNAS our reports are also being published at the NATA website.
we have all the time we're also active in many international networks. We participate in HHCI, so we can around women. We also as a collaboration with all the community advisory groups, and we are part of the international project. We have also had occasions also to work with national communities of scientific study at the level and facilitate workshops on HTA and RP. So the way to work, I think that the current initiative and main practice we work on online technology is very important to be able to continue and of course, every country has challenges, constraints, and priorities, and we appreciate your role of different, manufacturing I will stop here. Thank you very much, and I'm happy to answer your questions. Thank you. Thank you, Dr. Mohammed, and very comprehensive information about the HTA agency in Tunis. Now that we are establishing a national HTA-1, can you give us two main recommendations? Can you hear me? Hello, everyone. Do you hear me? I wanted to see if you can give us two recommendations for starting up our HTA agency in Egypt, based on your experience in Tunisia. So first of all, thank you very much for the opportunity and for this great event that you are organizing today. And congratulations for Egypt for the establishment of its HTA organization. Actually, regarding recommendation from my modest experience in in the implementation of HTA in Tunisia, I tried to summarize during the presentation. I think the main things that we have to keep in mind while implementing HTA in a given setting. I mean, the thing with HTA is it is at the same time, to build capacities, to establish processes, clear processes, to be transparent, to engage stakeholders, different type of stakeholders, whether they are from the private sector or from, the public sector, the regulatory side, the universities. I mean, it is important that everyone feels a part of this, new system for from this new evidence-based process in order to invest in technologies and to choose which technologies to fund in a given setting. I think it's important to at the same time to mix this capacity building and the fact to strengthen capacities and to keep strengthening the capacities all over time while growing, while doing a sort of political work from the other side to make this new process that comes new in the system, that is on the process of many technologies, many interventions, to make it acceptable by the other stakeholders, and the fact that no one feels excluded. I think it's important. Maintaining this relationship, working on international collaboration. It's important to to learn from others' experiences, notably of course the well-established HTA agencies elsewhere, in order to be able to move forward quickly without having to duplicate efforts, but at the same time contextualization is very important. Of course, we need to learn from them, but at the same time, we have different constraints, different health system. So it's important to tailor these concepts to our settings and to the needs of our health system and its priorities. Thank you. Thank you so much. Thank you for your insights, and thank you for being with us today online, and hopefully we'll see you physically at the next conference. It's a pleasure.
It's a pleasure. Thank you so much. And good luck. Thank you. يعني هنكمل على موضوع ال HTA agency. زي ما دكتور منى كان واضح ان ال HTA agency عندهم تبع الاورجنايزيشن فيها accreditation وكلينيكال جايد لاينز. احنا في اختلاف شويه ان ال HTA بتعمل في هيئه الشراء الموحد وكلوزلي ريليتد للبروكيورمنت. والثلاث نقط كانت اتقالت في المحاضره ان ال HTA is very helpful في البروكيورمنت والالوكيشن اوف ريسورسز ونيجوشيشن جنرال بالاضافه طبعا للريمبرسمنت. فدلوقتي احنا هنسمع محاضرتين very interesting من ممثلين في HTA في هيئه الشراء الموحد. دكتوره ماري جمال هتكلمنا على المالتي كرايتيريا ديسيجن اناليسيس. Is it a scoring system or a new approach? This is a very important topic طبعا في procurement with the current debate. مساء الخير. انا عارفه ان احنا هنبتدي في وقت متاخر بس ان شاء الله تبقى يعني an interesting session. النهارده هنتكلم عن بارت من التندرنج بروسيس، ازاي احنا بنختار الانترفنشن اللي احنا هنشتريه. يمكن معظمنا مر عليه قبل كده تندرز كتير، ممكن ما يبقاش انفولفد فيها بس دايما بيجي لنا برودكت، بيجي لنا دواء، بيجي لنا مستلزم، بيجي لنا سيرفيس، بيجي لنا بروجرام. يا ترى ايه الكرايتيريا اللي بيتم على اساسها ان احنا نختار الانترفنشن دوت؟ الحقيقه لما بنقعد نفكر كده علشان نختار وقت التندر، زمان كان بيبقى الاختيار صعب قوي. يا ترى نختار الانوفيشن ولا نختار الجينيريك؟ طب نختار الاغلى ولا نختار المتوسط ولا نختار الارخص؟ يطلع لنا حد دكتور من مكان ما يقول لا اصل انا البادجت بتاعي مش هيكفي فخلينا في الارخص. يجي حد استاذ جامعه يقول لا معلش انا اهم حاجه بالنسبه لي الكواليتي، محتاج حاجه تديني كواليتي اعلى وتديني امباكت عالي. طيب اخد الدراج اللي هيقعد على الشلف عندي 3 سنين ولا اللي يقعد عندي سنتين؟ طب الاستورج بتاعه، الحاجه اللي الاستورج بتاعها اسهل ولا الاستورج بتاعها عادي ولا الاستورج بتاعها اصعب؟ فالحقيقه قصه المانجمنت بتاعت التندر بروسيس وازاي نختار البرودكت المور سيوتبل لينا دي حاجه صعبه جدا. فعلشان نقعد ونبقى سايبينها يعني ابون ديماند بتاع اي حد مش هينفع، هيبقى فيها بايز وفي الاخر مش هنوصل للكرايتيريا اللي احنا عايزينها، مش هنقدر نوصل للبيست تشويس. علشان كده بقى في نيد لان يبقى في مالتي كرايتيريا نقدر نحكم عليها. ما بنحكمش على كرايتيريا واحده، لا بنحكم على مالتي كرايتيريا تبقى اوريدي خلاص سيتل احنا متفقين عليها. غالبا بتبقى لجروب اوف انترفنشن، يعني للانكولوجي دراج بنبقى متفقين على كرايتيريا معينه في بانل اوف اكسبرت بيعملوا كذا مره قبل ما التندر ينزل. احنا ايه الكرايتيريا اللي هنتفق عليها علشان نقدر نختار الانكولوجي دراجز مثلا، او لو في سي دعامات قلب ايه الكرايتيريا اللي احنا هنتفق عليها علشان نختار دعامات القلب دي. وبتبقى الكرايتيريا دي ببلش. تعالوا نجو ثرو البرزنتيشن بتاعتنا ونشوف البروسيس بتبقى ماشيه ازاي.
انا ميري جمال، ماسكه النيدز اسسمنت في اليو بي اي. المالتي كرايتيريا ديسيجن اناليسيس زي ما حضراتكم شايفين كده هي ميثودز الغرض منها ان يبقى عندنا اكتر من كرايتيريون واحد، كل كرايتيريون فيهم ليه ويت وليه امباكت على الديسيجن بتاعنا علشان نقدر ناخد ديسيجن واضح ويكون الموست سيوتبل ديسيجن للديسيجن ميكر في الوقت دوت. طيب ليه مالتي كرايتيريا؟ ليه ما يبقاش وان كرايتيريون؟ ليه ما يبقاش ان احنا سايبينها للصدفه؟ او ليه ما يبقاش زي ما كنا بنعمل زمان احنا بنطرح البرودكت بنطرح التندر ونقعد مع بعض كده نختار؟ لا، هي المالتي كرايتيريا ديسيجن اناليسيس الحقيقه ليها امباكت حلو وليها ادفانتج ان هي اول حاجه بتبقى بتخلي التندرنج بروسيس بتاعتنا مور ترانسبيرنت. لما بنيجي ننزل الكراسه بتاعتنا وكل الشركات عارفه ايه البرودكت هتتقيم ازاي، ده بيدي ترانسبيرنسي، الكل مطمن ان هو هيحصل ايفالويشن بتاعه اون ا ساينتفك بيز واضحه ومعلنه. دي اول حاجه. تاني حاجه ان احنا ممكن نعيد تاني نفس البروسيدورز اوفر تايم. خلاص احنا بقى عندنا بروتوكول ماشيين عليه او جايد لاين ماشيين عليه، ممكن نعيده تاني اوفر تايم على تندرات تانيه كتير. تالت حاجه عندنا ستاندردايزد الجوريزم واضح، الستيب الاولانيه كذا، الستيب الثانيه كذا، هندي ويتنج، بعدين هنعمل سكورينج، بعدين هنطلع بريزلت. كل حاجه واضحه، كل حاجه ببلشد، وكل حاجه كل الناس فاهمينها وكل الناس عارفين البروسيدرز بتاعتها. رابع حاجه انها بتحسن البرودكت سبيسيفيكيشن. دلوقتي لو انا شركه دواء او شركه مستلزمات طبيه وجيت في التندر بقدم المره دي لقيت ان في من ضمن الكرايتيريا بتاعتي ان انا يبقى معايا شهاده معينه، فانا عارف ان انا المره دي هترفض عليها، بس المره الجايه انا خلاص هجوز ثرو علشان اخد الشهاده دي واحسن السبيكس بتاعت المنتج بتاعتي. فدي من ضمن المميزات بتاعت الام سي اي، الشفافيه بتاعتها بتدي امباكت عالي على البرودكت سبيكس بتاعتنا. رقم 4 انها ما بيبقاش في مجال البايز، مش كل واحد قاعد بيفكر يعني بدماغه او بالبريفرنس بتاعه، او انا بحب البرودكت ده او بحب الشركه دي او بحب السيرفيس دي. لا، هو في الاخر في كرايتيريا علميه منشوره كلنا ماشيين على نفس الجايد لاين بتاعها. حاجه مهمه جدا ان المالتي كرايتيريا واحنا بنعمل لها لسه الامبلمنتيشن بتاعتها، احنا بنعمل لها الامبلمنتيشن بناء على النيدز بتاعتنا في الكونتري، مش بناخد حاجه جاهزه ما تبقاش شغاله علينا، فبالتالي البرودكت اللي بيطلع لنا في الاخر بيبقى هو ساتسفاينج النيد بتاعتنا. غير كده ان دايما التندرنج اكسبرت كل واحد فيهم من خلفيه غير الثانيه، فلما يبقى عندي جايد لاين كلهم ماشيين عليه ده بيضمن لي البرودكت اللي طالع يبقى على بيز سليمه. ازاي احنا بنعمل الام سي اي؟ يمكن حضراتكم كلكم احسن مني في طريقه ان احنا نعمل ام سي اي. اول حاجه لازم نبقى عارفين ايه الديسيجن كونتكست بتاعنا، هو احنا دلوقتي هنعمل تندر بتاع ايه؟ ومين الديسيجن ميكر؟ احنا بنشتري لمين؟ ومين اللي هياخد القرار؟ لان كل دوت هيفرق معانا، يعني هنبص روح اقول لكم بيفرق معانا في ايه. تاني حاجه هنبتدي نشوف انهي كرايتيريا هتناسبنا، يعني ودي حاجه يمكن مميزه في المالتي كرايتيريا، لان اللي يناسب التندر بتاع المستلزمات الطبيه مش هو اللي يناسب التندر بتاع الدراجز، مش هو اللي يناسب التندر بتاع السيرفيس، مش هو اللي يناسب التندر بتاع البروجرامز. مش كده وبس، في سبيسيفيكيشن اكتر من كده. الكرايتيريا اللي تناسب المفاصل مش هي الكرايتيريا اللي تناسب الدعامات، مش هي الكرايتيريا اللي تناسب الشاش والقطن. فبالتالي وانا بحط المالتي كرايتيريا بحط الحاجه فيري سبيسيفايد للتندر بتاعي علشان اقدر اطلع الموست كوست افكتيف برودكت او الموست يوسفول برودكت بالنسبه لي. بعد ما حددت الكرايتيريا ببتدي اديها ويت، وبعد كده كل شركه داخلاني ببتدي اعمل لها سكورينج للبرودكت بتاعتها. في الاخر بعمل اسسمنت لكل الحاجات اللي جات لي، واقدر في الاخر اطلع بريبورت واضح فيري اكسبليسيت ايه المنتج اللي انا هقدر اخده. يوم ما تحصل اي ديسكشن انا عندي اسباب واضحه جدا انا ليه اخترت البرودكت دوت، ما حدش يقدر يجي يقول لي ان في اي بايز. طيب يا ترى انا لما قلت لكم ان الام سي دي اي ممكن يختلف على حسب البرودكت، هل ممكن يختلف البرسبكتيف بتاعته على حسب انا باصص من انهي اتجاه؟ الحقيقه هو في 5 بيز بيخليني يعني وجهه نظري تختلف وانا بحط الام سي دي اي.
في البابليك لو انا ببص من ناحيه السوسايتال، البروفايدر، الباير، البيشنت، البروديوسر. الحقيقه احنا في معظم الدول بتاعتنا بناخد الفور بيز بس وبننسى البيشنت، يمكن لان احنا ما عندناش بيشنت اديوكيشن ويل ديفايند. فالجزء الاخير من المحاضره النهارده هنشوف ازاي ان احنا نعمل انفولفمنت للبيشنت شويه اكتر في الام سي دي اي. انا مش عارفه هي يعني واضحه بالنسبه لكم الماب دي ولا لا، بس دي طريقه استخدام الام سي اي في كذا دوله حوالين العالم. في ناس بتستخدمها في انها تقيم الاورفانز دراج بس، في ناس بتستخدمها انها تقيم الانكولوجي بس، في بعض البلاد بتستخدمها ك اتش تي اي تكنولوجي اسسمنت، في بعض البلاد بتستخدمها في الاسسمنت بتاع النون دراج تكنولوجيز، في بعض البلاد في كولومبيا بتستعملها كانها تعمل ديفلوبينج للام سي دي اي في الاتش تي اي. فكل بلد بتختار يعني بتعملها بشكل غير التاني. فده يورينا ان الام سي دي اي مش مجرد طريقه مقفوله او كلوز ممكن استعملها لحاجه واحده، لا ممكن استعملها لكذا حاجه، وده اوريدي ابلايد في كذا حته حوالين العالم. بس هي ازاي ان انا اعمل ابلكيشن ده، ازاي ان انا اختار افري كرايتيريون وازاي اديهم الويت بتاعتهم بناء على الامبورتنس بتاعهم او الامباكت بتاعهم بالنسبه لي. الحقيقه بقى هو الكويستشن بالنسبه لنا النهارده ازاي اعمل انفولفمنت للبيشنت، لان كلنا في كل انحاء العالم لما بنيجي نعمل ام سي اي شويه بنركز على الفور بيز الباقيين، لكن البيشنت الموضوع شويه يعني جديد. فتعالوا ناخدها ستيب باي ستيب كده. لو احنا عايزين ندخل البيشنت معانا في الموضوع ازاي ندخله؟ اول حاجه لازم نكون حاطين في اعتبارنا ان البيشنت لما بيجي بيقيم هو شويه بيقيم بناء على البريفرنس بتاعه، هو بيحب ايه ومش بيحب ايه، الامباكت بتاعه ايه. دايما الحاجه المعتمده على البيشنت بريفرنس ما بتبقاش سوليد، فاحنا محتاجين ان احنا نعمل بيبنج للواي علشان نقدر نطلع سوليد يعني امباكت كويس. نخلي بالنا ان دايما البريفرنس بتاع البيشنت لانه متغير دايما بيبقى له تغيير على الامباكت بتاع الكرايتيريا بتاعتنا. علشان كده احسن حاجه ان احنا لما ندخل البيشنت وسط المالتي كرايتيريا ديسيشن اناليسيس بتاعتنا ان احنا ما نحكمش بس على البريفرنس بتاع البيشنت، لا بنعمل اجريجيشن للبريفرنس بتاع البيشنت مع البرفورمانس بتاع الدراج اللي بيشوفه حد اكسبرت او بنطلعه من خلال الجايد لاين او الكلينيكال ترايل. الاوتكم اللي بيطلع من اي تريتمنت احنا ممكن نستعمله كوانتيتيف او كواليتيف علشان نقدر نطلع بفاليو تبقى مهمه بالنسبه للبيشنت. يعني ايه كوانتيتيف وكوانتيتيف؟ لازم يبقى في بيشنت اديوكيشن عشان البيشنت يبقى فاهم. نشوف احنا بنتكلم على عدد جرعات، على روت اوف ادمنستريشن، انهي روت فيهم اللي بالنسبه لك احسن، انهي عدد جرعات بالنسبه لك احسن، انهي وقت اوف ادمنستريشن بالنسبه لك احسن. يا ترى الاحسن تاخده قبل الاكل ولا في وسط الاكل ولا بعد الاكل؟ كتير بتبقى الاكسبرت اوبينيون مختلفه تماما عن البيشنت بريفرنس. فهي دي المسج اللي احنا عايزين نوصلها، ان لازم يكون في لينك ما بين الاثنين علشان نقدر نطلع لاحسن اوتكم، ويكون الاوتكم دوت البيشنت هو السنتر بتاعه. احنا كلنا كفارماسيست او كدكاتره دايما بنبص على الحاجه اللي تدي امباكت عالي، فاليو عالي، بس الفاليو ده يا ترى في امباكت على الكواليتي اوف لايف بتاعت البيشنت ولا لا؟ البيشنت هو بياخد الدواء ده ساتسفايد ولا لا؟ هو خف، بس وسط ما هو خف ايه المتاعب اللي هو عدى بيها؟ ايه السايد افكت اللي هو عدى بيها؟ ايه عدد المرات اللي حصل له اي سايد افكت؟ هل دي كانت مريحه ولا مش مريحه بالنسبه له؟ عشان كده وجود البيشنت مهم جدا وسط الام سي دي بتاعتنا. طيب علشان نطلع الداتا ونعمل جنريشن للداتا دي هنطلعها ازاي؟ ما ينفعش ان احنا نطلعها من الكلينيكال ترايل بس، لازم تكون طالعه من البيشنت كمان. لازم يكون الاندرستاندنج بتاع الاوتكم بالنسبه للبيشنت مهم جدا. لازم البيشنت يبقى فاهم انا عايز اوصل لايه، ايه الامباكت اللي انا هاخده من الدواء دوت وهاخده ازاي. لازم يكون انا فاهم وانا بجمع الداتا دي انها معتمده على البريفرنس، وازاي هكوانتيفاي البريفرنس دوت. مش بس البيشنت هو اللي بيبقى موجود، كمان الكير جيفر بتاعه بيبقى موجود معانا، لان ممكن جدا يكون الكير جيفر يعني مثلا نيرس موجوده بتساعد، او في حد مش قادر على الحركه فمعاه اي حد اسيستنت بياخد رايه كمان في البيشنت سنتر. مهم جدا ان البيشنت يبقى فاهم كل الداتا دوت، ويبقى ماضي على انه فاهم وعلى انه استعداد ان الانفورميشن اللي هو هيقولها
هتتاخد وهتستعمل معانا في المالتي كرايتيريا ديسيجن اناليسيس. لازم يبقى فيه نوع من انواع الترانسبيرنسي والبيشنت يبقى مطمن علشان وهو بيتكلم يدينا الامباكت الصح، ما يبقاش بيقول كلام هو خايف منه، خايف ان معلوماته تتكشف، خايف ان يتعرف، خايف ان انا اقول ان انا كنت بعاني من سايد افكت معينه المجتمع عمل لها ستيجما مثلا، فلازم يبقى في كونفيدنشاليتي هو ماضي عليها وهو مطمن وعارف ان هو مش هتحصل له اي يعني حاجه مشكله. طيب السورس اوف داتا كولكشن ممكن تكون عن طريق بيشنت ريجستري، لو احنا عندنا بيشنت ريجستري ممكن تكون بيشنت ريبورتس، ممكن الدراج ديفلوبمنت ميتنج او الاديوكيشن بروجرام اللي بتحصل في الشركات او في وزاره الصحه او في الجامعات، ممكن الديزيز سبيسيفيك سيرفيز. البيست براكتس بقى ان يكون في البيشنت اللي انا هاخدهم علشان خاطر اطلع منهم الداتا دي يكونوا اصلا ويل تريند، يعني قبل ما ابتدي اطلع داتا او اعمل جنريشن للداتا اخد البيشنت واعمل لهم تريننج في الديسيز اريا او في الانترفنشن اريا اللي انا عايز اعمل لها MCDA، بحيث البيشنت يبقى فاهم كويس جدا ايه اللي مطلوب منه، الدواء شغال ازاي والمود اوف اكشن والروت اوف اكشن وكل حاجه، بحيث ان هو لما يديني امباكت يكون الامباكت بتاعه يعني ساينتفك يعني الى حد كبير. المشكله اللي بتقابلنا ودي اكتر مشكله يمكن تكون دي الدروباك الكبيره بتاعه البيشنت سنتر MCDA الهيتروجينيستي، لان كل واحد فينا لو جينا بصينا على البريفرنس بتاعه مختلف عن التاني. انا لما باجي اخد دواء السايد افكت بتاعه او باجي اعبر عن السايد افكت اللي بيحصل لي غير لما اي حد تاني بياخده، غير لما اكس بيقول، غير لما واي بيقول. طب انا علشان اجي اعمل ساينتفك بيز او اجي اعمل ساينتفك ميثودز امشي عليها وابتدي اقيم انترفنشن او اقيم دراج او اقيم، خصوصا الحاجات اللي انا بعمل لها MCDA بتبقى فيري فاليبل، يعني انا هعمل الاورفان دراج، هعمل MS، هعمل الانكولوجي، فبالتالي انا محتاج ان انا الداتا اللي هقولها تبقى فيري فيريفايد. الكلام ده بيحصل ازاي؟ لازم اكون عامل في اعتباري ان انا اوريدي الداتا بتاعتي هيتروجينس، ان انا اوريدي الداتا بتاعتي هيتروجينس، فقدامي حاجه من الاثنين، لا اما باخد افريج ويت للكلام اللي بيتقال، اشوف كام واحد موافق وكام واحد متضايق وكام واحد مش متضايق وابتدي اخد افريج واجمع الداتا دي، لا اما في حاجات لازم يكون في اجماع عليها. يعني لما في دواء مثلا بيعمل اغماء يبقى لازم في اغماء لان ده حاجه لايف سيفنج، فاللي بيعمل اغماء كلنا نجمع عليه، اللي بيعمل ميجر سايد افكت كلنا نجمع عليه. يعني في حاجات لازم يكون فيها اجماع وفي حاجات ممكن اخد فيها البريفرنس بتاع البيشنت او الافريج بريفرنس. لما اجي بدوكيومنت الكلام دوت في الMCDA لازم يكون الدوكيومنتيشن واضح جدا، وكل حاجه كل ايتم من الايتمز دي تكون ويل ديفايند علشان الديسيجن ميكر يقدر ياخد الديسيجن ان ا جود واي، علشان ما يحصلوش اي يعني بايس بسبب اي حاجه او يحس ان هو مش قادر يحكم لانه مش فاهم البيشنت خد يعني جاله البريفرنس ده نتيجه ايه. بكده اكون انا خلصت النهارده، يا رب تكون يعني محاضره بالنسبه لكم ثانك يو. uptake of that technology, patient voice لازم تكون موجود وكان structured into the MCDA المهم في الاخر ان يبقى معمول ازاي وقت المحاضره الثانيه دكتوره أنا صقر assistant professor at University will have three departments actually هي اشراء واحده والتايتل presentation keyword outcomes visualization of biosimilars and bioinfection. مساء الخير عليكم، مساء الخير دكتور رندا كير بيرسونز، ميرسي جدا على الانفيتيشن، وانا عارفه طبعا الوقت متاخر ويعني ان شاء الله وي تيك ات شورت باذن الله. نعم كده كويس. تمام. هو الحقيقه النهارده ان شاء الله الموضوع بتاعنا عن real world outcomes and biosimilars and in oncology بالذات وin antibiotics ك primary healthcare setting example. احنا بس
هو first of all هو في شويه بيبقى في two terminologies ساعات بنستخدمهم interchangeable رغم انهم شويه different اللي هو real world data and real world evidence. real world data هي بتتكلم على patient health status او delivery of healthcare routinely collected in variety of sources اللي هي منها زي دكتور ميري ما اتكلمت على patient registries، على المورتاليتي registries، ممكن بنتكلم كمان على السيرفي داتا، بنتكلم على الالكترونيك ميديكال ريكوردز. كل ده بيبقى يعتبر sources of real world data. however واحنا بنتكلم على الجزء بتاع real world evidence احنا بنتكلم على clinical evidence اللي احنا بنجت from the analysis from these data اللي هي ممكن بتبقى different study designs، منها randomized trials، منها ممكن observational studies mainly اللي هو الكوهورت الكيس كنترول والكروس sectional studies. محتاجين نعرف هو مين اللي ممكن يعمل utilization for the real world evidence. احنا بنتكلم على ان كل الهيلث كير بروفيشنالز او كل الهيلث كير ماركت بتعمل يوتيلايزيشن، من اول مانيفاكتشر الفارماسيوتيكال مانيفاكتشر لغايه الباير الريجوليتورز الهيلث كير بروفايدرز اند اولسو ذا بيشنتس. البيشنتس احنا زي ما اتكلمنا ان احنا محتاجين نقدم حاجه اسمها بيشنت سنترد هيلث كير، وعشان نوصل للبيشنت سنتر هيلث كير لازم البيشنت يكون يبقى انكوربريت في كل البروسيس بتاعتنا وكل الاناليسيز بتاعتنا. هنا بنتكلم ان الريل وورد ايفيدنس برضه بتبقى موجوده عندنا من البري ديسكفري بتاع الار ان دي بتاعت الفارماسيوتيكالز او اني تكنولوجي لغايه ما بنتكلم على البوست ماركتنج. والبوست ماركتنج اهميته او السيرفيلانس بوست ماركتنج بيبقى اهميته ان احنا بنعرف ايه الافيكاسي اللي اثبتت في الكلينيكال ترايلز، هل هي فعلا في الريل وورد سيتنج هتبقى فعلا هي نفس الحاجه ولا هتختلف، هل هيبقى في سايد افكتس هتظهر، هل هيبقى في الكومبلاينس بتاعت البيشنت هيبقى هو نفسه ولا لا. الاكزامبلز بتاعتنا زي ما قلنا ان احنا عندنا ريل وورد ايفيدنس، هنبقى بنتكلم على البرايمري كير سيتنج. ان اكزامبل از انتي بايوتكس. بنتكلم مثلا ان احنا محتاجين ان احنا نجمع نكولكت داتا ثرو بيشنت ريجستريز الالكترونيك ميديكال ريكورد، لان ده بينهانس ان احنا to utilize the right antibiotic for the right patient and at the right time, which will make ان احنا نقلل قوي البريفرنس بتاع الانتي مايكروبيال ريزيستنس، لان انا لما بدي البيشنت بيبقى مش according للكالتشر sensitivity مثلا اناليسيس، ممكن ده بيؤدي الى ان البيشنت بيديفلوب انتي مايكروبيال ريزيستنس. بنقول ريل وورد داتا زي ما بنقول ان هي بتنكوربريت البيشنت بريفرنسز في الاستراتيجيز، وبتؤدي الى ان بيبقى عندنا تailored guidelines فور اللي هي الكلينيكال جايد بتبقى tailored according للسيركمستانسز اللي احنا ما بتبقاش حاجه يونيفرسال، يعني اللي بيمشي مع المريض اكس ممكن ما يمشيش مع المريض واي، فلازم يبقى زي ما بنقول tailored according للسب جروبس بتاعت البيشنت، الالدرلي مثلا اللي عندهم كرونيك ديزيز او كوموربيديتيز، فاحنا محتاجين ان احنا يبقى عندنا يعني registries and real world data evidence تبقى utilized in every stage. بنقول ان في عندنا مثال البيتافانسين انتي بايوتيك، بنقول ان السنجل دوز والسنجل اند مالتيبل دوز اثبتت في الريل وورد ايفيدنس انها مهمه جدا لعلاج حاجه اسمها الاسبي او الابسي سوري اللي هي الاكيوت بكتيريال سكين اند سكين ستراكشر انفكشن. دي ادت الى ان بنقول ان السنجل دوز ادت الى avoidance of hospitalization. دي كان كلها نتيجه الريل وورد ايفيدنس. And also it illustrated that in some populations that were not present in the clinical trials بنشوف انها still in single and or multiple doses كانت very effective في real world setting. As regard biosimilars هنقول بس يعني definition اكيد حضراتكم كلكم عارفينه ان احنا بنتكلم ان biosimilars are not generics. Biosimilars مختلفه شويه عن الجينيركس، وفي barriers still up till now in US and Europe in utilization of biosimilars. However, we are evident that biosimilars are cost saving and they are very helpful in attaining universal health coverage for specific disease as oncology disease.
بنتكلم ان الباريرز دي بنقول ان يعني ستاديز كتيره قوي قالت ان الباريرز دي mainly due to significant gap in the knowledge of healthcare professionals. فاحنا محتاجين ان احنا نعمل crossing by نعمل awareness اكتر على ان لازم نعمل بري كلينيكال ترايلز ان احنا ناسس ان البايوسيميلارز دي تنفع انها فعلا تبقى interchangeable with biologics in the same indications. بنقول برضو ان احنا محتاجين ان to enhance the confidence of the patient also، لان في هنقول من الباريرز كمان ان في patients كتيره قوي بيبقوا متخوفين انهم ياخدوا البايوسيميلارز versus البيولوجيك لو هي موجود، رغم ان طبعا الفرق في السعر كبير جدا. بنقول ان احنا عندنا في opportunity عاليه جدا ان احنا ننكريز اليوتيلايزيشن بتاعت البايوسيميلارز. هنا عندنا الشارت دي بتقول لنا ان الجلوبال سيلز من البايوسيميلارز هي في يوروب بتمثل حوالي 87% من الجلوبال سيل للبايوسيميلارز. however in US it's still 2% only from the global utilization or the global sales of biosimilar. فاحنا نقدر ان احنا through crossing the gaps اللي احنا قلنا عليها او crossing the barriers ان احنا نقدر ان احنا نوصل للكفرج للديسيز اللي احنا بنتكلم عليها الانكولوجي ديسيز ونقلل الكوست كتير. بنقول ان 45% من البايوسيميلار ميديسين كانديديت are targeting الاوتوميون ديسيز. however in 40% only of the biosimilar medicine candidates are targeting oncology، وبقيه الحاجات كلها اللي بنتكلم على diabetes respiratory disease كلها بنتكلم حوالي 15% بس من البايوسيميلارز are targeting these disease. في 2018 البرازيليان سوسايتي اوف كلينيكال اونكولوجي عمل ستادي بتقول انها aiming to تشوف الابروفال اند يوزز اوف بايوسيميلارز ان اونكولوجي. فاخذت اكزامبل ايبونيتين وقالت ان ريل وورد ايفيدنس مهمه جدا، لان الايبونيتين ده كان بيستخدم في ان هو بيعالج الانيميا في الكانسر بيشنت ريسيفنج كيموثيرابي. فلقوا ان هم عملوا اكسترابوليشن لانديكيشنز كتيره جدا مش بس الانيميا في الكانسر بيشنت ريسيفنج كيموثيرابي، وقالوا ان هو هينفع ان هو هيزود السرفايفل وهيقلل الانيميا وكده. ولكن الريل وورد ايفيدنس اثبتت ان الكلام ده مش صح، واثبتت ان احنا عندنا مشكله كبيره ان هو في بعض الاحيان ادى الى ان يحصل دروباكس كبيره ويحصل سايد افكتس كتيره. فهو ده كمان بيقول ان هم كان الريكومنديشن بتاعتهم في البيبر دي ان key role played by the pharmacovigilance and warns the importance of tracking system. ان احنا نبقى معتمدين دايما على real world evidence، ما نعملش extrapolation من clinical trials only، لان ده ما بيبقاش beneficial في اوقات كتير. preclinical studies، ودي واحده زي ما قلنا اللي هي نقدر منها ان احنا اصلا نعمل الستادي كويشن بتاعنا بتاعت الكلينيكال ترايلز. دي are required. pharmacovigilance post marketing and long term safety data are very important also. Post marketing surveillance are very important, and incorporating the patient in order to ان احنا زي ما بنقول close the gap towards ان هو ما يبقاش عنده الخوف من موضوع السايد افكتس اللي ممكن تحصل او كده. فده مهم جدا ان احنا incorporate في الديسيجن ميكنج بتاعنا. Take home message: the current underuse of biosimilar in clinical practice may at least be attributed to the lack of awareness among practitioners and patients. وده محتاج ان احنا نعمل awareness اكتر. rigorous regulatory frameworks، احنا محتاجين ان احنا يبقى في قوانين اكتر من او يعني الابروفلز تبقى اسرع للجزء بتاع البايوسيميلار. and also ان احنا زي ما بنقول ان الهيلث كير بروفيشنال should ان هم يبصوا اكتر على السيفتي والافيكاسي ان ريل وورد سيتنج، ما يعتمدوش على الكلينيكال ترايلز. and thank you. For highlighting the real world evidence والability to actually assess the value of our drug. وأهمية البايوسيميلرز إنها ممكن increase access to treatment to patients. If we can put a structured regulation لها ممكن يبقى بسرعة acceptance يبقى أقل من الأحداث. دلوقتي نروح المحاضرة الثانية.
زملاء البيشنت سنتريستي وليد فؤاد سي او اوف جروب هيتكلم عن البيشنت سنتريستي ريسورس الوكيشن. This is the last but again not least session of the شكرا دكتور مصطفى. مساء الخير جميعا. طبعا احساس جميل الواحد يطلع يتكلم يكون اخر واحد خالص في اليوم، لكن اتمنى ان شاء الله تبقى البرزنتيشن بتاعتي او ال 10 minutes اللي جايه بالنسبه لحضراتكم انترستنج، لان هم بيغطوا موضوع مهم جدا هو البيشنت سنتريستي ريسورسز الوكيشن. انا وليد فؤاد، انا من جرو هي شركه بتبروفايد هيلث كير سولوشنز تو امبروف بيشنتس هيلث. Actually, عشان to save time, patient centricity resources allocation هي أول سلايد هتطلع عند حضرتك دلوقتي. هو إيه كلمة patient جاية منين أصلاً؟ هي patient اللي هو أكيد كلنا نعرفها هو المريض، لكن الحقيقة أصل كلمة patient هي كلمة لاتينية معناها patience ومعناها to suffer. This means إن المريض كشخص بيسافر، لكن مش هو الوحيد اللي بيسافر من الديزيز، هو كل الكير جيفرز الفاميليز بتوعه كلهم بيسافروا. في ذيس مينز ان احنا لازم نتعامل مع المريض مش كانه كشخص ولكن كبندل، البيشنت اللي هو المريض نفسه وكل من يتحمل اعباء او يعاني من المرض. كده ضيعنا ربع دقيقة بس خلاص. تمام. So this is patient centricity resource allocation أو PCRA. Patient زي ما قلنا لحضراتكم إن أي حد بيعاني من مرض is a patient. Centricity معناها إن هو في center of importance and resources. كلنا نعرف إن resources مش بس money، مش بس capital resources ممكن تكون time، ممكن تكون energy، ممكن تكون حاجات كتيرة. و resources are always limited زي ما حضراتكم عارفين. و allocation كلنا عارفين إن هو الطريقة اللي بنقدر من خلالها to assign resources to particular recipient. Actually كلنا ال supply chain أو ال value chain للhealth care النورمال هو سيكونس طبيعي بيبتدي من اول السبلاير موفينج تو الكومباني اللي بتصنع او اللي بتعمل بروموشن على السيرفيس نفسها او البرودكت and moving to health care providers. وده الطبيعي. واختصار السبلاي تشين الفاليو تشين الهيلث كير الاكسسبيلتي افوردابيلتي اند افيلابيلتي كلنا عارفين الكلام ده. ولكن لما نبص على الفاليو تشين الهيلث كير from stakeholder perspective النهارده على مدار اليوم كان في كذا ستيك هولدر بيشتغل في بيخدم في الاخر البيشنت، انه بيقدم او بيساعد الهيلث كير من كذا منطلق. كل الستيك هولدرز سواء ريجوليتورز او بروديوسرز wholesalers pharmacists patients او حتى prescribers and payers كلهم بيشتغلوا مع بعض علشان في بينهم وبين بعض interactions. لكن what's happened after COVID-19 الفاليو تشين بتاع الهيلث كير نفسها اختلفت. الديستريبيوتور اتاثر بالديستريبيوشن لاين والرو ماتيريال كان فيها بعض الشورتج ايفن على ليفل الصيادله. ده بحث الحقيقه published في ماي 2020 بيتكلم على الامباكت اوف كوفيد 19 على الفاليو تشين، ولقوا ان لما سالوا الصيادله لقوا ان 60% من الصيادله اجمعوا ان حصل دروب في اللودنج او من الليفل اوف بيشنتس اللي بيتعاملوا مع صيدليات فيزيكالي، لكن at the other hand 21% زياده في الدليفري والدليفري ترند، وبالتالي الالوكيشن للريسورسز في عصر الكوفيد 19 اختلف بالنسبه للفاليو تشين. طبعا الكلام ده فاليد على البيشنتس لان حتى البيشنت فيزيشن انتراكشنز قلت، valid for payers لان الاولويات اختلفت وبالتالي allocation للريسورسز اختلفت في وجود الكوفيد 19.
مش بس الفاليو تشين للهيلث كير، ده كمان الفانكشنز بتاعه الستيك هولدرز جوه الفاليو تشين اختلفت. الاكسس اتاثر، السستينابيلتي، ريجوليشن والفاينانسنج، كل دي الفانكشنز اثرت في وجود الكوفيد 19. ولكن هيبقى السؤال who are our customers؟ احنا كل الستيك هولدرز ايه اكتر حاجه should be at the core of our business؟ definitely هي البيشنت، لان باختلاف الاوبجكتيفز من كل الستيك هولدرز سيظل البيشنت هو الكور of our business. And nowadays the patients are no longer passive player in treatment. النهارده البيشنت بقى ليه preference، بيقدر ان هو يغير العلاج، بقى ليه expectations لازم تحترم، وبقى ليه كمان experience لازم تدرس. Are we putting the patient at the core of our day-to-day business؟ ده سؤال. لو جينا بصينا على الويب سايتس، على كل المالتي ناشونال كومبانيز، كل فارماسيوتيكال كومبانيز تقريبا، بصينا على الميشن ستيتمنت هنلاقي كلمه بيشنت موجوده في معظم الميشن ستيتمنتس لكل الفارماسيوتيكال كومبانيز، حتى المستشفيات الكبيره كليفلاند، مايو كلينيك، حتى المستشفيات الجامعيه الكبيره، الدايجنوستيك كومبانيز كلهم حاطين كلمه بيشنت في الميشن ستيتمنت بتاعتهم. even regulatory agencies FDA و NHS and even الميديكال insurance companies كلهم حاطين patients في الميشن statements بتاعتهم. What do patients value in healthcare؟ يا ترى البيشنت بتاعنا بيفاليو ايه في الهيلث كير؟ ايه الحاجه اللي لو اتسال البيشنت هيقولها؟ الحقيقه ده سيرفي اتعمل ان الفاليو اوف البيشنت 62% of patients and 88% of healthcare providers اجمعوا ان quality at the top element of value. كواليتي معناها كتيره، طب هنوصل للبيشنت ازاي ويحس بالكواليتي اللي هو عاوزها؟ الحقيقه في 8 dimensions of patient-centered care. Patient preference، emotional support اللي هيتعمل للبيشنت، physical comfort زي البيشنت ياخد السيرفيس من غير ما يعاني، information education، continuity للكواليتي دي، coordination of care ما بين كل الستيك هولدرز، access to care and family and friends زي ما قلنا من الاول ان الفاميليز هم جزء من لا يتجزأ من المعاناة بتاعت البيشنت. طب تفتكروا ايه هي البيشنت سيرفيس استراتيجي ماتريكس؟ هل الستيك هولدرز هيفكروا بس في البيشنتس ولا كمان هيفكروا ان ازاي يبقى في وين وين استراتيجي to make patient centricity resource allocation؟ زي ما حضراتكم شايفين الماتريكس دي البنفيتس اللي بتاخدها الاورجنايزيشنز ودي البنفيتس اللي بياخدها البيشنت، لو ان اهم استراتيجي should be applied هي الوين وين استراتيجي patient value and business value. ولما طبقوا الوين وين استراتيجي في التعامل مع في الموضوع ده اكتشفوا ولقوا ان كل الستيك هولدرز بيستفيدوا. البيشنت بيستفيد اكتر ان البروفن كواليتي اوف لايف والميديكال اوتكمز، الهيلث كير بروفيشنالز بيستفيدوا اكتر ان المانجمنت بيبقى اسهل، البايرز بيمبروف الكوست افكتفنس، البوليسي ميكر تحسن، لقوا ان في تحسن في البابليك هيلث اوتكمز، والفارما كومبانيز لقوا ان الريبيتيشن والبريفرنس البراندز بتاعتهم وفي الريفينيوز بتتحسن لو اشتغلنا بالوين وين استراتيجي. اتعمل سيرفي ريسنتلي في 84 بلد دخل فيه اكثر من 2300 هيلث كير بروفايدرز وبيشنت، وسالوا البيشنتس يا ترى انتوا بتشوفوا الفاليو ازاي؟ بتشوفوا الكواليتي ازاي؟ لقوا ان البيشنت اكثر حاجه بيطلبها ان هو يبقى نوتيفايد لما يبقى ات ريسك، يعرف اكثر عن المرض بتاعه، يعرف اكثر عن التريتمنت اوبشنز، ويبقى بالنسبه له الابوينتمنت والريفيرالز اسهل. ويمكن احنا وي ار لاكي ان احنا اشتغلنا في الجزء بتاع الاوتوميشن في اليونيفرسال هيلث انشورنس، فعلا السيستم الجديد بيسهل على البيشنت انه ياخد ابوينتمنت اسهل ويبقى ريفيرد اسهل، والميديكال ريكوردز بتاعته تبقى اوريدي شيرد. At the same time الكومبانيز والاورجنايزيشنز هتعمل ايه؟ مطلوب منها اكتر حاجه مطلوب منها انها تعمل ديزيز اويرنس وديزيز اديوكيشن، وتبتدي تشتغل اكتر على البيشنت سبورت بروجرامز. والاكسبكتيشنز من الوين وين استراتيجي ان التراست زادت بين الميديكال كوميونتي، البيشنت تراست زادت، الريفينيوز زادت، وده كان ريفلكتد بوزيتيف على المنظومه. طب يا ترى احنا هنشتغل على الاستراتيجي دي في مرحله واحده
في البيشنت جيرني. وي كان ابلاي ذيس استراتيجي في كل مراحل البيشنت جيرني، في الاويرنس، في الدايجنوزز، في التريتمنت اند فور مونيتورنج. تفتكروا حضراتكم لو في اي بروجرام هيلث كير بروجرام معمول كم في المية من البيشنت بيحس ان في اوريدي بروجرام؟ البحث ده اتعمل على اكثر من 10000 بيشنت، لقوا ان 20% بس من البيشنت هو اللي بيعرف ان في بروجرام او في سيرفيس موجوده او يبقى اوير ان في اوريدي مثلا let's say major program. Out of 20% 60% بس هم اللي بيستخدموا السيرفيس and 80% بس هم اللي بيستفيدوا من السيرفيس. هل البيشنت سنترستي في 2021 فيها تشالنجز بس برضه فيها حاجات ايجابيه؟ الحقيقه الديجيتال والتكنولوجي بتسهل البيشنت سنترستي، ان احنا النهارده بنقدر نتعامل مع المريض ونعرف الاكسبكتيشنز والبريفرنس بتاعته بشكل افضل، وبقى في ويربل ديفايسز، بقى في موبايل ابلكيشنز بتخدم الجزء ده. ايه احسن استراتيجي نقدر نعملها عشان نعمل بيشنت سنترستي ريسورس الوكيشن؟ هي في تو استراتيجيز. اول واحده بيوند ذا بيل استراتيجي، ودي بتشتغل على اللونج تيرم وبتبقى شويه نوت دايركتلي، وفي استراتيجي ثانيه اسمها اراوند ذا بيل، ودي بتبقى على الشورت تيرم فيها جيم في نفس الوقت بتبقى دايركتلي. زي ايه؟ زي الحاجات اللي دلوقتي موجوده في العالم كله، اكزامبل زي الميديكال بلاتفورمز، زي الجزء بتاع الكوميونتي ويب سايتس، وزي البيشنت سبورت بروجرامز. كمان في جزء اساسي في الامبلمنتيشن للاستراتيجي when we ان احنا نبتدي نشتغل على الاكريديتد continuous medical education، نشتغل على الانتربيرسونال سكيلز الهيلث كير بروفايدرز علشان نقدر نخلي الهيلث كير بروفايدر يقدم الكواليتي الاكسبكتد من البيشنتس بتوعنا. In addition ان البيشنت سبورت بروجرام لازم يكون في انتجريشن عالي ما بين كل الستيك هولدرز في البيشنت سبورت بروجرام، الجزء بتاع المانيفاكتشرنج، الجزء بتاع اللي هينفذ البرودكت، الجزء اللي هيكوميونيكيت مع البيشنت، يكون في انتجريشن. وفي النهايه بس حضرتك سؤال، يا ترى فعلا البيشنت هو at the core of our business ولا لا؟ واذا ما كانش كده لازم نشتغل كلنا ونكولابوريت مع بعض ان نبقى البيشنت our core of business. Thank you very much. عايز ينجح زي اي بزنس اللي عايز يصلح كلها تحط البيشنت. الدكتور وليد لما عمل السيرفي للبيشنت فايترز طلعوا ان اهم حاجه بالنسبه لهم الكواليتي، وبعدها على طول فاجئت ان الكواليتي ما هياش سيمبل ثينك. الدكتور وليد اختصرها كده 8 دايمنشن، ولو احنا اتكلمنا ممكن نطلع دايمنشن اكتر واكتر، بس فعلا الموضوع مهم جدا. برضه يا دكتور وليد حضرتك كده الريسورسز از نوت اونلي ماني، يعني حضرتك يمكن استخدم التايم منهم علشان قيمته عاليه جدا زي الماني، لكن هو فعلا الريسورسز مجموعه كبيره جدا، فهي الريسورسز الوكيشن حضرتك فعلا يو ادريس very big aspect about patient centricity. Thank you very much. شكرا لكل السبيكرز، شكرا للجميع، بشكر الحضور على انهم تحملونا. انا هحكم تحديث صغيرين تعقيب بس على البايوسيميلرز، عشان البايوسيميلرز يا جماعه شيء مهم جدا جدا وطاقه قوي. اذا كنا عايزين نعالج مرضى البايوسيميلرز الادويه في المستهلك، بس الشرط المهم جدا ان احنا نختار البايوسيميلر الكويس اللي لا يقل كفاءه السيفتي عن البراند، وده بيتحقق لما يكون المانيفاكتشرر بيطبق الترو جايد لاينز فور بايوسيميلر، ما يكونش بيفتكر انه بيعمل جينيريك. الكلام ده بيتحقق في مكانين، نمره واحد اوروبا الفريق بتاعها سنتر ريجستر، والمكان الثاني في اليو اس اي اف تي اي لانها دول روبست وسترونج يعني جهات قويه جدا جدا وبتطبق كل ده. فالحاله دي بنستخدم درجه في بلاد زي الدنمارك
في بعض الحالات تستخدمي البايسيلر بس وبطلت تستخدم البراند لما لقيت انه هيديها حوالي 60% خصم اقل من البراند. وانا سالتهم لما انا كنت هناك قالوا لي احنا عايزين نعالج مرضى اكتر، مش بنوفر، مش قضيه توفير فلوس، لكن هي الغرض طالما اتاكدت ان البايسيلر اللي جاي لي ده لا يقل زي ما قلت لحضراتكم كفاءه وسيفتي عن البراند فقابلته مقابل ان هو بيديني بعمل سيفنج ماني واقدر اعالج مرضى. اخر حاجه هقولها قبل ما نغادر اتفضل، انا بس اقول سؤال لينا كلنا وللبانل اللي انا معاهم، انها في بلاد كتير دلوقتي بتحاول تطبق نظام الهيلث ايكونومكس. احنا عايزين بقى نتفق او نحاول نقترح على بعض ايه الطرق اللي نحاول نتبعها علشان ناكد استخدام الهيلث ايكونومكس وازاي نستفيد منه. فانا هسمع للاساتذه الزملاء وهشارك حته صغيره، لو حد من الزملاء عايز يضيف حاجه بعد كده بليز مور ذان. يعني ببساطة جدا بالنسبة للكلام عن مصر وهيئة الإشراف الموحد، الجزئية بتاعت الاتش دي اتعملت علشان تشوف الفاليو بتاع الدرج. هو بيتكلم على الفاليو بتاع الدرج، هو ما بيتكلمش على برايسنج، بيتكلم على ولا كوست، احنا بنتكلم على الفاليو التوتال، بمعنى ان هو هل القيمة الافكتسي والافكتس بتاعها بنستخدمها بحيث ان احنا ندفع فيه فلوس كتير ولا لا. وعشان اعمل الخطوه دي لازم يبقى في تول اللي هي الايكونوميك فالويشن عشان اقدر ادي فعلا قيمه الدواء الحقيقي مش مجرد السعر، لان الدواء برايس او الكوست او الفاليو بتاع الدواء is beyond the price, beyond the cost. The value is including cost, including patient satisfaction, including the system of services اللي بتقدم الكواليتي بتاعتها. وبالتالي الايكونوميك ايفالويشن ده one of the essential parts اللي اعتقد الهيئه اصلا عملوها بالقانون كان من ضمن الحاجات بتاعتها ان هو يبقى فيه value commitment، وعشان احقق الفاليو commitment ده لازم يكون فيه طبعا implementation بتاعت يعني استكمالا للكلام اللي قلته طبعا مش عليكم، انا يمكن اتكلم في البرسبكتيف اوف البير. البرسبكتيف اوف البير اذا كنت بتكلم عن الايكونوميك ستادي طبعا مهم جدا بالنسبه لنا الكوست افكتيف ستاديز والبادجت اناليسيس. بالنسبه للبير اولى من اي حد تاني عشان هو في الاخر هو اللي بيصرف على الموضوع. لو بصيت على الرود ماب والامبلمنتيشن اوف اتش تي اي تلاقي مصر بدات فعلا من 10 سنين بدانا خطوه الكباسيتي بيلدينج. يعني الكباسيتي بيلدينج اسمها دكتوره منى في تونس بتقول انها حاجه مهمه جدا، طبعا حاجه مهمه جدا، بس ساعات كتير بنقف عندها ونقعد 4 5 6 سنين مش شغالين غير كباسيتي بيلدينج، ندرب ناس ونفهم ناس، نكتب فورمال تريننج بروجرامز اندر جرادويت بوست جرادويت. في بعض الكليات صيدله اندر جرادويت بيدرسوا دلوقتي ابارتمنت ايكونومكس. البوست جرادويت ده موجود دلوقتي كان ماستر او كان دبلومه، ما اعرفش اذا كان حد بدا البي اتش دي ولا في مصر هنا ولا لا. فاحنا الخطوه دي عديناها. الليجيسليشن نفعنا جدا في مصر. الليجيسليشن في الفتره الاخيره دي قانون بتاع هيئه الاشراف الموحد زي ما الدكتوره مجدة اتكلمت دلوقتي حدد القانون بتاع هيئه التامين الصحي الشامل قال لنا نضيف الخدمات الجديده بناء على دراسات اقتصاديه. حدد لنا يمكن ما قالش كلمه اتش اي او ايكونومكس، لكن قال لنا الكلام بتاعه. واحنا دلوقتي في اطار اننا ننشئ اداره او يونت للاتش اي في التامين الصحي، عشان التامين الصحي ما بيستعملش الادويه فقط. الادويه دي one of the interventions، one of the technologies، one of the لكن عندي الانترفنشنز، والانترفنشنز دي مهمه جدا جدا. لو نسمع في البدايه خالص الدكتور حسام عبد الغفار قال كلام مهم جدا. انا اللي عندي مثلا مرض بعالجه ب12 انترفنشنز، بختار الانترفنشن المناسب للتامين الصحي، لكن هحافظ على الباقي عشان ادرب الناس عليه ويتدربوا عليه. ده كلام مهم. انا هختار ده بناء على ايه؟
12 انترفنشنز اللي هيعالجوا السيم كونديشن. ده مهم جدا. نقطه بقى مهمه جدا اللي هي اللوكال دي، البيانات اللي موجوده عندنا. احنا عندنا صعوبه في البيانات، وكل ما بنيجي بنعمل دراسه احتواليه للنظام الصحي في مصر نلاقيهم عندهم مشكله كبيره جدا. يلجأوا لمين؟ يلجأوا للهيئه العامه للتامين الصحي، الهيئه التي انا بشرف فيها طبعا سنوات طويله. عندنا داتا، بس الداتا كلها مانيوال. احنا دلوقتي في اطار اننا نعمل الاوتوميشن بتاع التامين الصحي، هيبقى عندنا كنز one of the resources اللي الدكتور وليد برضه اللي هي الداتا، هتبقى موارد نبيعها. هنبيع الداتا دي للهيئات العلميه والجهات الثانيه اللي عايزه تعمل ستاديز بتاعتها. احنا متخيلين جدا في موضوع الاتش اي، وانا عارف قرارات الفريق الموجود في هيئه الشراء الموحد شغالين واحنا شغالين، وزي ما شفتوا في قرار الدكتور عصام، الدكتور تامر عصام عامل كده برضه شويه اكتيفيتيز للهيلث ايكونوميك ستاديز، ونلاقي هيئه الرعايه الصحيه بتشتغل برضه بتعمل جواها هيلث ايكونوميك ستاديز عندها. فنلاقي ان كل الناس ابتدت خرجت من موضوع الكاباسيتي بيلدينج الى شويه خطوات اخرى، ودي انا شايف انها حاجه مهمه. هل بالنسبه للانستتيوشن مدارس، هل لصالح الدوله يبقى عندنا one national body للHCA ولا يبقى عندنا different bodies؟ لكن موضوع المناقشه المهم انهم يتكاملوا بالظبط زي ما الدكتور اشرف بيقول، انهم يتكاملوا. بس من وجهه نظري ان الاهداف بتاع الهيلث ايكونوميك ستاديز بتاع البير غير بتاع البروفايدر غير بتاع البروكيورمنت اوثورتي، فهم يتكاملوا. لكن يبقى واحد بس لوحده انا بالنسبه لي هتبقى صعبه شويه، عشان مش هيقدر يحقق الاهداف بتاعت كل. لكن احنا فعلا بدانا خطوات كويسه، وزي ما شايفين الميتنج بتاع النهارده ده اغلبه بيتكلم عن التشغيل، يعني 90% بيتكلم عن التشغيل، والناس بتتجاوب دلوقتي غير لما كنا نسمع من 3-4 سنين. انا فاكر يعني كان فيها يعني ناس كبار جدا يقول لك انا اسمع كلمه التشغيل مش فاهم دول بيقولوا ايه، وهو اصبح واحد من العمالقه في التشغيل دلوقتي. دخلت اللغه بالظبط، يعني والمنظمات اللي تحتها، يعني مش اتش اي بس، كل الكلام اللي تحت الاتش اي اصبحنا فاميليار، هو جديد علينا. فيعني ده كده باختصار، معلش طولت في الكلام، بس باختصار كده اهميه الاتش اي بالنسبه للبرسبكتيف اوف البيت. شكرا. اخر حاجه هنتكلم فيها بعد اذنكم في بس تو ديفينيشنز، حاجه اسمها امبلمنتيشن ساينس، حاجه اسمها امبروفمنت ساينس. Implementation science or science, or scientific study of methods to promote the uptake of research findings into routine healthcare practice or policy. ده اللي احنا عايزينه، وده اساس الهيلث تكنولوجي assessment. Improving science is a scientific approach to achieving better patient experience. الكلام اللي كانوا بيقولوا الزملاء دلوقتي outcomes through changing provider behavior and organization using systemic change methods and strategies. هنا جدول بيربط ما بين البيلدينج بلوكس، يعني احنا لازم نعمل strengthening للهيلث سيستم. من اهم الوسائل عشان اقوي الهيلث سيستم ان انا ادخل فيه نتائج الهيلث تكنولوجي اسسمنت. زي ما شايفين حضراتكم انا جايب الريفرنس الجدول اللي قدامكم ده، انا مش هالفه. البيلدينج بلوكس عباره عن السيرفيس ديليفري، ده البيلدينج بلوكس بتاع الهيلث سيستم، اي هيلث سيستم. السيرفيس ديليفري، الهيلث ورك فورس، الانفورميشن هنتكلم عليها، اللي بعد كده الميديكال برودكتس والفاكسينز والتكنولوجيز، وبعدين الفاينانسنج والسستينابيلتي، وبعدين فوق ده كله ليدرشيب اند جفرنس. الحقيقه احنا محظوظين اليومين دول ان بتطلع قرارات جمهوريه عشان تساعدنا في الاحلام اللي كنا بنحلمها. لو تذكروا لما كنا بنعمل اجتماعات من سنه من اثنين في الرندا والدكتوره جيهان، كنا بنحلم باللي بنقوله دلوقتي ونصدر بصوره قرارات جمهوريه فايت ثالث للليدرز ان هم يدونا الفرصه دي النهارده. فالجزء الاولاني هنعمل اكسس كفرج،
بقيه الاجزاء تاكد الكواليتي والسيفتي. كل ده هيؤدي الى improvement of health responsiveness, social and financial risk protection, and improved efficiency. من هنا بنقدر نرشد الناس اللي بيعملوا دراسات ايه انواع الدراسات اللي تحقق لي الكلام ده. فانا عندي لو عايز اعمل improving of health level وايكويتي يبقى بعمل cost benefit analysis, cost utility وايكويتي analysis. لو عايز اتاكد على responsiveness يبقى cost effective analysis with patient acceptability surveillance. لو عايز اعمل social financial risk protection يبقى اعمل برضه health financing evaluations. لو عايز اعرف improved efficacy يبقى برضه هعمل cost effective analysis, cost benefit analysis, cost utility and incremental cost effective analysis. دي اخر مسج كنت عايز اقولها في السيشن بتاعتنا، واشكركم انكم تحملتونا كل هذه الفتره، بس ارجو ان نكون وصلنا لكم بعض الرسائل المهمه تنفعكم في حياتكم وتنفع البيشنتس. اشكركم جدا. أنا بشكر حضراتكم جدا، يعني طبعا شرفتونا النهارده، ويعني حابة بس أختم بكلمة واحدة، هي يعني we should live healthier and not longer. بس أعتقد إن دي ممكن تكون هي دي الكي هوم مسج بالمؤتمر النهارده. بشكر حضراتكم جدا، وإن شاء الله بإذن الله اللانش هيبقى سيرفد هنا، فخليكم مكانكم. اللانش مينلي يعني هينزل على طول على هنا على التيبلز يعني. بشكركم جدا، وبجد بجد فعلا شرفتونا النهارده، وشكرا ان انتوا جيتوا ولبيتوا الدعوه، يعني دي لوحدها يعني شرف لينا يعني. شكرا.